غور مرنت السيغ كم غورد السيغ يبواس لا ما يغليغ يفكي غي ثمرني رصاص لهنا إذا مفغيغ وبالنيت سوح لالاس وبالنيت سوح لالاس يما يما كرتي كلت ديك ثمث خوض ذنك كاني ديك تتفاو كرتي ما يديك ثخن ولصت تشرضي يا ذا مصفراو لسفل كان إذي تحملغ لسفل كان إذا ملاقاغ لسفل كان إذا ملاقاغ ميت حواج ضذي الدماغ ميت خني ظنك ذرزاغ ميت خني ظنك نرزاغ يما يما كرا غور مرنت الزيغ كم غورد الزيغ يبواس لا ما يما يغليغ هيفكي غي ثمارني رصاص الهنا إذا مبغيغ وبالنيت سوح لالاس وبالنيت سوح لالاس يما يما لما رذور دلول غرام كني يا خيري اللي غور اللي غرام ثروضي تفايقين سار مغور ديفان ورام ارميك موي صغفاي النيم ارميك موي صغفاي النيم هذي مور الدير غرام اموت غوق بلا الساقين اموت غوق بلا الساقين يما يما كاور مرنت الزيغ كم غورد الزيغ يبواس بلا ما يما يغليغ يفكي غي ثمارني رصاص الهنا إذا مبغيغ وبالنيت سوح لالاس وبالنيت سوح لالاس يما يما حصوثان شمور اللي غد كميني ثيران ارقلني برثان بويغ ترزي كنادي قران عينك نفيك يغليغ تنك نفيك ينغان تنك نفيك ينغان سيدا مني ويمتين نوريغ الجغني فسني وغبان الجغني فسني وغبان يما يما كرغور مرنت الزيغ كم غورد الزيغ يبواس لا ما يما يغليغ هيفكي غي ثمارني رصاص الهنا إذا مبغيغ وبالنيت سوح لالاس وبالنيت سوق رضاس يما يما
ودي ثورة الدع والسوم ثورة ماذا أسكرن وإذا ذكور يجي في الطوم ثورة ماذا مليلان والسن ما تسوق ذا والسافو والسن ما دلتي تولان والسن ما دلتي تولان واسم قارسي ثامنينو مذاوين ثقمات يونان مذاوين ثقمات يونان يما يما يستتسفن ثيك التاكيد السوحاش أما شمسي قاذني ظن سوى ما حوزن العراش عندك نمرني ثمن أي ثمن أذن زين في السماح ولاش ما تشويق يدي صارن يغيوغن أغلي نقبر ذن وراش أنا وكام كيزمر نايض ألاوين مدي الصحصح أنشتيت بغتكيض خست غفيض أو القرارة تبان ضصاع كي ربي غادي يسنو شويض أستيليض أكن قلال حاثي قليلا خاست جارح مذي تسوث سيدي مثسوى مثي منوزغام ذا سير ما يدرمي ثمورث باي الزماوان نجر جرام فقبل ما تقابل من الموت سيف الموت ولا تينا ذقيد نقرام أي ما غرس التوثوث استعفوث آية النيف ذي الحرمان أحقسيك لي ثفر كانت أحق ساقرا ولا بوفلاغ أحق ساف سوتا قران أحق نبذا صماغ وين تحوز تبوشي ضانت ويسمننت مارست براد يرنا نفاق غروة ستيني مفرنت انغك فانت ما كفنت تجابن ثياب
سقنا ذا الثل انوكاد فلور نفسي ما تجر ثوقنا ذا السناسل كل شاتي دقس ذا ثروزي انشتي تبغى تعطل ما تبطل غورنا كان راد قرين اتبدلن غتنبدل اتنستوكل سندك نبغى تناويم انوكا يزمر نايض هلاوين مدي الصحصح انشتي تبغى التكيض خاص تغفيه هاو القرار دبان بالصح كي رب الغاد يسمى شويض استيليض اكن نقلع الحافية قليلا يسمى زولك كونوي كونمتي سرمغ تجرز ما كلين سرمغ ون السنون أذيلي ذا مجاز أذيلي ذا سيلهان شكني يظل يجزمني وقد قلت أنا أقجون استلقاضين نهني يجزمن السريد ماشي السينيال هذا شو يمين زرمك تجيب كل ضروات دكتور سعيد بوزي سعيد ضروات دكتور سواء قجون تمازيرت درجتني يجن يجزم سيدني اللي شنو يتجزمن ماشي السينيال ناشو إيه نسكمل ساقي شويط دنو على المدن داك نحبس يضلي ما هو ونكمل كان استضصى إلا قد تلصى أشو إلا يونو ولا تدينا كان كذا الشفون خلو هذا الشفون شو اللي هذا الشفون وكذا قلنا زمرة غير طلين زمرة غاسة غادي زمير غازكا كصايك كوهور ناقصا ونكوهور زمرة ساغت زمرت اللي مرات زارت زمرت إلا ندهي أهاتو تقنطارة يا سقات زارت زمرت إلا ندهي أهات تغلطو تقنطارة ما هو يا وناك نزاران باللي غيجي كود يضارونا كل ديلي مازال كنت نمشو هاسيا وسيا اشو خلطها تصفني قارن وعرب الا قد سروتي وكني غتصفوي وكنا ديفان دي فرير اللي حب غفالي ما كيدس قانص قبيليت دونك نسعى الوقت ما الا ذني كايني زمرا يعني هانني غاوند وكذا كيما عفانا كي يسلوغ ينامذون اللي مرات زارم تزمرت الا نذكي راه تغال موت كان مارا اشو غنوغال عندك نحبس يظلي نغاد نض شويت قبل فازي رزقي فازي يعني لاوتور هذه لي الخير زرا من ديك الادم حواء نسوف ل 70 قنوان يا جينا فوق سيدي ربي سبحانه تيسير الشيطان يلا توفي باش يشوف غير ديال الجنه يمكن يعوقب سيدي رب العالمين الناس اللي ثورة تصب من القاع ايش تساوي لي ضربه دوتوري اخر ترسل غير يقولوا ولادي قجان ساعه ميزار ثوري لقان تحدى السياده ساوي كي نقول لاش قجوني ساعه تمازيرت اش ثوري نولف ولادي قجان ساعه وكتب حيلين ساعه كلها ثوري كان توصف تاقي وقيل تنسين وذما هنا قلت تللي خاطر لقيت التوالي من شويه تزرى مامك فازي يا رزقي تفهمي الجنة إيه الجو غاس تمحل لي القاع أمي كذا فيهم غيرها تفهمي الجنة أكون الجو غاس تمحل لي القاع باللي ربي يشوف غنغسل باللي ربي يشوف غنغسل الجنة يوكني هذا غيجرب ذاك القاعة يستوفى
يستوفى يورر يستوفى واش دا غادي يستوفى واش غادا غير ما الا ماشي ذورر اي تورر يسنا وفهم غير يا رب العالمين يناس ليه ثورة تصب القاع تفهمي الجنة أكون يتجرب غاس تمحل القاع إلى رب العالمين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ياه ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. سبحان الله العظيم. واو. رب العالمين قبل يكرم رب العالمين آدم ويكرم حواس الجنة يناس فلان صبنا القاع. شوف شو سنينا قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو. أشو بعضكم لبعض عدو ماشي غير آدم وكل حواء غير آدم الحواء وكل الشيطان. ياه ثلاثة ينسى إلى يوم القيامة. ثلث غاد زرع ربي يقينون يزرع كوي يقين يفكي كوافوسي يواشو ملي ما يلا ذا المستوفات اكستوفا يوكل عسنين ذاين معذور ولا يخدم الا قد يخدم كرا ثاني يخدم مازال هذا يخدم شو يواشو ما الا ماشي دورار. انت ادم الحوا مرقي من طرونكيل وتشالي جرانيه يا وقيمنا طرونكيل اسمو نشوفه سمو نشوفه وتصور بناره روح سورح ادمك الحوا وقيمنا طرونك وهني ربارها وفوحان ويسنا شو يخدم ويسنا يستهزأ يتصرف جنسا اللي ميرو يستهزأ يتصرف جنسا تيلي قيمة طرونكيل اسمين قولي ربارها ويستوفى ويسنا شو يخدم قارنيت المدار تسمع ديكارت انا مدار تسمع ديكارت انا مدار وريفانا ويسنا شو يخدم هادي غارس اش تزريض تصور بنارا قيمنا طرونكيل. لبعض عدو. اشو بعضكم لبعض عدو ماشي غير ادم وكل حواء غير ادم الحواء وكل الشيطان. ياه الى يوم القيامه غير ادم حواء الحواء مرقي من طرونكيل وتشالري جرانيه الساقه بوضا مشوم بوضا مشوم رزقي بوضا مشوم مرمز اسمها راه شهر داكال اري تهني فافيس بوضا مشوم يرنا يتمشاهو تمسخرنا يستوفى ولا يستوفى انا مدار يتنمدار اشو الا قاد يخدم هذا واش يخدم درا انا مدارني غوري تصرحو ونزرار غوري تصرحو غارزقي ما الا ما راه ديفنا كشويط يخفيسنا غادي فان شويط ودميس يخدمك تيكركس كل ادم حواء يشوف ثاني دي ثلاثه يشوف ماشي غير ادم كان ياكل حواء هلا غير الشيطان ادم حواء يشكعني دادوري ولكن تخدم من الكراري يخدم من الكراري ماشي كيدينا نرزقي الناس ندرس كل سنه غير ادم الحواء وكل الشيطان ثلاثه الى يوم القيامه. إنكار شرط. آدم الحواء مرقي من طرونكيل وتشالري جرانية. تمتع لي القصور، لي جاردان، الخير، الورود، لا بوتي دو بارادي. ياه. Une chose qu'on ne peut pas imaginer. هذا أرجو. هاستيدت يا قد نض لي مرولا شوي ويروحن يولد يغالد يحكاد ثيلي غادي نض ولامك نزرا اون نو بو با ايماجيني ولا شي كذا كاين سيني تخمام الناغ تقول لنا ونزرا راه زمير تو بو با ايماجيني الجنه اشو ايمي توافدر ولا ارزقين الا ويروح يولد سوال نيس يولد ستيطيس اما ذا الجنه اما ذا الجهنم يزرع تيدي يسنات يظليثت يتوافدر ولا بلي يظليثت يولا ولا تيطيس ولا اشو يلان وثقيما راه نيماجيني ذاين ترى ليماجيناسيون اللي سي بون اللي ريال دون نو تيت نوالا حور اللي يسافن يقيضون لي سوتيف لي سي طاوسا اللي ما يجينيش غادي يحكى محمد انت غادي يحكون كوني غنتوالي
اي لا ترانسميسيون ديريكت تيليباتيك. ليمر وري روح ليمر وري روح على محمد اللي وي ليماجينابل اسمي يروح يولد يزرع يتولد يطيس يظل اما غردا اما غردا هني انطق. Et la beauté du paradis. Une chose qu'on ne peut pas imaginer. سي تصبونا للقاع Yeah. فالكرزة. وبلاش سيدنا رب العالمين قال اهبطوا منها جميعا. Tout le monde. بعضكم لبعض عدو. تسمى الصبت بويدارون شو غنبدا عداون. ولكم في تخيدس على ربي صح نيس نصب اتمسكفوهم صب تمسكفوهم وكسار دقات مرزم سنيقو قارو تميتشم داكي سنيقو قارو اي صفر رقم داكي سفك الدماء اكل الكذاب اكل النفاق داكي صفر رقم جيضنوني وطننون هبطوا صب قاودو اكي سنين يرفع تعرف تسنتي روح صح لسن ديك صفروخ يوطن نوني سلوف نوني ذاك اي سلوغ الجنة ور تغيمي تصدوا ور تغيميني فوركا سي الجدران عقلا انا كدوني كحضر الراس ام كرزقي ضر تيخي صار ربي يستوفى قارني تنمضار انا مضارني غوري ونزر انا غوري تروح وادريني كان انا مضاري تروح تنمضار اما كلين مضار يوتشي 40 وسند 40 وضن دي الصحراء وانت الشيطان سيرا اشو ما ضرب بيقول زران ديت نمضار اشو ما راه يستوفو ما راه دير كشو تسوغالد ام كارزقي ام كيسنينا. وبلاش سيدنا رب العالمين قال اهبطوا منها جميعا. اهبطوا بعضكم لبعض عدو. فختيس كوخا بويدارون شو غنبدا عداون. اتميتشم بويدارون واحد الضرغاله. ولكم في الارض مستقر ومتاع الى حين. شو المعنى مستقر؟ ونزرارها مستقر شو كان رزقي اتفهمت كاين ناس صوب تتميت شموك السار لان واحد الدرغاره لان ماني غير واحد يرى وواحد يرى لها نصوب بس وداش يرنا ولا قد نيض سوا زاليس اثقارض ناس نصوب تتميت شموك السار تمسن موك السار شو دي ضرر تاقس المعجزات دايا كيجينا تقبيلي تتسمى ناظر ماشي زي النظام الناس نصوب فغتيس كوخام كاع تمرض باش يديكو قهرو اسمح مدي تيتفاح يدي بناني صوب الشتلان ولا ويت داك السار اتمسكفو ما تميتشموك السار صوب ديجاجي هكا دي نوتر مانيير faut dire les choses, il faut varier. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. ايش هذا المستقر؟ معنى مستقر. لا شو هذا المستقر؟ المستقر يقول زرار هذا شو؟ صبر يرجع على القاعة ينكلها. لدينا رب العالمين هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. صبر المستقر دينا غير نعيش غير نقيم نكون أدمك والراويس. وبعد ومتاع الى حين. شو معنى متاع الى حين؟ تسمى المتاع انا ما تفوق دوني انا ما يبدلاش ليك انا ما تشرب الروزه تسمى تصل الامور. المهم انا ما تفوق تودر. اش قالنا رزقي وجهي درس ودي السيد اش قالنا السيد اللي ما تسوش وتمت الصبح كي قالنا السلمكني وثاني رزقي يتسوي يسوى شويه تمت الصبح كي مديكار ميلو واش تسلم رديوكي شويطه اش تسلم يا رزقي 5 sur 5 فابل المونك خش شويه تمت وي سواره تمت الصباح هاكي نروح كان على وقت يدي سواني الا يوني سوات ذاكي خرجوا كان فازي ربي وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. كانت تصلصا تقصير الساق تقول الربط الخيول الرعب القلوب الترهيب والترعيب القلوب يواقز سلم
وقي سلامات. ثورة كانت تكسر الساقة الدب حواء الشيطان دوما ثو كان رباط الخيول لطيف لطيف وراه يولي واش الساقة. ربنا وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. ذا شو المقصود الآية؟ شو مقصود الآية؟ ونفهم ترعبون رباط الخيول ورقي من الغمان ورقي من سالثان ورقي من غيال ورقي من هي الترهيب والترعيب القلوب. وأعدوا لهم ما استطعتم من ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله. يسعى ربي يعداون وليت كان هرسي مسلين محمد يسعى ربي يعداون. الشهية هو ياس أعدوا لهم ما استطعتم من قوة ولي كان نتساد الله يسندق من رباط الخيل ترهبون به عدو الله. محمد يرنز عدو الله وعدوكم. بلي واش كيبوني لان دعذا ربي بلي ضوفيس دعذا محمد سكرابوني سبحان ربي دعذا واش كاين الا كريتي شاركنا كوز يشارك تغزيزه ربي هكا ربنا ما ربي ما نتا ربنا ندغل ذكوله وننسان يكون وين نضرب ربي دينا كراو اجو سد دار طوشينا كينا دار عليكم موت الا وين نضرب ربي ذاك كراوان خاطر ما يدوني نون ربي زار كان بليت نوض ذم محمد دوفيس الا قطر دك قروك ما الا وين زان بلي ما الا واش ورزري غير هذا ما الا واش ملي كيشري يستملا الطد ورزري غير يقعر ذاك دار يحزي كيدني ضاس الساويل كان يغال يريك توشنف اثقيط رباضي تغزيزه حسو كان بلي تغزيزه نيت شركه تاكل محمد ايفان يعدون ربي ام كارزق يا الساعه ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. ذا شو المقصود الآية؟ فإذا كان بالأمر وأعدوا الإعداد في مقدمة الدرس غزوة بدر المسلمون خدمنا الإعداد خدمنا شو يزمر نهجان خدمان بداي ما أمني من خدمنا شو يزمر نديك السن قراو تدار تنسن ذي تيلاوين تدار تنسن مني غاك محمد اكو ديم دوكالي سيفرانيين خدمن الفغين السن خدمنا اينو ميزمرن تسيد ايد النظام ماشي دايد كتفض دي تاكي الساعه خدمن الفغين السن سينا غنوض ارجو ان نودي اش غادي دير غازي اشو ميزمرن باش قابلنا عداو ولكن سمحتي ذاك الإعداد عداو الساعة لا تدارتيس معركة بدر سكرا بوينا راه روحن هذه غير معركة بدر هذا شنو رايف هذه في محمد ميسن قريش اكو ذي فرانيين واحد سنت اكو ذي فرانيين فيكسن تدر قريش فيكسن غير تدرتيس ينغا تدرتيس يحقر تدرتيس يكره تدرتيس حتى معركة بدر دونك تدرتيس دي عداون محمد دي عداون ربي دي عداون محمد انما تحضر صورة الانفال السعيد بوزيرين تدرتيس ما هو ياك ما تغرض كل شويه لان دي بدا الواح يمكن يبداك محمد زوا لم يكن ينول فازين يبدا غيتمثل انت كنت مدوكالي ساكود ابدر الغفاري كنت اني غاس اتفضل باللي قالنا سا محمد هي قاس مسليضه كلين السنيت نزرات الانفال 31 32 33 وركعني غا السيد بوزري لا 33 اتفضل قريشين تدرت محمد تدرتيس يمثل تدرتيس ودا السفيغنا راه بريد سلاناس سلاني واش هو يتمسلاي
الناس يقاس مسليض ورسيض شو بد ماينوث ربي كيف يقاس تمسلايض تصاكوي تمسلايض كوا في ربي تنسل ولا نكون انسان ربي نكسكو لا كدينك ولا ديننا يا محمد راح تمشي تربب علينا خلينا ترونكيل خلينا نعيشوا اثنا واش على تفض دونك سعيد بوزيري معركة بدر محمد ينغا تدرتيس يحقر تدرتيس يخور تدرتيس اشوك شيني تستحضر ديني ضد تدرتيس تسمى سن عدو الله تفهم ما كاين واش تفهم مالا سعيد بوزيري يستحى ديني باللي معركة بدر وكذني يقطف محمد يخدم الفغيس ذيك السن يخدم اينو يزمر ذيك السن ذا تدرتيس دراو النعميس دراو خالتيس دراو خواليس دراو زنطيويس يقطف دي معركة بدر يقزم سني قوري يحقريثني يكساسن يخدم الفغيس ذيك السن اشو سعيد بوزيري يستحى ديني ذا تدرتيس ومي يخدم ياكي يسمى يسن عدو الله هذه عدي يفضحك ثيدك السبلع كان ما هو ربنا ما استطعتم من قوة على حسب تزمر ثنون ذاك القوة ماشي غير القوة المادية ماشي كان مادية معنوية المعنوية المادوية سميت تقال شبوهية شبهة إشارية أنت كل سعيد بوزيري مادية معنوية شبهة إشارة أشو النظام حتى القوة المعنوية القوة النفسية ماشي كان الجانب المادي خاطئ خاطر سمحت لي وقال لي جربا يدير وقت مع فرنسا وقت مع فرنسا سي معركة بدر سي القرن والسبعة القرن والعشرين غير السلاح هذه حرب رومي ما إلا ولي سوري من راس رب الامير عبد القدار اوري كي غادي يحارب رومي كي غادي يحارب الكفار ماشي غير في سليسه ماشي غير في فاكل ماشي في سبيل الذات في سبيل الله ماشي الكفار سبيل الجهاد يخدم الامير عبد القدار وين ثاقين وين سميت الشيخ كاع حداد كاين وين ذا ناس ما يساوي يعني انا قاعد ثقريك الساوله الميزان قيمه تاع سوري في دقيقه اثر نصاص كا ينغي مثلا يساوي على الجهاد لا سانت الجهاد في سبيل الله الكفار اني غادا انا في وين يتلبسوني لي بوت اون كوير جوسكو او جونو او دوسو دو جونو انف هالي كافاليني كل لي ميدايا كل اونوريفيك وسن تيف كان كل لي ميدايني السيد بوزيري بريف يسار الكوراج يسار في الركزه ويبغى يمثل مع ربي في سبيل الله شيني خاطئ السلاح واحد سوري كثره السيف واحد سوري تحارب هكا هذا ذاكي غير ولدي تموشو هاكين وانا كل سنين سلمنا كل الا وليد تشوف ذا والدي عن سميت هو عن علي ابن ابي طالب يسنسر دافوسي سي فنينس يقيم فنينس يجري تمورت اي تحارب انت يقيم سودا في كافي كيف دي قالوا اون اتاندون يستافد داك شويط ما السفنين يقيم يجري تمورت تشكيكا كدونيس تشكيكا كدونيس يغال عادي سيدي سوى القهوه يعني كيف دي قالوا هو كاع يغال لا روبيريا يتسيف لي كلاف نينس يبدا يسدقديق اسك شنشنس يسدقديق شو يسوى بدا اليولا سوف كان غافوش بحال باللي علي ابن ابي طالب كي ونطرا ذاك ني كوندر نطرا هكا كيا يا نمشي كني الصدرا كني نيس رجل استعفوا شوي طاسيفاكي نو ذو الفقار بوسنا التشوين الناس هي هذا تجار لو لايف هذا غدا دغيا قيم السيفنين دقيق ني تمورت 1 2 3 يروح عادي يروح يسقى وادي يستعفى داك شويط هكا ياكل ليك يسحل داك شويط الجوارح يرى داك النهدي سوا داك شويط دغيا يوزل يغادر هنا جو روبرون لي كوموند جو سوي لا خاطر ما كيديو غادي علي ماشي يقال دي يورا سوفر كان غافوش بحال اضص يا قبايلين اضص تاع قبايلي تون فكا بالشاه درت الاعداد ذاك المقصود انواع العده عده ماديه اعداد مادي واعداد معنوي
نفسي إعداد إيماني لا دوزاج الإيمان إلى قتيليكس أم كدفغنا كويس يسمونا عليهم غلايم في التاريخ الإسلامي المشرق أنواع ما بن فذر الفاتحون عقبة بن نافع ما بن فذر طارق بن زياد ما بن فذر المجاهدين محمد أميرو وشمال بن بولعيد هذا فلان وفلان ليش وصلوا لدرجة سبيسيال تفضل ربي أرجو أن تدوف وادي وكا أنواع أرجو والله ما سمعنا والله ما سمعت عاود بك أنواع يمزرو يلا أرجو ويدي كانت توسو تقريبا دري غا الساق أنواع طارق بن زياد أنواع أرجو يوني الفاتحون عقبة بن نافع الجي سرقي فنجان قهوة أنا شوط الملح أنواع الفاتحون أنواع في التاريخ الإسلامي المشرق أرجاك دوالين ماذا غتخمض هني دسني ضاك يون كومين بروشيت الساقة ربي ولا شكل واش يقيم الساقة ربي ولا سبورنا تشضط تيرو كزاع أنواع أرجاك دوالين شوفون فلاش شو النظ ويش قادر يروح الفاتحون عقبة بن نافع نغادي نفذر طارق بن زياد نغادي نفذر المجاهدين نغادي أميرو وشمال بن بولعيد أما فلان وفلان ليش وصلوا لدرجة سبيسيال تفضل ربي وفرات تفضل ربي خدمة الإعادة يا نوريان سبيسيال سامح ولكن نوريان سبيسيال دايما بنسيري غاسا سامح ليش وصلوا لدرجة سبيسيال تفضل ربي وفرات الفاتحو عقبة طارق بن زياد عقبة بن طارق بن سعيد بن اللي بن بناك ودوني أنا كنت بن بناك ودوني تجي وريقيم بن باديس وريقيم بن با 11 وريقيم بن با 12 إلا ناكو مشى رزقي الساعي دكتور بروفيسور ماترا أنواع نغادي نفذر طارق بن مزوروني أمشي دفغنا كويس يسمونا علينا غلاين يسمونا علينا غلاين عندها ثغرضة ولكن يسمونا علينا غلاين عقبة يسمع غلين علين تزمرد أرنو نواقي غارصن اليمن يعني يضرب باليمن أرنو نواقي غارصن أرنو نواقي أرنو تواقي ولا تواقي علي أنا علي وريقيم يسين دوزونا اللي بناك الدونيس هيك دي صحنا يولا تقدر درختك نولي ميل هكا بالك يجيك واحد ولا شوي حصان ولا شوي زرانا هذا ساقي الويكاند هذه لين هالي تسقى ريقي لكن جمنا لا سريد تدرتي وتكنا لا فوس ويجمنا لا سريد وتدرتي تدرتي وانت ولا مشهوده والدنيا تدرتي ولاش تمطط يروني نسلم اسيف ديدي ثوريت مصوامه أمشى الساعة أنواع الإيمان إلى قتيليكس أمشي دفغنا كويس يسمونا علينا غلاين في التاريخ الإسلامي المشرق ما بن فذر الفاتحون عقبة بن نافع نغادي نفذر طارق بن زياد نغادي نفذر المجاهدين نغادي أميرو وشمال بن بولعيد أما فلان وفلان
الثورة أي وانا تماس السن 2025 ما هو ياون الزخاغ سعق أكد بن خلوش طارق بن خلوش طارق بن باطار طارق بن باطار قال طارق بن باطار الزخاغ 2025 لقى الزخاغ طارق بن باطار أكد عق أني كري شايول ما إلا ذا ميروش يدفدر التلوثي خصاني ستنيسو تقشيش دي تسداويتي وين ثني 1 2 3 فيف سنيس عميروش سنيسو يتربى شمارو يتربى ظن بنير تايو كان شلا ميك تربي زنابر يومي كيف كازال دغا يسوسم شفاو وين كني وين هني همسيلين ناس مساكني وين قال وقدر بويدو تسبب هلدال وقدر هنا سارجو هنا سارجو ناس عميروش ناس يتربى شمالي يتربى يظن بنيير سطيل ثميرة تيوغن الزنابر يتربين ينا تزريط امزرويني السعيد بوزيني تمشاوسني كنا عميروش ما هو يكون هي دين الرب يا دين الرب اللي ما رد درسها تزرتني ضران دميس تنتظرتي قد يتما كرميس نعطي قد يمو كرميس سكوس مين كيبغى غادي السفكن ذا شويه ضران دباباس اكد بوز نافر نيم باباس ماشي اكد بولحيه نيم باباس اكد بوز نافر نيم باباس اني غاس اشوف شي دي تاخد جنان بن باطار ان زوخس بن باطار سكات زوخس بن باطار يزنزن يما كاكل جي داك يستي الصواظن يزيزيك الوالد طارق بن باطار يستي تختارين يستماس يقال يستماس انت غادي صحني يا امير المؤمنين شقا كان دمشق شقا كان دمشق كما الجير كما تستهوضي الوالد سكورا كما تستعجبوا الوالد اساساس ولاد كما عدي داك قلت ما عزيز كما تستعجبوا ساعتي مي شبحان تستعجبوا الوالد مثلا كيخدم طارق بن باطار ما تبغى تفهم السيد بوزيري طارق بن باطار سيكري يستماس يدي تختارين طاس يستماس يقسا يتختار تيقاد الشبحان تيقاد يسان يتختار ستيم ماذيس تشكاني يزيد الوالد يدير داك الوالد ثورا كاين 2025 اي وانا تمس السن ازيغ الى قاد زوخا طارق بن باطار اكد عق الدراغ صاروا ديك سبيسيال تفضل ربي وفرات تفضل يا دينا الرب اللي ماشي سال الزهر دينا راني الطفل اللي مرور كينا ولاش راني غسا اللي مرور كينا اللي مرور كينا وراش تسورارنا يعني انا وانا تفطر هذاك ديني قبيلي الثقورات اني ذا الطفل رحت وتعفي ذورات سعد زهر ذي ثقي من إعادة شو زمران جان النية في سبيل الله الجهاد في سبيل الله سبحانه وتعالى وثغمين عموم الناس زارن بلي ماذا نوذ من ربي لكن ديما ولا ديك كتبنا راه مني جينيرال اللي كتب المذكرات ينس يناس ولا شو عارن فلان غني تخرب الجزائر الجزائريين ام سي نومر لما نزورو ما رنسلقار الله اكبر سي معركة بدر ثبت غدار لا ريفوليسيون 1 نوفمبر اندلاع الثورة عمي عروش الحواس جيطوط أنا غنسمع في بدر بدر ترهيب القلوب الرباط الخيول البعير يعني التفاسير كاين سي القرطبي سي الطبري سي ابن كثير الحافظ الكبير انسي لمر ما تيتكركس لمر ما تيتكلا خا السيد بوزيري دارت زوخذ طارق بن بطار دارت زوخذ سعوق الله اكبر
هي جوالكي طرثنا طاس يقرحيثنا طاس خاطر زاو بلي وقال يدير الله اكبر معنى ربي اكبر منكم من فرنسا ومن حلفائها ومن اسلحتها ذا اكسني الامير عبد القادر كيسني الناس الله اكبر كبيرون منكم شورنا سكود مرنيس تالوقين شورنا سكود مرنيس تالوقين كلنا الناس برافو ميمير برافو ميمير برافو ميمير اما المينيد النض الله اكبرون هذاك الميضايا في دمارنيك ارنود قارد كان غاث ولا تصيد الشورن اسفهم كان يلتي قارس الله اكبرين اكبرون برافو برافو ميمير برافو ميمير احنا في كاشاطو دي امبواز دي بلو دي لالوار دي شاطو دي جالسنا احنا كيفيون دينا ها فوالا ميمير ذا شو راه مرات نسقاحنا كثار شي غرافين انتلاوين ما رداوين الشاهي يا وقسي تفسير طباري ها تقراثير تفسير طباري كيدينا طباري داك الاول وتقبايليين تقراثين تقبايليين هناك درصاص يا الدين ربي وصلنا للشارع بسنين وصلنا للشارع دينين ذا شو راه مرات نسقاحنا كثار شي غرافين انتلاوين ما رداوين الشاهد هاد الغنيون ذا مجاهد هيدي الغد الشاهد كي دينا القرطبي انا ماذا سلول ويسلو دي معركة بدر ويسلو نسيت ثماني محمد يعني غسل ويسلو الناس معركة بدر واش ناس سيد فات ثغراثين ما سيد كويكي محمد ناس سيد كويكي نقريش ماشي دبين رسم ثغراثين من الفرح لو مراقين خاطر الزان تروح هذا الشهيد يروح هذا الجن ثانيين غناين ما يروح دار يضاع ذلك يتمثل الاعداد المعنوي مطلوب وكذلك الاعداد الاعلامي الاعداد الاعلامي ديال القرن والسبعه يا في دي جورنو دي سميت دي باش نقارن نخدم دي بابيتري سميت رزقي الساعه الاعداد المعنوي مطلوب وكذلك الاعداد الاعلامي فورماسيون لانفورماتيك الانفورماتيك زين بوزيد دندي القران ديال قراوي السبعه يسمى محمد الانفورماتيك الاعداد الاعلامي شو الاعداد الاعلامي ارجو سنه نزار شو الاعداد الاعلامي هكذا شو اني ذيقن الاعداد الاعلاميه كي هكذا رباط الخيول ترهيب القلوب انواع دي خاطر ما زين اشوفني قارحن تقراثين اي هو شو شي قارحن الله اكبر تقراثين صنو في مال تقراثين الله اكبر صنو في طري مال الاعداد الاعلاميه كيف في مال يعني غتضرون في الجانب الاعلامي كل يصدرون الاعداد الاعدادي اميك الاعداد العلمي في مغارة والله ما سمعنا وكذلك الاعداد الاعلامي طرقنا الساقي الرباط الخيول ترهيب القلوب الاعداد الاعلامي ارجاك الولين شويه شد هانك ينازل فمازن الاعداد الاعلامي يعني غتضرون في الجانب الاعلامي سوغادون سامك التلفزيونات لا بلوبار دو نايث مثلا الزمريون شهود الايمانيين شنغلوا الايمان البراوي في التلفزيون ماشي ما دير في السلاح لا ديستانس سوفاد اشحال الشام تسودون في الدين النار رباط الخيول وترهيب القلوب بالتلفزيون بشاشة التلفاز يقضي على دينك يقضي على أولادك يقضي على حريتك يقضي على دارك يقضي على أمك وأباك وأولادك ودشرتك وقريتك صغاض من هناك نيتغاض دعنا تزم التساوي ديستانس لا بلوبار دو نايث مثلا الزمريون شهود الايمانيين شنغلوا الايمان البراوي في التلفزيون بشاشة التلفاز لا ديستانس عبر شاشة التلفاز
اشحال اللي الشام تهدوا في ديننا ياه تزرع الشك تقولون المزيننا الشك يمارزنا على الايمان سونسور يروحوا يقولوا شو غادي يقولون يبان المسائل في كل شيء زيد الانترنت كيف لي سيت الانترنت وكا لي زافونتاج باش اشو لي سيت اشو لي تو فيزيت كال جور دو سيت كش سعيد بوزيري خاطر يسوا في الواول في اللون باللي لي سيت كي كل وركاني اقارن وهني تزورون ويروحون صوت صغار زينا ماني غاك وكاكي يساو جامعة الازهر ثمور ثقي غني جامعة الازهر ماني غاك يفرارند ذي مزورة السيد بوزيري سينا كين صحتك علي ديالنا غتوهم السيد بوزيري وسقيمه راه كان دي جامعة الازهر نيتني غادي مزورة سي دي سكواتور دي سيت كي كلهم بيبي الجيران نسن هذه غاسه شو يسوها من تقول هذا الجيران نسن زيغ تسواغيت زيغ هنا ناكل ديناه دابري لي ستاتيستيك السعيد بوزيري مسار تم زواروت سينا كي نسينا كودي زينا كودينا غير ثما سانتا السعيد بوزيري اليمن البحرين عمان الجزائر تونس المغرب ليبيا ماليا الأردن أكرو لي ستاتيستيك بقيت تبلي السعيد بوزيري دابري لي دوني يقلان فوزيت أكرو يكشينا شو لي سيتي فيزيتي السعيد بوزيري هكا طون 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 اش هكا ديك واش تيلي لي بان بور te booster pour avoir un peu de fantasme كلش شو تسوالي يعني والكراره من لها يسعى الانترنت يسعى ينهان ولكن يسعى هوريزمون شوين هذا تولد السعيد بوزيري وغوري يصوضوا كاوا الساكن قبايلين كلين السنه كوش مقارن الشرح الحديث التفسير الايه القرانيه وما يقعد انو نظري انو يدوى اشو انترنت اي هو يصوت الناس يمليس يقبلين يلنا فهمن ذوما فهمنا به وياك نحاول جران تقطع والسواطات ذوما كان سكرا بوني ديسران يفهم السعيد بوزيري باللي شرح الحديث تفسير الايه وسخلا ظهرها هانو سخلطنا داين فزرانا كل ولا شويه غلطان البخاري القرطبي دايني سواسن ناكل اللي خدمنا كل شيء تودري لنا صاك وهور اشو تجميل تتسوغالي انترنت شو تنظر السيد بوزيري يضطرون تستخدم مساكيني باش غهدن الايمان النار غرزم تصرف ديال النار لي فالور النار برانسيب النار تجديد النار تنسلم في النار الى اخره لذلك ربي سوغاطم او ندخل من كيت او نجمع شي تصور ديال ما تبغي ما الا تروح مزر دي بسيكولوج تروح مزر دي بسيكياتر ما تبغي ناخذ من بوتيت كيت السيد بوزيري في اسمي اكون كيشوف هنا نجمع لي صور ديال اكون نشجع على ولنا سيسكو انا كاين الشين اقال تداوي نكون سي ريكوني بلي الناس سي اون مالادي ها هادي دي كومونتير شحال هاد فكر شاوينا تاكي سميك مكابيلي شحال هاد فكر الله كتاكي صور ديال نجمع شي صور ديال سعيد بوزيري مازيغ شحال هاد فكر هادي ترونسبارونس توتال تاكي نكيني جواز مثلا نسن جو في ميتر ديريكت ان بيان 50 اورو 50 اورو انا دي فولونتير كل لوزينات كلها 300 علي ان اورو يقرز ان اورو دي شينا ان اورو يقرز 100 اورو هاندي جنبض 1000 اورو 1200 علي انو علي وانت انا هنا السعيد بوزيري داين بركه داين صاجي في بركه ثاني انا بزاف تقول ما نخدم لي شونج مرويضين داين كيف راكات داين نحواج نمثلين داين سي بون هنا لا صوب كيفو ثاني هنا السعيد بوزيري شحال لي فولونتير والدي مليار ولكن كسغا كوكور تو ما غاتنجمع
تمساوى الماك بويكا هناك ولا تخدم ماكل فتاوي ديال الجوامع سكرا الشيخ الجمايدان هادي يخدم الفتوى اكون نشجع الشين اقارن دينا سي ريكوني سي كوني ريكوني بلي سي اون مالادي دايني تبدا الستاتيو تقيم على لي دوغ من لون دوكترينمون نو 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 داين ثورا كان اسم ذ الهداك سي اون مالادي دينا تداوينتن ثورا كوني ونتسكر غافوس ديك ونا سيد بوزيدين الصيغه والي والصوضه والي وتخيل كسي والتغريو هذا ولد نجمع يصور دينا ولد مليون كات اثن 10 مليار الناس ورد دي كومونتير دقيقه كان يبضوا مليار اكون نشجع لي صاف جو اكون نشجع ديال مبافا اكون نشجع بارفوا تيراس وتغيمت لي فوا فيري وتغيم لي فيري وتغيم لي زير تروح ما تدوهم اكون السيوط هاد حلوم اكون يداوين ولا شهور اثاني هيك ساكو يقول السيد بوزيد فازي سميسكن تستخدم مساكيني باش غهد الايمان النار غرز نتصرف كاع النار لي فالور النار لي برانسيب النار تجديد النار تنسلم النار الى اخره. لذلك ربي سبحانه ناد المؤمن في الوقت مني وين يرد مره واعدوا لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل يعني الخيل رباط الخيل استخدام الوقت من الجهاد في سبيل الله ترابط في سبيل الله لا تعلمونهم الله يعلمهم. واش كي لكن بعض المفسرين داك يقصد واش كي كسا اش كي رباط الخيل كيدوز اوه بوف تولي كيسعد رباط الخيل هكا بو اش كاين يسوا في درنا كاين ماشي الساعه ارجو كيدوال انا رجا كيدوالين يمين الصلصه يمين مزان وين يرد مره واعدوا لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل. اش كاين انا كاين ما استطعتم من قوه ورباط الخيل اش كاين انا كاين تارزدي لغمه انا تارزدي غويا لا تارزد اش كان يتسوا بدل توارز ان المال اللي تسوا بدل المال اللي تارزد سكوا نقيط مادام زين تارزد سكيلس يعني الخير رباط الخيول استخدام الوقت من الجهاد في سبيل باوي الله يعلم سي طبعا تيدغري بلي سي ان ترونسبور بوبليك دو ليبوك تي موين ترونسبور رباط الخيول ما استطعتم من قوه باوي تي موين ترونسبور هذا كيف فضلت تساعد بوزيري غاميك رباط الخيول ميك من قوة ومن رباط الخيل يعني رباط الخيول استخدام الوقت من الجهاد رباط ترزنتن يجالس تكون بون فورماسيون راجوتي او دوسيي باللي يمير ترزنتن ما تشمثوا ونسان غير تفضيف جديد بحيره الجاريس ونسان الغم تسريح ونسان تغطن تسريح اكست وقيم ثلاث ولاش ثلاثه اشو يميرني يربطون الخيول ترزن المال نسن اللي مالو ترزد راه تغيول تيك نغيولي كتسوخطيض اكيد تفسير سعيد بوزيري باللغه القبائليه والله ما سمعنا المؤمن في الوقت مني وين يرد مره واعدوا لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل يعني رباط الخيول استخدام الوقت من الجهاد في سبيل الله ترابط في سبيل الله لا تعلمونهم الله يعلمهم. ذاك بعض المفسرين ذاك يقصد ربي سبحانه المنافقين لا الكفار ولكن ايضا هناك المنافقون وكثند شقاني صبر تقارن حذر قروك ناصيري ذاك هي فيك تزمر ما تسفخسم شويط سفخس الناس ندق صار كاين نتقصير رجل لازم ندير توصف ذاك ذاك قصرين تقصيرات رجل تمزورو لا كاميرا بوخام يسنا لازم ندير توصف باللي ذاك قصر كاين اي نتقصير ماشي ورتساعد شو يدي توفد بين نديرين يمي ذاك قصر نتقصير رجل لازم ندير توصف ذاك شي نواتنا هاتو هذا نتصل شويط هي يفون être indulgents à courir ou être clément et bon توصف ثقي نتجالس فوالا ولا شويه يضص هذا قصرين تقصير لو لايف سي سيريو اي فوالا كي توصفت صورة خفيفة صورة خفيفة لاني قالت الاغنية القبائلية الخفيفة ما تشفم
ثورا نكوني ذاكي يوكلني وتنطراين راه كنت تفغ على العقل وكنو غنتمنى راه سيدي انا اللي غازند يوثن الصوره الخفيفه خفيفه ماضي ما دغر ذاك هذا سلف الساعه ذا فساس ماطي يعبد سوياس هذا ولاد فرنسا غتفرح اماكن تفرح اماكن تفرح ميمير ميمير انا ميمير تفرح يسمي تفرح شحال اذا استعلق اللقن الا شافي ثمرنيس ما زندي لك الله اكبر او تسلمي انا تسلمي ضي ميمير دونك فوالا هذا فساس ماضي يالنا بلو بلون روج طونسيون فوالا يعني ولي كان اشو يعني هذا السيوط ذاك الزمن السريد هو لما كاين الاصدقاء المخلصين المهم اللي مثلا لي الشينوا هذا وين ولا كاين الاصدقاء المخلصين جوجل تراديكسيون اش لازم ديفان دينا تيدغرن ادغرن لي زامي فيديل هاد مكتين تذوكلي هاد مكتين ماو هاد مكتين جنجيز كان هاد مكتين تذوكلي لا فورس لونيون لا فيديليتي لا فورس دو لومان دونك يجزم لا سيدي ما تدغرنا تفهم بلي اصدقاء المخلصين هاد مكتين جنجيز كان هاد مكتين ماو هاد مكتين يونغ مونغ طونغ رونغ اثني دمكتين ذاك ولي دغا يشفقن دغا ما دغا كاين جمعيات الخبثاء المنافقين 1 2 3 يقرز علي سورفتا تيك توك سورفتا الا ويس انت شنو تسني ارو تزند كومونتير اون شينوا سوتر سماح انت ساوني قال الباب سيدي ذاكي باردون اسكيز ما الناس ارو ياسنت سورفا السيد بوزري دراش كاين يدرج من حوزان الطقارزان خرزان يعني الطقاره دراش دي مش طاح ولا شوال يعني دابا انك تغارمه كملا وليك السيد بوزري سكر ولي وراش ايضا مظهر نسن ستروطس الاسلام المسلمين ومن بعد باش يدي بشر وقدر يحارب في سبيل الله وقدر يسعون في السماء ومن بعد باش يدي بشر وقدر والله ما سمعت السيد بوزري نسن ستروطس الاسلام المسلمين ومن بعد باش يدي بشر باش يدي فاش ودني وتصدر الراني تسفل الراني تسفل عطى الساقه ربي اني غادي الراني غتتصرر دير كديفان باللي ماشي دي بالشر ثني بالشر ثني بالشر كشتا كتدني يمي تسفل هذا الراني تنوض سليماني رنسن ستروطس الاسلام المسلمين ومن بعد باش يدي بشر باش يدي فش الراني غورت ريض الراني تحرفض ذاك يا مسلايني رنسن ستروطس الاسلام المسلمين ومن بعد باش يدي بشر وقدر يحارب في سبيل الله وقدر يسعون في السنين في سبيل الله هذا نشر الاسلام اما سستيلو اما سووال اما استحثاف اما سجرنان اما المواقف اما المال الشيء ان وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى اليكم اين كنيت نفقني وذم ربي اتى في مرسي ربك يسراجو رب نزرع اني غد محمد سو شافني سراجو اش كان نولي تاغنين يثاقي انت تاقي صورة النور غازي شوي طاحتي صورة النور ذا عندي ندي الكاست وبعدين دول يضربن بخمورهن على جيوبهن الخمار معنى غطاء الراس محرمت غطاء الراس صرا زايد نشفى لي مغار حكينا غدينا يشرا مطوث الزمان يقولوا هكذا المراه كي تروح تمشط شعرها ما يشوفوهاش الرجال حتى نتاع الدار يعني يا غا الصحة ياكي إلا نكوني غام كي دنوفم ودنوف راه شوي طل المري شوي طل المري تطوح كندبح انا كي تقيم لينا يثافوكت ترى ضرغه فايض تقيم
جبد تاكونزا جبد كلي قالت فدنينيس كان بغينا رد ديك سوفوسي عاد فدنينيس اش ما سكدي السعيد بوزيري ولا ذايلا ويتسكد في الدقيس ولا شوي ولا ذاكين الناس خالتيس يماس جيداس ولتماس يليس اثمشضا مزوريس اثمشضا اشكوحيس ولاش ملثي ما يلا ولاش اس ذكويك ولا جيداك نغنناك نخالتيك يماك ولتماك اثمشضا مزوريس دغا ما إلا نوغل غير زيكني ما كنشوتني اللي مريض يرزنا كني يشقفني كان يوني ينطض ذي الحاره يشقفني ام قران وناس ما كان يرز تقدر قيمت وشقفني ام قران وين سيمونتي وين سيمونتي وين يداك ذي الحيض وين هاني نطض ذي الحيض اجامي بلي ما تفنى الدونيز يقيم تشط ما شفيض يقيم تشط ما رسولني غا مشطوح وين قلت مشطنا لناي ما تيلي تافوكت هادي شاد شرق تافوكت هادي لي يطيش تروح تقيم هنا دي الحاره سنسر ما تسنسر مشط ما تمشط وياك قرا ولا وخم تسوى لينا راه محمد يقني ترى نقرو ساركر توصرا غايد نشفى لي مغار نحكي انا غدينا كنا مطوث الزمان يقولوا هكذا المراه كي تروح تمشط شعرها ما يشوفوهاش الرجال حتى نتاع الدار يعني يقول لك وليدها جا مش فتي ما تمشطوه توصرا جانا غد الجذوذ اي الرجل نكفو مور نحفو بروفيسور دكتور متر ثورة السعيد بوزيرين اللي مرنا انا وين قاسنت لكن بمشط تمطوط تمطوط تمشط اشكو حيسات تمشط اشبوبيس نغ امزوريس اللي مرنا وين غار dans une université allemande نغ انجليز نغ امريكان سنيني اشو النام باللي تمطوط إلا تمشط مزوريس على كار ليزولمون واحد زس اشيمين خاطر ما إلا تمشط مزوريس زدت ورقازيس ناقص زدت وراويس ناقص زدت وثماثنيس ليني الروجة طونسيون ذو قد تخمم او بروفيسور ودكتور وسداوي الصغارين دي تسداوي تسلماذن ماشي غتختار ماشي غتبغول غتمني تختار ضيبه تغمرني سينا ولا حلو ثاني يقضى نسوا طاس باللي tu mets toutes les chances de ton côté باللي تختار تزرد باللي وتسقل ضرر ايماني يوتي لما نتوض الات ما تسلطي مسلينا تواصل مش شاط ولا يبسور ولا غيما يمغارن النغ تواصل وليدها جا مش فتي ما تمشطوه ديبيل نتاع الدار يقولوا هكذا المراه كي تروح تمشط شعرها ما يشوفوهاش الرجال حتى نتاع الدار يعني يقول لك وليدها جا مش فتي ما تمشطوه توصرا جانا غد الجذوذ اي الرجل نكفو مور نحفو شو قال لي سينا زاليس ذاك اش قرا لي مرس نتاوي هارفارد نينا اسميستينا اوكسفورد ناس اسميستينا وزغال لونيفرسيتي دو باري 5 وزغال غار باري 5 ويس انا جو بونس مي تصاررون تصاررون فلاس جنختي الجدود النار نزوخ انا نزوخ نكوني باللي نكوني نقول لي بسول ولا ولي بسول ولا يا يما نغ ولتما نغ نانا نغ خالتي نغ جيده تمشط شكو حيس ولا يبواس توا الصراع جنختي الجدود يا دين الرب ربي سبحانه وربي غادي خلقان ربي خلق ذاك الجناس يخلق ذاك خلقيت يزرع يعني على العوايد وكذا عادي مسموح وين الاشكال؟ ولاش حتى العرف
ذي التعريف نس هو ما تعارف عليه الناس، ولكن اش كيهضر بالتزام الضوابط الشرعية. ما تعارف عليه الناس واستقامت عليه أمورهم من قول أو عمل، والقاعدة الفقهية المعروفة دل ديغ قست يسمى الشفوت كي كنت تسالو موك ديال لي كومونتير الى قد لي ما سيديني ما داز نسل عندنا نقول لك شيء اما ما الا سميت ولد يليك ناناك يماك جيدك ولا ذاك ويت الصرب ولا ذاك ويت تفاميلتي الهان ولا تفاميلتي توصرا ام كسه كالمشروط شرطا، والقاعدة الفقهية العادة محكمة، كل هذا نستعين به في بيان هذه المقاصد. من بعد الجيوب ذا مقصود الصدور وكذا ولا أركانية أشو كان السيدنا غاروني توفى بلي عورت ملك اليمين مثل عورة الرجل من الجعبط إلى الركبة. باللي العورة قضيليت العورة يجي تصون في ما العورة يجي ما تزمومت إذا قد صار تزمومت هكا الجهة كي تزمومت هكا تصار كل شيء غير العورة تزمومت بوركاز سيت جابو طال ما تيوش راريس ما تزمزومت تمطوت سوق قاروس ما تيكافتين ما ديقول زانيس ما تزمزومت التكليث امثين بوركاز سيت جابو طال ثلاث وشرار تكون يقارن العورة تعرف عورة الرجل، عورة المرأة، عورة ملك اليمين، عورة العبيد، عورة تزموم قبالي تمزموس ناس مي كنيكيوا تمزموس تزموم اشو تزموم بركاز سيت جابو طال ما تيوش تزمزوم تمطوط سيت قارون ارمدي ورزان ما تزمزوم تكليث امثين بركاز جابو طال ما تيوشرر إلا قتلت ثبت ضوء السيد بوزيري غاتصوص نفهمر. من بعد الجيوب ذا المقصود الصدور وكذا ولا يبدين زينتهن. نعم ذاك في الصورة يهضر القرآن في المحارم. المحارم المحارم الناس دين كي حما طابع لك من النساء ناس يسيس نعميك يسيس خالتيك يسيس نناك المحارم المحمدية يدي تزين غاف 10 تلاوين ثقيون واس ناض ثقيونية قادوا الجوزة زواجي السن وكذا يقوم يقارن المحارم طاقي ربي كانت بالتفاصيل إلى لبعولتهن يعني يرقزن السنت أو آبائهن إفافاثن أو آباء بعولتهن إمغارا باقي يهضر ثلاوين بعد يهضر داين تنسفهم غدا بويزيري تزمزوم بوركاز سيد بوشرار سميتو جابوضي سير ما تيوشراريس تزمزوم تمطوط سوق قاروس ما ديقول زانيس ما تزمزوم بوكلينا تاكلي تمثين بوركاز سوق جابوضي سير ما تيوشراريس باللي غتفهمض باللي ذي الوقت محمد 30 تيزمزومين نسنت سوق سيد جابوط نسنت ما تيوشرا نسنت ما الا تيبوشين نسنت وتكتر سيد زمزومت وتكترسي العورة فهم ذاك كي دونك السيد بوجري انا وايت تخرفض ترو قدني لندينا وهني عاقل غير وهني ولا غيره ما الا ذاك وتساعد الخريفه كي يكون بواره في ركازن او اباء بعولتهن يعني امغار خاطر امغار تسليثيس تقوم كان قليس هذا أو أبنائهن يسأرون سنت أو أبناء بعولتهن يعني ما إلا ذير فيفن يبوثنيد أو إخوانهن يعني يبوثنيد ساعة فيفن صار بين كسمطو ثاقي السناث أو إخوانهن يعني أثمثن السنت أو بني إخوانهن يعني الراو بثمثن السنت أشو النظن إلا وين نقولاش أو بني إخوانهن يعني الراو بثمثن السنت أو بني أخواتهن يعني الراو تيستمثن السنت أو نسائهن يعني النساء عموما يعني في النساء جالسة ولا شو غريف مع بعض التفاصيل بالنسبة
النساء الكافرات وكذا اللائي لا يؤمن خاصة الآن. إيثي كاذني العورة نستمك تزمزم سكقرون ما تيوشرر ناقصي تجابوت كان على توشرر تيبوشين دا تروت تلصا أم كاسا أندلت لي كاميرا لأن كل شغالة لا إله إلا اللي مرلت لي كاميرا يمير لي نولي محمد تكلاتيني كويك ساعات ندق خام نولي ما سرفيت ماذا ستسانيت ما تحكوت ماذا نولي للنيشان الله محمد رسول الله. مرة أخرى هذه روح ينادي فوطي ثم غرا انت فاهمين تيخدم تيدي سعداي نورمال واحد يجي يصور العرس اباري العرس نتاعك هذاك يوريه في الحانوت نتاعو نورمال الحانوت الى كون ريفيزيون بصراحه يقل معاون اي مثلا اما ذنكوني اما ذي مولان اللي صالاقي دفات يعني قاعات الافراح الى قنعوذ الله لا يحب الفارحين. السيد بوزري قاعات الافراح والله لا يحب الفارحين. هي السيد بوزري ما تغاض القصص تفض بين الله لا يحب الفارحين. شيء اسمه قواقع الفرح. ما تغاض القصص تغاض صورة القصص تفض ان الله لا يحب الفارحين. يورا ديال القصص شحال 75 76 77 واش في غيرها. الله لا يحب الفارحين. شي اسم الاضافه قواقع الفرح الاقي دفات يعني قاعات الافراح الى قنعوذ اكن لا سي فو. سي كوا لا سوليسيون سيد بوزري البروفيسور الميتر لو ساج le philosophe le plus grand philosophe de tous les temps. C'est quoi la solution؟ المعاون قرر المعاون و تا با سوليسيون. المعاون المعاون واش غنمزوكرر غنمزوكرر واشو ما زيناضي واش غنمزوكرر. وضعنا سيء للغاية ولكن هناك بعض مظاهر التحسن. كاين بعض اللصال يقول لك ممنوع الشراب ام الخبائث ممنوع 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 ديسك جوكي يهبل كاع الامه. كاين دي صال اللي داروا قواعد ورابحينه ما تخافوش عليهم وي يقول بلي لو كان يدير قواعد اخلاقيه يوليو الناس ما يجيوش والله غير يجيو والله غير يجيو يحبوا كاع يشطحوا يحبوا كاع يرقصوا يحبوا كاع يزلولوا يحبوا يشطحوا ورديح. مجيد قاد بوشلاغ مولود جاب شريف ملال ميرام خناش شحن يا وين زرنا كلنا نحبوا نرقصوا نحبوا نشطح ورديح نحبوا تريسيتي الون تريسيتي نحبوا كاع اللي علاش واش داك يا ميرام خناش علاش يا اخي تعرفين نحنو دب ايوا حود يا اخي على بالكم علاش جيت تشريف ملال كنت في الالمان يا محاينك تشرب تاكل ترقد تحوس انت علاش جيت علاش جيت باش لو كان خممت شويه والله ما تجي لو كان خممت شويه تفكر باللي حنا اغنيه الخفيفه نحبوا الاغنيه الخفيفه نرقصوا نشطحوا وندقدقوا والله ما تجي والله ما تجي والله ما تروح للامريكان تروح للانجلترا كاش كلوب تما تحكموا دير دراهمك تما مع ولاد عيسى. انت جيت يا اخي هكذا سعيد بوزري شريف ملال ما دارش حسابه مليح النهار اللي يتفق مع روحه باش يولي البلاد يحكم سياسته ويتنخر في الحبس هكذا. ما تفكرش شويه يخمم شويه بلي حنايا نحبوا شطح ورديح نحبوا باش يكون عندك موعد لازم 9 شهور ولا شهر عفوا ولا عام. معناتها الرزق في يد ربي يقول لك الباب مفتوح والرزق على الله. اقول هذا المحذور باش واحد ما يجيش يعني كالكالاتريس نتاعو ربما يفكر باللي يعني يبقى اون بان ما يجوش الناس لا كليونتيل وكذا الى اخره. غادي نير فورلان الله يبارك لي تموسناو تسجر اللي صلي في السيد بوزري الله قال لا يحب الفارحين. شو اسمه في قواقع الفرح
قواعد لكن اخويا لا صال النغ تبغى تحرز الحرمه النغ ياك القواعد ممنوع كذا ممنوع كذا ممنوع كذا وكيعجب روح عند النظام والسلام شويه شويه وكذا غفلي غير شركيناك غير تفربا فوس ان شاء الله يحذر انا يحذر يتمثل الى قد يحذر الى هذا نعم من بعدين او ما ملكت ايمانهن بالنسبه للاماء او التابعين غير اولي الارباع مني غاك لا كريماس الصوت والصوره ولا كريماس السعيد بوزيري شوف في روحك سعيد بوزيري كي قلت هذاك الكلمه الارب هذاك اللي ما ينوضش شوف روحك كيفاش درت لا كريماس ولدت كي شادي أو ما ملكت أيمانهن بالنسبة للإماء أو التابعين غير أولي الإرباع من الرجال أو الطفل يعني أتفضل مثل المغفلين معدود أرجو نصدق والدك السعيد بوجري تونف كاو يتولد شو تاك اش كدي توافدر عندنا السعيد بوجري ولك اليمين ولك اليمين استر نوض على ولد ما شار خالتي شار نانا يما إيوي الصنفة كي نظن خطر تتنض سي الصنفة كي تفضر دمولك اليمين كذاك هو النظن اسمش وين النظن وين فيك تخم الله كريماس من بعدين أو ما ملكت أيمانهن بالنسبة للإماء أو بالنسبة للإماء أسوأ ولا كتفضل أسوأ ولا كتلدي تسغلي ثني سواء ما مشي اللي تسغلي ثني وكنا ديال بالنسبة للإماء مالك اليمين بالنسبة للإماء إيوا أنا كنا كنت نذوق في الدنيا ولا غورا ثنر ثورة أشو الأرجو أصدق سوال من بعدين أو ما ملكت أيمانهن بالنسبة للإماء أو التابعين بالنسبة للإماء أو من بعدين أو ما ملكت أيمانهن بالنسبة للإماء أو التابعين غير أو التابعين أو تيشير هنا أو يقول هنا أو هذا شو اللي أو عليه هو بالضبط اللي أو من بعدين أو ما ملكت أيمانهن بالنسبة للإماء أو التابعين غير أولي الإرباع ذا شو ذا شو هو ذاك الإرباع يا تابع الإرباع إلا ذاك ويقز معنا خليس فهم هو ذاك خطر ما هو يوم نستعرف التفاسير كي نسنا تفض يورا هو الرجل الذي لا يقوم تفض يورا تفهمنت تستعرف وسناو الحفاظ كي كلي تفهمنت باللي هو الرجل الذي لا يقوم هكا كي كنصدقوا فيه الرجل الذي لا يقوم انا هكا سيد بوزيدي هو الرجل الذي لا يقوم من الرجال او الطفل يعني الطفل مثلا المغفلين معتوهين وكذا عاده يعني لا يتحفظ منهم خاطر ذاك شيش مسكين ويسعى لا عقلنا كذا وين ذاك شيش مفتوح وين النظام وين الذي لا يقوم الرجل الذي لا يقوم وين ذا شو لا ولا ما مقرضي الاعمار ولا ما مقرضي الاعمار ذاك اسم سيدي فود درويش اللي ولكن اللي ولد درويش ديفو فابريكاسيون تمسلاد في الاساس من مزيان حتى تسنى النط ديال العمر نغ مقار دونك درويش وين روح ولاش فلاس هو درويش ايوا كي النظام ايوا كي الرجل من الرجال الرجل الذي لا يقوم شو يبغى ديني الرجل الذي لا يقوم انا غاسه اش ما تبغى تسرول اش ما تسمح بك لا يتحفظ منهم خاطر ذاك شيش مسكين ويسعى لا عقلنا كذا واقي ما الا داك شيش درويش ما الا دركز درويش رفع عليه القلم الصنف كي نظن ولا ما مقرضي الاعمار قيمه كبيره فلاول ما كان حتى حرج او الطفل يعني ولا مزيان زغن او الطفل صافي تمثلات ضعف الطفل يغال مسك في ولا في الطفل او الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم يخفين من زينتهن. ذاك طريقة المشي مثل كل حاجة سلمية. إشارة إلى طريقة المشي. هذه رحمة ربي الميزان ولاش ذي الدونيتين وسار الميزان ذي كل شيء. ثانك نستحس دينيس دونك دي تين سلمت يناد الله في سورة النور باللي ثمطو تين سلمت يجيكو تزمومين نستاكل لي سوق قارون المدي ورزان العورة باللي يتسولف كاس دي تين سلمت أتسعو أكلي ذي الآية القرآنية ماشي ذي الحديث صحيح الآية النور سورة النور إلا قد تزرمت 30 سلمين ثقاقيك وش يشودنا كل الحناك نسنت إلا قد تزرمت باللي الله يفكي يكت يوث تغاوسا أتندي القرآن ثورة سوفر كي نغفوش بحال داشوت ذا زرفينم أثق فايلي التين سلمت أتسعوض أرقاز أشو ورسالة شو يتنكرنا ديكس هذا مي شوشوف هذا مي تساني هذا مشض شكوحينم هذا ميكس الشارن هاكم يلتف هذا مي تساغاول هكا كان غير ثمن إلا قد استشفومت إيواياكي باللي كون مثل إلا نتين سلمين ذا زرف نخد يفكا الله إذا كنت يفكا ذي القرآن زرف ذا شوث أتسعومت أكلان أتسعو مثير جازن أشو ورتساض شو اللي تنكرنا ديكس هكا كان أمونونوس أتسعو هذه تشري غير تمام إنك ميول ما تفرح ضي فرح ما تحزن ضي يحزن هاكم يلتف هذا ميشوشف ولا شكوه ولا كل يوم ورتساض شو توصرا أرايلي ناك ميشاركين كودس أما كن واحد ما يثليض وريس عارك زال أمونونوس أموج قدور إلا قد تشوفوا غفايا قالت نسلم تقفيليت الله إذا مثيف كان دزر فينم الشغل سعيد بوزري هانو يقول الصوت راه قال كان دار شي مشطاحي درويشن اكو يرقزني درويشن ما إلا ثمنا غير ناثيد ما تفهموا ثيد يتفهم راه اتظلم كان في كلاخ انا غاسا القرايه غريطيد قيمه كبيره في الاول ما كان حتى انواع تفضل مثلا المغفلين انواع من بعدين او ما ملكت ايمانهن الثاني وثكلا وقي ذكلا أكلا أهذ الله أعلم أهذ يقومون أهذ يرقزن تنكرن خطر إذا ذكلا خطر أشو ديالنا ندفير وكلا نيغا سعيد بوزرين أكلا أكوذ بالنسبة للإماء أو التابعين غير أولي الإرباع أنواع التابعين غير الإرباع أشو الصناف كله خاطر دي التفاسير نون دي الحفاظ نون النند باللي ذا ركز ولا تنكراره الرجل الذي لا يقوم ربه هو الرجل الذي لا يقوم ربه انا منين كيقول سوف كان غافوش بحال زعما ما كنتش مع التفاسير القرطبي اتغرم اتفهم هو تابع غير الارباء هو الرجل الذي لا يقوم ربه نغرب به هذه ضرب به بالك هذه جالس انا مني غاريثيد روح التفاسير القرطبي الايه 31 من سوره النور ما يلوث في ضاره يورى الرجل هو الرجل الذي لا يقوم ربه وغال دار غوريني دايق واكشي تكديفل من الرجال أو الطفل يعني الطفل مثلا المغفلين معتوهين وكذا عادة يعني لا يتحفظ منهم خاطر ذاك شيش مسكين ويسعى لا عقلنا كذا ولا ما مقر في الأعمار قيمة كبيرة في الأول ما كان حتى حرج أو الطفل يعني ولا المزي الذي لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم يخفين من زينتهن ذاك طريقة المشي مثل كل حاجة الميزان هذه رحمة ربي الميزان ولاش ذي الدونيتين وسار الميزان ذي كل شيء البطاطا يسعى الميزان الذهب يسعى الميزان ثولة يسعى الميزان أول يسعى الميزان ثيشلي
تسعى الميزان. ميم ذاك ذي الجامع إلى الميزان. دوك يجي واحد روطار يجي لا جا روطار يريح ليه عادي. ما تجيش روطار افون لور سني با لور اباري لور سني بلو لور. سعيد بوزيري اتونسيون كي تجي الجامع لازم تجي مكسه. كيفاش واحد يجي روطار؟ الميزان ثولة تسعى الميزان أول يسعى الميزان ثيشلي تسعى الميزان. ميم ذاك ذي الجامع إلى الميزان. دوك يجي واحد روطار يجي لا جا روطار يريح ليه عادي. علاه تغطي الرقاب؟ خاطر هناك ميزان أخلاقي يسديون في عين ربي. المهم زمرا نولي الميزان الأخلاقي يستخدم محمد السعيد بوزيري. الميزان الأخلاقي الذي استعمله محمد في حياته من عام الهرباء حتى مماته حتى موته. خاطر تزرم باللي إنا كي عدن أقفل ثروله الميزانية تطفند خديجة ماشي نتسا هكا ماشي هكا. محمد سكواسمين يكزوج أكد خديجة إذا نتسا ثقلان تطف الميزان دي كرا يلان اسمي ثموت يروح الميزان يمال الميزان محمد يرول يغال سكي يرول يستخدم ولا نتسا يسنو الفد الميزان يستخدم نزمر نمسلاي فلاس نولي الميزان يستخدم دي الاخلاق السعيد بوزيري. نولي ما يلا اركاز 55 يسكوسن يشارك نوسو اكو تقرورت 10 يسكوسن دي سنين سنة عريان ادخل من توزفت ثغرتنا ثلاوين ملي ما يلا من الاخلاق وين كني يتمسلينا كذا ربي وين كني يروح نزراد ربي اشكاز د الملائكه ربي يزرا سكيري يعلم الغيبوبات اشون تسا 55 يسكوسن اكو تقرورت 10 يسكوسن ذكيو نوسو يسلك بيت من يسلك بيت ضغطها في الغم كيف هذاك دار نوعية السعيد بوزيري ذا يتوفد الواول الميزان محمد كان يطوف على نسائه بغسل واحد. إلا غير تزيد غاف 9 10 تلاوين ذكيون يضنغ ذكيون واس مليين الميزان يشبان واكيد اشوف. هاسا السعيد بوزيري غادي نسلمن ينسلم كل صغار طونسيون مثلا نسو في سون ما إلا ويلان هكا ما إلا ويلان إثورا غنكمل السعيد بوزيري أرطرون طروان نحبس كان ذاكي كل الرجال الذين لا يقومون ربهم نروح هاد نسمكتي شويط كي كان سمكتي السعيد بوزيري يختم اسم ما شاء الله خاطر يريد الاسى تصن الصحابه يخدم الامور مسلمه لا تصن الصحابه يخدم كل عار انو يقبل راه ولا يرنا عمر يتوفد الفلوس هو ولا بلجيت الدعوه الجاهليه السيد بوزيد زرت ماشي لا عمر شو يتوفد لنا في عمر يا انا سمي يحكم الدوله الاسلاميه زرت شو دست عائشه ثنيس عمر ثنيس طقت نروي كذا كل الذي لا يقومون ربهم اما اسمك كتصفك عمر يقال عمر الناس انا اختصر رضا هي سني جماعه انا اختصر رضا هي سني جماعه مع عمر يسعى توكا اني عمر مع عمر يتوفد الفلاس وولي ساعات وكا يتداويت ومن قرقز له راني غا خمس كويك السولا غاث ناس ما كتقتل ناس كواش ما كتفض رب الدوله ناس تقتل في اللاغه الجاهليه نسن الجاهليه غطاس كون يخدمنا كل عار يعني وري قبل راه ولا اين كون تسادي راه ما هو هيك ديك بورتاي وتقيبه هذه بورتاي مشطوح خدم اطاسي خدمان اطاسي خدمان 13 نوار 13 نوار الخذيم من الصحفاء الخذيم محمد الخذيم مولانا نساني قريشين الخذيم العار نسان اثنين تزينيت مطوط دي 10 يدسان وراني غا خمس كويك السولا اسمها ديلال هذا سيكنيسم سيكارا ديلال تكناس اسم تكناس اسم يانا تشبح نسوما باز شو كان باباس يحضر كرا 10 وش قا خدمت 13 نوار
تقليق. اشو كان 13 نوار ثلا وكون تمسلم غا في النسب الشريف، في النسب الشريف ديال قريش. ما تزرد بلي قريشيين العوايد نسن العوايد ديال قريشيين تمطوط هذا الزين 10 يرقزن اسماء راه ديلال هذا فرحنا كويس هذا تشبحنا الرقاز بابات يون ساعه 10 يحضر يتسكان يستسنن هذه ما الا تختاري يماس سيدي يسعان انت تاز اختيار الباباس سيقرا 10 سينا غادي يروح يون يدي تمسلاي غا في النسب الشريف انا غا سعيد بويزري خاطر القرون وقالت القرون العوايد نسن ماشي يون واسنا يون وقول ناغ سمانه لا اللي جدود محمد قريشيين القرون وغال غير دفير القرون سي القرن ويسفها وغالك غير دفير حتى ناخذ دائما نسن ثورا نروح هكا نسيت سوتا غير تسوتا تستخدمنا يني تمطل تزينا ساعه ماشي 10 لا ولا قال ضوضنا 10 الا تداو 10 ساعه ادي روح يون سكاره الزرضاياكي باللي حتى دارتني غتمولتني كي كان ذا القرون استخدمنا ياكي مشي عاد روح داكشي اللي غيدمس لايض غا في لاثار ديالنا غا في وزاره الديجان النسب الشريف ورسلي غير غازي سعيد بوزي ثنقاروس هذا ربي خدمة دواء إنه بروميير ما إنه عدنا ذاين سي بو يقن اين كو عندنا سلفغيس اين كو عندنا السعيد بوزير ما هو يسلف غير ربي ياكي اشو ضربين يدينا انا عليه اين كو عندنا سي بون اون باس اوتر شوز انا عندي ساني ذا النظام قليق هذا ربي خدمة دواء إنه بروميير ما إنه عدنا ذاين أين عدنا وكيتحاسب ربي سبحانه انا بين القانون السبعه نغاوني يروان مضار وشنو غير يصروحوا ربي ياكين ولا السعيد بوزير نيت المضار ودي تسوغال هذا القرون سينا غير مثل القرن والسبعه داز دي بين الدواء وينك يلاني وينك يحضر القرون دي توالي مثل القرن والسبعه داز دي بين الدواء هذا بروفيسور يتمسلاي انا ماشي زنيك التعليقات الناس يدير دا شنو هو التعليق يا ربي ان الله كان غفورا رحيما ربي يسمحاون يا فوينو كاين يعدل كل شيء سمحيت يقرز تقرتينا كنا ما تمشاوش ني ندير لا بيبل بوينا كود يسيس يسني قالت دارت يغالي يسيس خدمت العجب انا لا يسكر حليل دونك ربي سيدي بويدوا يصفضا كوياكين اشو ديالنا ذا والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم زوجة الغير ورجوزاري يوناثي ثمطوث كيري بايض نغا كدي فوا خدمنا كي ثمورثنا التفضيون الشيخ يغرس الفاتحة يوث أثاي يغرس الفاتحة تغرى الفاتحة داين أكنا يغرس الشيخ الفاتحة المعنى عقد الزواج قد تم بمجرد تمام قراءة الفاتحة يعني وتوفر الأركان الشرعية مالغري مازال ما سجلوش عند البلديه ولا عند الموثق ومازال صايي مسجل في السماوات روجستر تاع الملائكات تما مسجل عرس ولكن هذه زوجه نتاع ذاك الانسان قميت هنا الله والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم ساقي كنا البلديه الروجستر الملائكه ساقي هذاك الاب اذا كان خطبوا واحد في الطفله هذه كما تنخطبت عيشه قبل ما يديها محمد حكاونا عليها قالوا داها واحد من المهد يكون في عمرها بالك 2 عامين ولا 3 عامين السعيد بوزيري داها خطبها سيدنا باباها كي يسمع بمحمد يدير المعجزات قال في روحه في نفسه هكذا تكلم مع نفسه قال ولدت احقه بالمن مدها نمول المعجزات يجوز باش يمدها لواحد اخر يقول لك ما درت والو قرا برك الشيخ الفاتحه وخلاص المهم ما درناش الكاغط في البلديه البلديه والمحصنات من النساء في البلديات الا ما ملكت ما ملكت ايمانكم في الدائرات لا في سجل الملائكة في الريجستر تاع الملائكة ماشي في الدائرة ماشي في الأميري ماشي في الولاية ماشي في المينيستير في الريجستر تاع الملائكة
راهي مسجله باللي راهي زوجته، عقد الزواج قد تم، ما بقي الا التوثيق، وتزويجها باطل وحرام. اشوف غادي يدير يول ما يفكاي لي صغرا فلاس الفاتحه يفكات سوا اي ورقاز مازال خذي من الكاغ النوتير البلديه ايه اكيد يخذي وناس تفكي وايض وريجوز راه يجوز. دونك عيشه اسما كاين دم محمد دقم زواروني وميتيف كان اسما كنت سنه 3 يسكوسن وسيغرا الفاتحه يمين الهبل يمين الهبل يسيغرا ها اني غاس هذا شنو تيجاني يفكا الفغي ايمانيس يفكا غازال في مانيس ناس سميت تفكري واكين سميت بوسي الدوح واكين الهبل ينغرا تورا غاس تفكري واكين نظن سيدك صغير واكين تفكري واكين نغرا الفاتحه زوجة الغير ماشي كان لما من بعد ثمغرة مما بري العقد أبري الفاتحة وري جوزارة إلا ما ملكت أيمانكم وكي إشارة إلى ملكة الأيمان زرم زي كيف مثلا فكاد إشارة في دروس نعدل ومازالت لغة الموضوع ديال الاسكلافاج لان يمذاني قارنك هو الإسلام كي نون يخدم الاسكلافاج هذا يهضر دو فاشلان في ليزيسكلاف سي فو سي فو بروميرمون اشتاقي لا نظام الاجتماعي قائم لا لا دوبسيون في الله والحرام قلت الاسلام تتولد السعيد بوزيري الاعدادات العلميه كل ظهرنا كنا غاخسار اش كدير فانا كاين يدير روح يبون كاين ام كايديني ما يدير روح يبون غورك السعيد بوزيري اش كديني يخدم الاسكاج نزرم زي كيف مثلا فكاد اشاره في دروس نعدل ومازالت لغه الموضوع قال لي يعني ربي لان يمذاني قارنك هو الاسلام كي نون يخدم الاسكلافاج سي فو يهضر دو فاشلان سي فو ليزيسكلاف سي فو سي فو بروميرمون اشتاقي لا نظام اجتماعي قائم يا الحقيقه ربي الحقيقه ربي السعيد بوزيري نبغي غير نكمل كل شيء كاين غادي سي فو سي فو سي فو سي فو اشتاقي كل دارا ويورا ساقه لا هي نظام قائمون اجتماعيون اشو كان محمد يجيس ارجو امشكني لا ميثودولوجي محمد سلام لا ميثود محمد يستخدم لي ميثود ميثوديك محمد ماشي امشي الساعه اش يستخدم محمد الاسلام حرم ربي سبحانه ويلا اعطاس الحرام يقول ولكن الاسلام يسعى ميثود الميثود تقرز تجفيف المنابع وتوسيع المخارج ما شاء الله شو المعنى اشو ثيرقوا يدي تساوين لاسكلافاج غلقيتم يوث انا ربي انا ربي قالك السعيد بوزيري واش ناس ما كناش نزنوزو كنا دي عيس السلاح دي الغمان دي غيال واش انا مكاد جواب دار مكاس نقيسم اني غساع واش مكارس نقيسم كان محمد يبيع النساء يبيع الاولاد الاطفال الصغار دو زونا اونسانت السيد بوزيري الساقه اونسانت تزنوزو جف لا ميثودولولو وي وميم طو السوساع باش الغاشد والاحرار الواسع الاحرار واش طارق واش شحال يصوت الاحرار يجيك الوالد انت كد عوق يا خطر ثقافه النظام شحال يخمل الفتوحات يسمون السنه علايت النظام عوق كد بن طارق بن بطار واش شحال يصوتنا الحرائر ابن وليد يسبن بناك الدونيس المسبن ولاد اللغن وين بن عندنا ربي الحرائر الواسع لي ميثود فازي سعيد بوزي فازي شوف انا هذا اش قد عندنا رزن الطاق وتوسيع المخارج ما شاء الله شو المعنى اشو ثيرقوا يدي تساوين لاسكلافاج
غلقيت انت يوث وميم طون السوساع باش الغاشي ذوان الاحرار يتساكل الحريه مذانا وسائل كثيره. السيد يولي سعنا اسكلافر غورس ما في كاس يجي فيه ذو الحر ياه إما إلا تبغي تزنزط ورسي هذا شو يخدم هكا مين تربينا غيولنا غير تربينا أقل واش سينا كان يون واش سينا وقيل تزنزع كان وتزنوزو غارة وتزلو غارة تزنزع زعما تيزنزع سعيد بوزيد أخطر ثاقي كلي بوكلان سعيد بوزيد كاع غير يغال الحكم الإلهي الشرعي السماوي دي حريش ند الأصناف الأمان الرقيق العبيد ملك اليمين الأصناف ما إلا القتل خطأ غا خطأ ذا شو يناك ربي سبحانه تحرير رقابة يحرر لي زيسكلاف ثمطثني الأمة ثاكلي ثما يوغيت من بعد ساعة دريا تسوال كيف تسوال الحرة ما إلا يونا كينا تخدم غير أدخل صغدا الحرين تسوال الحرة تفهمت كان الأحكام اليهودية محمد سي با ترو كاسي لا تيت وكنا ديا واجا ماينوث ديا واج جديد يما كانت كوينك ناكل لا ناكل الوياض يا راه تاكل ذايلاس يسخمي تاكل ذايلاس يرنا فوالا يرنا داك الشيون يرنا داك يرنا يعني لا راك لا ناكل يرنا كراطي ويرنا الشيون فإما من بعد فإما من بعد وإما فداء معنى ربي سبحانه دينا لا تروا بروبابيليتي ودين إما ريال القبطية ذا شوت زعما دارت مسألة شوطة في ماريا القبطية أنت تاكليت ناغ تمطو تحريت ناغ يعني غتفهمض كان ماريا القبطية تفهمض كان باللي العاورين تنظمهم تينس تيتجابط كذا ما تيوش راه يعني هذا شو السعيد بوزيري نرى اويثند لي زيسكلاف ناف كاس الحريه ناغ دونون طفناكيو الكوموندون افكد كوموندون كيف كوموندون ناغ نطفاونيو الكوموندون الكفار اكو نفكيو نفكثار 50 اللي وجالس عندنا الرتبه ثم مشطوح الجنود لا ربي ندفع اما من بعد واما فداء معناتها تصل إشارة في ربي سبحانه. ولكن إذا أنا قابلت مسألتي بكل موضوعية وبكل علم وفهم لذلك أشتكي الله في الوقت الني ما لا ينسى ملكة اليمين لا حرج في ذلك كتاب الله عليكم معنى ذا اشتكي قد يكتب ربي سبحانه يدي فرض في اللون يورث ربي في اللون يحلاونت تشغل دوبل في مثلا يورث ربي في اللون يحلاونت ذفي روايه اتزهم سيدري من نون اسلو قامه ماشي سوين نديري سرح السعيد بوزيري يعني الحكم الشرعي ديف قال ربي سبحانه واحل لكم ما وراء ذلكم ان تب يحلاونت ذفي روايه يحلاونت ذا شو سني حلا السعيد بوزيري ذفي روايه اش خدمن اتزهم سيدري من نون اسلو قامه ماشي سوين نديري ابتغوا باموالكم محصنين غير مسافحين يعني ما عدا ذلك يجوز باش يون هذه في سوذري ميس هذه في تاع مامث محصنين غير مسافحين يعني وهو يكون عفيف هذه في هذه الحرام يعني اشاره الى الزواج الحلال غير مسافحين يعني غير مجاهرين بالزنا اكرمكم الله خدمنا راه يعني يجرس اشنو فواحش فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة يعني فما استمتعتم به ذا شو فما استمتعتم به ما تعرضت قبيليث ثلاوين ثيذ وكذ ثن شرح ميرنا الثاني مذا قبيلي اللي غورف كغير أتصفوس أريد ثلاوين ثلاوين خاطر اللي ما نبغي ماشي ثلاوين خاطر ماشي ثلاوين يديرها ولكن نبيه داين نديرها اللي ما نبغي ذاكي داين ذاكي اللي ما ذاكي اللي ما نبغي اللي من يتسونفك ثيلين اولا كي تلاوين وتستخدم غير ذاكي ادر غير النظام ادر وينا وين سوا شو وين سوا شو يثن شراحم فكتاسي فافيس
اصورديس اللي مرد الفغي اللي مريت تونفك اللي مرد ماشي ذا قفايلي اللي مرد ونتسوغل ونستحيا راه بقريشيين ثيلي ذاكي غثاروغ قفايليت اشو غثاروغ ها وين الناس واشو يثن شرحهم فكت ايفافيس الى لاس فكت اصورديس يعني نفيكت مسفهم مسكت موافق مع في السومه دونك سعيد بويزري امي فما استمتعتم به من اجل الى اجل مسمى الى اجل معلوم عفيف أذف عن الحرام يعني إشارة إلى الزواج الحلال غير مسافحين يعني غير مجاهرين بالزنا أكرمكم الله خدمنا يعني الفواحش فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن زين إفات نشرح رئيس السعيد بوزري سينا غتفكضي صوردين الزواج واقي إلا وقبايلين يكزمرنا هذا يفكي ليس يورقز نظنا كاكي أرما يستمتع يس أرما نشرح يس سينا قد روح هذا الجواز سينا شحال يرقز العالي أدي روح ورا سينا شحال يرقز العالي أني غس فما استمتعتم به ذين فتي نشرح ورقز يس سرح الله خدمنا يعني الفواحش فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة يعني ذاك ماشي إشارة إلى زواج إلى جواز زواج المتعة كما يفهم البعض لكن فهمني كرا مثلا يثورا أولا قبل تبغى تنكر باللي محمد وريس خدم راه زواج المتعة أنا غساد بوزري هندي صحيح المسلم يورا ماشي سيون بوذم وبيحة ثم نسيخا وبيحة ثم نسيخا وبيحة ثم نسيخا 7 ثقال ثرى بلي ميدني ضوالا قبل تسكيض بلي ولاش شيء وتستخدم انا محمد وتقيم كان يتواف ذرد يمجرد ما إلا يتواف ذرد يعني قيم كان كندي يتواف ذر اشو محمد يفذري ثيد يعني يستخدميت يرنا زيغي حليث يغالي حرميث يغالي حليث يغالي حرميث يغالي حليث يغالي حرميث يغال ذغني حليث يغال ذغني حرميث يغال ذغني يكسنارا ذغني حليث ذغني حرميث ذغني ضحاد يلق ذغني تحلل يحليث ذغني حرميث ذغني وياكل ذغني مشاكل ضرادي وتمشى وزكني ذغني يلق ذغني تحلل ذغني حليث يغال سكيتي يحلل ذغني حرميث يرنا سميتي حرم زيغو واحد رانا الساق يونس لا يونس راه يونس راه يا لازم دوكالي سي قريب لي سي عزيز ندبو بكارد عمر وسلينا راه عالي ويسلا راه عالي يحضر استكو بو بكر يحضر استكو عمر يحضر استكو حديقه يحضر استكو بو هريره يحضر استكو ذو الغفار يحضر استكو وين حضر ناس نتاكو اشو ثاقي وحلل ذو حرام تيكلتين كاروت وسلي وحديرنا لا لي تيت بونسون تحضر ترى غامد عادي غامد عمر غامد بوبكر وغامد معفون النين هو معفون وحديرنا وصرنا يغالي قيمن ينسل من اتحلي لنا ذكويني توا حرمان ذي العهد بوبكر ذي العهد عمر يا غير مدى مازال راسكي هنتقار مسنا الراول لي زوتيل شفت لنا عادي راهو لي زوتيل اشي مين يمي طفن دكوينه كني استخدام محمد اني غا السيد بوزري ما كتبغي باللي كما يفهموا البعض اشو اللي مراك طفى اون ديريكت يعني سكرا كنسلم كيقول لي هاك الزما اللي مراك طفى كيريم ذن انا السيد بوزري هكا قدني سور ان بلاطو تيلي سور لانتيفيرتي مثلا انيسه مهني هي الدينار بين رث انيسه اين رث وهم انيسه مهني اين رث خدم الله كريمه انيسه مهني ما رث سلم رث ولي اك تزما ام وشتيض ميدني ضيو هذاك ديني 10 ميدني ضيو هذاك درنو 10 ميدني ضيو هذاك درنو 10 الفواحش فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة يعني ذاك ماشي إشارة إلى زواج إلى جواز زواج المتعة كما يفهم البعض تسكدفي هيك كذاب تستحمس محمد ينسلم تستحمس محمد
تستحمس العار محمد سكيو تما تقفلمت سكيو تما تستحميس كون فيهم غير ينسلمني قبيليين العار محمد سكيو تما سكيو تما نكني سكيو تما محمد سكيو تما تستحمس الخدايميس العار سكاك الاخلاق الالهيه الاخلاق النبويه سينا غادي يروحوا الزناق ايدي قار لي زونغلي لي روا دي فران شو خدمه لي روما لي دويات الاخلاق النبويه الاخلاق الربانيه استحميست يا الكباغيو اللي يزرد الجنة يزرد ربي يبغى يستوشي ثيا ربي يبغى شط وموس تا وموس تيجي تا وموس يبغى يشط يني غمان اللبن البول البعير يزير كيك شوز راح يخدم الشغل وقلا يخدم الشغل يخش الشغل لما جاي يخدمه كتشيني روح اصعد على شغلي نك قليدي شغلي وما هو ياك قليدي شغلي والله الرزمه تفضيوني قداش هذا سنه راح تقدش اي قدش قلي قدش ثورة ولي كتشيني دي روح نرداكي ولي ما الا كي راه غتقدش راح تعود على شغلي زعما تفضيوني خدم سنه راح تخدم عقلي خدم غات 5 يسكوس انا يقدش غير يخدم يتقال راح تخدم وتسكر اول سعيد دراش جاي تورر ذاك الشيره دابا خا كن دارزان طاق دايل دراش اياكي ربي يقصد رشتاقي ابدا يقصد النظام معنى عقد الزواج من مقاصده المتعه بين الزوجين ولا حياء في العلم وربي سبحانه يناد اتفكم المهور سكات النشرح اتفكم المهور سكات النشرح سكات السسنط سكات السسن الطروز سينا تفكض المهور فما استمتعتم به الى اجل مسمى الى اجل معلوم ثيلاوين ثيدو كنت النشرح مفكتس انت صور دين سنت ثيلاوين وكود النشرح ذيني فت النشرح ضيدس شو تعمم ثاقين يتفرض تسنو الفضل السعيد بوزرين تعمم توتشيث تساكن تساكن توارقاز دي الدين كينون وقبل هذه النشرح ما الا ذاكي ولا قلنا ديال القران كاين كيف تمسلي تسكدي في الدين السورار فلانا ذاكي صوص مضري كي قال ثيلاوين ثيدو كنت نشرح مزين يفت نشرح ضيد يا دوز قرد قزطاس ذاين اشو تعمم تعرف في كاع نشرح تعمم ثيو كد فلاس من هنا فآتوهن أجورهن فريضة. أشو يقصد كلمة الأجور؟ معناه الصداق تمام. سي فو تتخلص لو بري tu mis d'accord pour tel prix تصير avec les positions تخلص في الناس تخاطر دي بونus يا دي بلوس يا دي تروك تخلص تمسفهم تني طوط نايق 110 120 120 la complète il cochir donc 120 donc ارتقرا الا قد تفكر 120 سكات نشرح قد تفكر 120 هكا كيداك تزرد سعيد بوجي لي بريد نغار ولا داك الفنادق كل شيء نيزنن واش شحال تخلي يصل المهور ينادر ربي الله يثايض وآتوا النساء صدقاتهن نحلة خطر النساء ماشي العاهرات اذا قيس مسرقه في العاهرات هنا قيس مسرقه في النساء في الحرائر ما الا دا قيس مسرقه في ملك اليمين ثيلاوين ثيدو كنت نشرح ما السيد بوزيد في كذا غخسار استحضارها أجورهن فريضة. أشو يقصد كلمة الأجور؟ معناه الصداق تمام. ينادر ربي الله يثايض إلى وآتوا السنوق قبيلي ثوكشي تمام تسقارين نشرح ورقاز كي يخدمني قبيليين سقات نشرح سي الليس الفرج قليس السينا غادي تحضر بابا السينا دي بابا شحال اني غسا اكيد بغيت السما كيف غتساعد دي كداب وتوفي ضغط تستحضر السيماني وتزمير راه غتديني ذاك الني غادي تمزور تديني شويه لا انا شويه اللي تواخذ ماشي يخدم واحد كل مدوكاليس هادي صافي النظام دي بونز ارغيومون دور صغير كان كيعطي الشبح حضر كيعطي دار قاضي غير تصاوض القرقاع ولاش انت با فورمي مير تحضر اللي تحضر الازهر هاد فورمي سينا غاتسين امكان تستخدم النحو كل الصرف الشداد الشدان الهمزات الهمزه الضمات الضمه
نساء صادقاتهن نحلة، خاطر ربي الصدق اسمه الصدق تعممت، اسمه الصدق، اسمه المهر، اسمه الأجر، اسمه الفريضة، أطاس قسمون إسعى مثلا داك يسان سنوياض. ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. ثمطو ثاقي ما تجيك تعممت معليش العاهرة يا جماعة العاهرة ما إلا كيقول ما إلا كي خمطة أشتيني mais vraiment vraiment il n'y a pas qu'un homme en toi il doit y avoir 30 ou 40 comme Momo على أشتيني mais c'est فرحة allez c'est والتي كنت نظن gratuit هي الدين الرب وتستحضر انا السيد بويزري العار هادشي تشبح العار داكي اسكيك لا بروستيتيسيون لا بروستيتيس الصدق اسمه المهر اسمه الأجر اسمه الفريضة أطاس قسمون إسعى مثلا داك يسان سنوياض. ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. ثمطو ثاقي ما تجيك تعممت معليش هذا ثمثل أرجز مريغ ثمطوث تعممت إلى قد سيفك. واو tu excelles Saïd Bouzrine de la bêtise mais vraiment tu excelles اشو كلشي بنغف امني كلشي الكيزاري ثم غالي بوش نسولي سوالا ما باش تستحين سواني لندي القران السنه ثنا شويه لندي القران السنه الفروج سوا شويه نشرحم فكت ايفا فيسيلا لا ساسور دينس ورث اللي توزمه في اللون دكوين غاف تمسفهمه مسكت موافق غاف السومه بواد بولون تعالى اثن وني ذا تيلاوين دي بواد بولون تيدو كنت نشرحم فكتاس انت صور دين سنت ورث اللي توزمه في اللون دكوين غاف تمسفهمه مسكت موافق دفير تجرا صدق بولون العاطم ثاني ذا يورك راك تدغر غدا نتورا ناك تسوي نوضر نين بدك تدير غالت ثاني ذا يعني ثاني يورا شوف حال معذور اللي ما شوف كان فوش في حالي يقول تسوي ضهي ضغط سيل بعيد اشو مي شوف حالنا فوزك زاوي قيناره اكي قار ثيلاوي ثيد وكود ثن شراحم دي بولون داكي لابورت دوفين ما تفضل لابورت دوفين هاكي داك السهره فير 92 هاكي قارف كتاس انت صور دين سنت ورث اللي تزمع في اللون ذكوين غاف تمسفهام سيكت موافق دفير التجاره تينومي يدزين اللي ضرع ولكن داس فيرو ولكن كيف راكو دارون دي شونسونيت تيموريستيك هارو الدم هاهم تيلاوين ثيدو كنت نشرح مدي بواد بولون فكتاس انت صور دين سان تورث اللي توزمه في اللون دكوين غاف تمسفهم مسكت موافق مدفير التجاره تينومي دزين اللي ضرع صدق بولون العظيم سعيد بوزدين غاصوال غورك صدق ولكن ماشي شرط تيفكاسني إزمات تيفك من بعد سكاس من بعد 20 سنة من بعد 50 سنة خاصك زكا غاتي شكاع بار فوا جو نو سي كيل فوا سعيد بوزدين داوود داوت مزلين بار فوا اونجيليك ديزريغ ساتانيك ديابوليك معليش الفقهاء شو دنان إنا كتيديفك عند أقرب الأجال لا الفقهاء أنك هذه المسألة مسألة النكاح المتعة مثل مسألة الآذان القبلة والساقة الفقهاء سوف نريخ فيس وبيع ثم نسخ وبيع ثم نكح وبيع ثم نكح نكح ثم أو نسخ نكح ثم نسخ نكح ثم نسخ نكح ثم نسخ تروح هكذا نكح تروح هكذا نسخ يا الناس ولا سكيموت تروح هكذا النكاح السيد بوزرين لم يعلم أحد لم يسمع بين الطلاق البائن أو الوفاة السوس ربي سبحانه يقول مولي فكار تاع مامث منذ 30 سنة سيدي شكا سيدك سيدي فكار سيدي جبراين سيدي وين زواجيس معليش مادام ثمطوث تظلي فارا ولكن مريم ثوركازاكين ثمطوثيس اتساوي ثاع مامثيس مامس فهم ثاع مامث 10 مليون قبل افضل تريكا بورغازيس اتساوي ثاع مامثيس 10 مليون
أم بعد أتساوي تريكايس إذا غير ما يفريس الطلاق البائن ماشي الطلاق الرجعي الطلاق البائن يفريس ورقازاكي إذا غاستيني أيا رقازين كتفريضيين ولكن أكيد السم كثير باللي تسلس غاك ثامامث أويد كيد ثاع أطلع بيهم ما جيت نكحط طرويض وتشجورا هذا لا الآيات يا دين الرب يثور اللي مرد أسن كمل كان كيك وسط يثور غامبي يثور غامبي أكثر مطلوب أويد علي اطلع بيهم مش عليك السنه ماني كنستهزا يا اثقال ليكونومي اويت اني غير لقيت تفكر ولا تمثل تاع ما مثلني توتشيتني لا تستمتع ترويط ولا تستمتع نقول فيه غالب بالك سعيد بوزيري غادي يعطيني باللي هكا شاك كو سون بري كوا شاك فوا يفو دوموندي لو بري مادام شحال الساعه ايه ورزقني سعيد بوزري تسوينا دي كارنتي كثي وينك سقرو ماشي ذاك قرو ولا تكثي وينك انت غير تدي تشرن سقرو ايش التفاسير يقول قبائليه الساقه اخر لي مريقين التفاسير القرطبي نغن ابن كثير نغن الطبري العلماء القران في ذين يقفلوا سكسوت اسمي نتسايد في قبائليت اكن يبغى الخطريس اذا نتسايد دي قال لك تكتي وينك سقرو باللي تولا غادا تفهم راسك مسلاينيس باللي زي غايكي عندنا كل الزيغ ميدي بدواسن لكو البتيكو زيغ كيف فهم راسك مسلاينيس زيغ استنضي اماد عندنا قصة سيني كورسو وزكا اكتي شو تسمع هذاك ودنت خالي كروكيت تسكا ما دابا اماني باش ما غيقول ودنت خالي كروكيت عندنا قصة اكتي شو إن خير تاوذكي لي كروكيت اون اتون اون بو اتوندر مازال يلون ريست انكور يا دين الرب سيد بوجري التفاسير باللغه القبائليه قرضت مطوديك شحال مدام الساعه لكن اكيد السم كثير باللي تسلس غاك ثامام اويد كيد ثاع اويد مش الشرع تاع ما مثلي الصوره تمطدو جيت كذا بون إما سمحيت هذا الآيات النات ولا جناح عليكم فيما ترضيتم به الطرطار من قيمة البوصور طز الطرطار ذاك شتا كاميونيتي نيغا ها هدا داس ندير اخر مغين لي فريزون ديال سعيد بوجدي ولا كاميونيتي نيغا تنوض الا كانت تجدغن تشوف كاميونيتي اونتي شوي كان صغير شويه لا ندينا فاهمه بلي كريتك بابا رزو داخل بعد الفريضة إذا قد زرد باللي المهراقيس وزاليسي لا قذيلي ولكن ما سمحيث نتاث ماشي فافاس هذا ولاش فافاس دينا ثلاثين تسوي فافاس بوات بونون إلا واش بيتو في الدين تخدم تقرا ديك عارفة ما غادي كيسي بابا ورصري تراك يعني انا بريدو سين غير تاخذ مال دي سمعت بعض الليفر جي ليفر هنا كيقول لي انا وين السين راه باد بولون وين نروح على يخدم هنا فوتينغ اشو تفضل باباس دينا باباس يخدم من ضرباتور ورصري غير واش اللي غير شويه سلي صغور كاس السيد بوزيري ولاش باباس شكرا اني باباس نستهينا دي فوا نخدم الفاتحه هاد السرسني ذريمن مورش الجرا اطس ذريمن سفلان طابله سفلان الميده فافاس نتقشيشت ذا زعما يستحى زعما ولا يحمل لي ذريمن يحمل ذريمن هادي الدم 10000 زعما الدماين اللي انا كنت ساكواد لا حرج علي شيخنا الجماعه كيوصي شافيث باش الشعف نو قال سرسني ذريمن طاس يجد 15 مليون 20 مليون ارفد هو شيخ الجماعه يصور ديالو تكرفوز ارفد خاطر اللي ما نتسد وفيت انت
سيما ترفد صواطاس انسان غادي يوين غطاس انسان غادي يشعرو فوسيس وتيغلق راه فوسيس وري الصواد راه غتيغلق قال لكم شاني غاستر داك نسى فوسيس وري الصواد راه غادي يسمى يضو ذانيس على الدم كله يسعو مور الشيخ لابولس عليك زعما ذاك الاب يرفد 10000 زعما 10000 ويقول 10000 نعطيها الكرواسون روج ياه يتصدقها نعطيها الفقراء، هذا لا يجوز. ما تصدقش ماشي نتاعك نتاع بنتك. هي اللي تخدم في الكاميونات سعيد بوزيري تيلا وين تيدو كنت نشراح مفكتاس انت صوردي نسنتور اللي توزمه في اللون دقويك دقوين اين تمس فهم مسك موافق مذفير تجرا رفد السعيد بوزيري رفد. قالوا ربي سبحانه دينا لا يجوز الاب باش يتصدق بالمهر نتاع بنته الا برضاها. اذا كان وكلاته في كاس بروكيراسيون ثم يا سبب صدقيتن ولا شغل هذا فيما تراضيتم به. تا كاميونيت نتسع ثم كان البلاسمون نتسع سيتي خلص لي بريفيون نتسع لي كوشونيري نتسع لي سميتها كل الفيتيشيزم اللي سعيد وجه نتسع كي انفيستي لي كولور روز يقول لي كوسان لا برودري لا رافينري دخلت كاميونيت هذا زي كي انفيستي لي مويان de protection, tout ce qui est chaussettes, on est là, c'est elle qui a investi. Maurice, الحقيس ماشي دفافاس كنان إذا نتسات مسكين كنان غاف لازيس. هذه الفريضة إن الله كان عليما حكيما. يزرع عليما بشؤون يزرع تيجي كوي دوان في البول يزرع الله لا تدي شوالي. تصف النظر تصف سي فوايور تصف سي لا سيكتني اللي فوايور سعيد بوزيري صحاب قرايج تصف تمثلت يفرند فير شجره السوق يفرند فير شجره سينو ميت الزين اللي درا تصف كان الله يتقرايج ست شجره النظام هذني غارثني دي تروحوا يزرع عالم باوي عالم والله سكري لا نزرع هذه حكيم في شرعه يسعى العلم يزرع كل شيء وذا ياكل التشريعات غادي يفكا الزرفي غادي يفكا ثيريسي غادي يفكا يسعى لك الحكمه. ومن لم يستطع منكم طولا ان ينكح المحصنات المؤمنات فمن ما ملكت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات. باللي ونون زميره شو تقولون زميره ثيلا وين شاي ينكح ونون زميره غادي ينكح ثيلا وين شاي ينكح وفهم غير ياكل التشريعات غادي يفكا الزرفي غادي يفكا ثيريسي غادي يفكا يسعى لك الحكمه. ومن لم يستطع منكم طولا ان ينكح المحصنات المؤمنات فمن ما ملكت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات. تلقي باختصار ولو الزميره غادي يجوج يوث حره ذي الوقت الني اش يخدم يوث الحره ذي الوقت الني اش يخدم نحن تمثلات لنا في لا ميثودولوجي غلق المنابع ثيرك وان يسكو ثيرك وبوكلان ثم ما الا يون ويزمير انا غادي يزوج ياكل الحرائر اكو تي كذا صوت زمزم سوق قارون ما دي غرزان اش راه يخدم يجوز باش ديال تكليث قالك تسنو الفض يوم التشريع هذا ما ينوت التشريع سيدنا محمد الزواج بملك اليمين لا يسمى زواج ولاش هي قلت وفد راه قلت وسنا راه ياكين محمد يزوج لك ماريا القبطيه ولاش هو الصغارثن ولاش هو يمشحني يضوزان ولاش ولكن يتمثل أتيلي محصنة مؤمنة مؤمنة معناته من ربي محصنة إلا قتيلي ساعات رفقة ساعة الأخلاق قتيلي عفيفة من بعد تكليتي توربان وتستحي مرسي منون 2025 تسكدي في مكاري مثلا تسكدي في مكاري مثلا ماشي يوث سوثا يقغر انت عرفت
اشحال تسوت ويناكي غرا نك تعرف زرنك واش تقرت ولا نسن كتا سعيد بوزيري تفكيض الفغي ايمانيك غادي تخدم التفاسير يشبان وكاكي ذاك زر بلي لو ريسبي ولا ذا القدر وتجمال يمدانا سوك اللي خاكات اللي خدا سعيد بوزيري اش عارف فهمها سكوياكي هاد فهمها كان بلي ذا زال ذا القدر ورثي راه اما الشيا كينيك قريش تاكي تفضل تردايلك اما يمدن اذا قد يسلن وتستحي راه وتسوق على ود ميك زكوا ثنود ميك ورا مثليمت اللي ملك يوثي ومدن سجن ويسوذم ور 19 عاد قرض ور 19 قدرت اذا من عاد قرض ولاش و 19 اذا من بوذم اثن انا ماشي سوا غورك سعيد بوزيد هنا ينسلم لك ذاكي ولاش تشغلنا لود مونس ندي زكا ونستحي مارس العاره المحصنات المؤمنات فمما ملكت ايمانكم فتياتكم المؤمنات فتياتكم المؤمنات وكذت فلاس تسيلي مؤمنه وتسيلي عفيفه تسعى النفس على الحرمه والله اعلم بايمانكم ما انت ربي ذاكي ما كدار العلماء التفسير هنا كيف غادي ربي سبحانه علينا بالظاهر والله يتولى السرائر مش مقل كان عندي فانا او عندي ظهرا ولكن السر سوى ربي يعلمن سوى ربي يزران ايوي الظاهر والباطن يعني غاسي بوزي القران كينون الا ديك الظاهر الا ديك الباطن كون ويتو فهمي من نون سوايا كي الظاهر كود الباطن كي سوايني فانا كود ويني فرن تكسمك ني داوني هو الشاي هو ياون تون في كاون توخشي داون تون في سعيد بوزري عندنا الديل كاستا ثمثنيه بلنو كذا يبغانا المسلاين افيكي كنت يتوافدرن ماشي فاين نظام مذاوين ثقمات يونان مذاوين ثقمات يونان يما استتسفن ثقل تاكيد السوحاش أمد شمثي قاذ النظام سوى ما حوذرن العراش عندك ثلانتيلي انسو فيسكا زول الخير هي هو السلم كي تسالي انسو فيسكا زول كشتيني اكش تقرزض عقلي شويه كان لاباس تنميرتي تصايقود وداك تسلي غارا نكد عن ولا نكد ودفن غارا تقرزض وسنه كيكو عدان نشد حكايه هكا كي سميتي وين لها تنميرتي وقيلا كور يثقيم شحال لا ولا بضاره وقوره شو كي قيمه شويه طويل قيمه مثي ذاك تفقد ذاك يسيقار وينثني يكتشينا مكي تسيلي بازار كتشينا مكي تسيلي وريا غواره شويه كان ما يجمع مليار وثنمير ثايا هو سي تري جونتي هذا اللي ذاك السلام ما كاين الان تنمير سي تري جونتي هذا هو سيرت كايني غاف ذيك كرسان شحال يكون يسلي يظل اللي غتحس غالي يكسب يروح يكزمني سيدي يظل شي نواسن وين ثوالات كيكي
لا خاطر ستوقث سوق لا فيديو نسايد بوزيري سي يوتيوب ديكو صافي دويني ذا قبل دويني ذو غور وي دويني ذو غور ماشي ذا السينيالمون. نو با دي تو دو قاعد تناقشوا نص القاضي يفكنا خسار شاكيني نخدم كنا كيساعد الحال خدميت هذا انا خدمينو من نزمر اقنع ذاكي مازال انا لا يضل لي غاسا غادي دي غازكا هاد خدمة ضاينو موريس ميريونا ياك هو غينو رخدم يوان قرا كتا ميرتا فودي كرسن مالا مانا كان يثنيس الكذب يتساعدين ولا ضد يوضن داكني يثوارث مسلتني كان هذي جلب هذي روح عندك النظم ثوال ضم كيس عديت العار اسكيك محمد هو ذي فوحانا أدياوض كان لو باساج ني غور كتشيني لي بروبليماتيك كي نتا غادي روح هذه داكيني لا حرج توقرت أولا لا حرج لكن لا حرج غادي يجلب ولا شهور ولا شهور ولا شو غيليف يتواكيس وها منهم بعد سنية فغمارة ثانية كتشينا كيكيون استقبايليت سوا والني ولمن استخدم لا تراديكسيون ليترال مرنا ديفان يتفان ما تدنا استقبايليت ايفان يتوفسر تحوج ضد التفاسير مثل نيض كان استقبايليت يتوفسر يساغيونهم داك اللي وقراك ماشي من استقبايليت هادي فرج ربي تما غادي فيك الفرج نغداش تراوينا ذا النظام ولا دير سلهضور هكا كل يغتك اللي خدمة راه إلا والني لليكسيك نور تسين ضارة نتما تروح ضد مقلوب ديال الديكسيونير نطارب ستافض لا جاي استحلال الفروج نيثني غام يخدمان ما راه يلي تمثلت ساديثا ثول ميثن أثديني نستقبايليت ما راه يلي أولا ني لا ويزمير راه ثديني استقبايليت ثيج كان كنيس تعرف أثديني ومن بعد يمذن فهمنا راه غادا ذي روح سيت انت عندك نيثي ساد الحال اديني اول نستقبايلي ذاكيني النيف كينا كيف باسي ماس ثواش ولتيس يزمر ما ميثك والسخدم من نيولوجيزم كنت انت مازيغت لما عندك ني وريزميرارا نعمل شد توهم وديس اثيج كان كلي استعرف كتقيم الداغيول وتفهم ضارا انا سعيد بوزيري نولد سيد يزكلي ستاكو صورة الأحزاب 50 51 52 أما كنت تشوف دار رايكو يسور فاستي يرى التعريف أما كنت تشوف دار أمسكي استمتعت ماكي ماشي كيف تديني استعرف ساكن هذه جلب هذه روحها كاين مما راه تديني استقبايلي ذا شو تازغ ذا النظام تنشرح الفرج تمطوس ولا هذا ذواكية كل سياق كالخن توصفهم هذا ثنكوني نكشم ولا كل نغرات شيط نتعرف أمك كالخن ذي السازية مسياك ذي الستية مسياك ذي سندني ضوال استعرف ذا ولا ربي غدا يناي تنمير ثالنتي ذي قلا ولا ذاك الشيء هو عشيني غافو ذي كرزن ميال ثيكلت ولا ذاك الشيء كيف سير ماك سويني الان تنمير سير مغطات الفار هذا غنتو غالب عقلي ذاكي كراون عقلي ذاكي كراون خرصهم يبوا سي سمانة وباش كي بزاف هذيك ولا قيمة هكا الويكاند سادة على الويكاند دوك يحس صغيرة خاص هي شوية أول كي خاص يد ساون تنمير ثالنتي تنمير تكشيني خاص ولا ذاك الشيء نور تخصص تنمير بيه هنا ارتيكل أو تاخذني يدك ثلويث تنمير انسو فيسك الزول يزم انسو فيسك الزول كرزا ايش تكرزا ديزم كواوال ديزم توزارت ديزم تقبايلي تنمير ولا كونوي يميل لي غير ولا كونوي كيف سيسول écoute c'est pas pour te jeter des fleurs c'est الحق يعني c'est la manière d'exprimer الحق c'est la manière parce que là il va الحق تنسكي il peut pas s'exprimer مكي دي سوفا مكي دي فكين ميزال داك دينا انا خاطر الحق سبقين تسقبي لي ستار سترومي dans toutes les langues أكنيلا
خاطي الجزائر ديالي سماك تسلا شرها مليح فرحة مليح. جو سون ذاك ديالها خاطر un réconfort intérieur tu peux pas t'imaginer. قال غازم ماشي مي ماشي تنقولها. مي ماشي مي اكدينا ماشي مي يقوى صوض الاخبار صوض تيدت ذاك دينا انا خاطر المثل العشي الفاس صوض تيدت الفاس العشي صوض. Ça veut dire tu utilises les mots القبائل قلنا باسكو تشيني وبغينا القبائل وزرينا بلي هو ياكي il est en train de sacrifier il est en train de faire des efforts باش يكون يتساكن القبائل. أين وندي قراكو قوال أياكي إسلامك فما استمتعتم به منهن فأتوهن أجورهن. Il l'a traduit littéralement يرنا زي ونديني القبائلي تندين إسحانكني أكي هو ياكين il fait des efforts القبائل ديالنا ربي ثوان أكويزاد باش يكون يدي ساكوي يرنا هو ياكين il vous a rien imposé. وكون يدير طفل ماشي محمد يسرساو السيف لاكينا ونتشهد من هذيك سمعها قرايلون ذوار راولون ذوات لاوي نو يناول أسال الآية ياكي كي وانت تستعرف يتجاولي تيدير لك نستعرف يساعدها وانت يسفهمها وانت تستقبالي موثو من مرة لا تراديكسيون تفسير الاستقبالي توالي تفسير ابن كثير تفسير ابن جرير الطبري تفسير البغاوي او كل تفاسير تفهم اللي دينا كوكاوا ويسكي الدبارة ديس ويسكي الدبارة دونك ظلعار ثورة السوجي كوكاوا كواساكي لقد فهم القبائل بلي ظلعار شحال يجوز ندير اشقيرة وناز ندميلا والصحارى سميت لا تراديكسيون كيز تخدم مع القبائليت هي خدمات سميت لا كوريكسيون هذاك قال انا ولاش فلاس هذه سين غاكو ذيك وشقه خاطي تي فور يا كوا تي فور خاطي ماشي ناك دونك اون فوا سي با بور جوتي دي فلور كوا ياكي يشقر ويكون يفو ديفي يمكن قلي غير تعرف غير الايه ياكي غير التفاسير اللي دينا كوا قبالي ذيني لان الله لاتر وين يبغاو تيدي شباحيتو وما استمتعتم به منهن فاتوهن اجورهن. الاستمتاع يتسمى رفع الارجل ابري دياس داس لاباي الزواج نو الزواج المهري نزوارو الى قيل قد تفكوي مع القبايل الاسلام كي فرق غير تلاوين في مطوط تاع حريه ثلاث مطوط تكليف دايكي وانت هضروا كوات ثاني كذا يخدم المجهود يبغى يكون يدي ساكوي اخوي ساد اخوي ديما نوان باسكو انت ماشي انت ولدي تفهمنا كاينه انت ولدي فيك ليدي ولدي فيك اون ايدي ولدي فيك ان بوان كون وي لي ديني فوق كي سوا ان ديكليك الا قد سام ديكليك دينا ربي نشاكل ديكليك هاك باين نكوني نورمالمون نتوكل اختيك ونتوكل اخر مرفي ولي سعيد بويزيري شو دي شكر سي قال لاني يسماون عزيز غلاين انوا يسماون عزيز غلاين وقاعد يخدم الفتوحات الخير الفتوحات الاسلاميه انوي عق اكد بن باطار افخ ولدي يا اخي لا فوتوينو زعما ولا صيغه ولا فوتوينو دو بروفيل الفتوحات الاسلاميه وين يسنن دي غار لي ديسان ولا في لي كاريكاتير تفهم الفتوحات الاسلاميه تخدم باش كي دينا كوكاوا تخدم يسافي النساء و دونك ديك ما ديني ما كديني باللي هو يجي هضره ديو كذا ديسلد هو يجي ماشي ذا جهالي تجهل ماشي ذا الدرويش الدرويش هو يجي تحارب في مسليتيس تحارب في لاصليس باسكو لو سول دونجي كي مي اون كوز لا كولتورنا تجديدنا لاصلنا إزوراننا لا ريليجيون. Il a bien ciblé le problème de notre culture. Zawagi qui représente. Et alors le problème qui sera المشكل دينا كي سي كيداوي وندي كيما كيداوي وندمي كيداوي وندير لي اش تيدار نتاع داوي الا قد تفهم القبايل
كيف لهنا ثورة كاوين لي زيكول كوراني كاكي مشينا تلقى قبيله ذكر قبيله صدار جديك وهنا كاين كرجال قاينو حربة فلوس وحربة هذا وين نميك هذا وين اللي كيصغر القران هذا صغور كيسحب باش يدي فما لابري وين دا اللي كلمه ثورود ثروي داير صافي دير لاصلي كيزوراني داين توك زمان الشيمي سيدت باسكو كان خاطر هو سي سا يعني باسكو قلنا الاسلام كي يبو زابطا كيكون يوث راه عباد مثوان ميم تلولم دا كون يوث هذه يوث ايفابات هذه يوث تجديد سوا شو الثروه هذا ذيك ساعات إلا تيد معطوبة رحمة ربي سيرفيس إرساليس يعزاون توزاسو ديالك ميرسي كوا ميرسي يا عزيز تلميذ انزو تلميذ كشيني سوا قدار نسيوض مثل لما كل دي تتقرم داك كيما نون سوا قدار نسيوض اللي توافق دينا دي فرو الحب غفاليم دو فلامينغو ازول انا شوفيسك ازول كشيني صافا كثير اقلا غندقيرات نخدمت زمرت السلامه نسيوض بيان سير تصوت الظاهر تصوت اشنو هكذا ثورة انا مازاليت باسكو نكوني زيك جال وفات سي انتر حرام تحضر على لا جونكيرا باللي ولا قاصح على جونكار وي اشو ديال الاسلام يتوتوريز تروح على جونكار لا جونكار ديوت تمديت لا فرونت يقال فرنسا ديال الاسباني الناس حرام باسكو انا فينالمون سي توجور اون فيغور هناك دو فلامينغو هذه ناقص سافون وايت الليض إلا زهيرة هذه غورك وي ايفيكتيفمون بازي ما تبغيض ما إلا تلا اون ار دو روبو حبس غالد فوالا يجرس ميرسي تنميرت دونك وي ديال الفيرسياكي تمسلاي غاف لا بروستيتيسيون ماشي غاف فاين نظن محمد يستخدم اياكي يستخدم ثماد نتسعه مادي مدوكالي ساكن يورسو بركان غافو شبحان اشو سعيد بويزيري نغي نسلمن بوساكي اتفهموا كان باللي استحان سواياكي سعيد بويزيري تيصوتن اديني باللي ولا شاياكي نعم شي كيكواتي تشبيحه كلي ازرت كان باللي استحان سوينا كان يخدم محمد سوينا كن يورن دي كتاب تاكينس ولا يمكن دي توافد درس قبايلي ارزاي يقفح يشمث ما الا محمد قرايشيت ورسا شو يوقف حنا الغارصن يشمث نو اي العاره اي نتوالي نكون استمتي قبايليت نتوالي ذسك نتوالي ديك ساسكات اسكاك وداس نزميرارا نثني غارصن توالنت ذا ما يغنو كيلك شوز دوردينير ذا ما يغنو ثولي ديدنا ثفث الزول ثفث هذه ثفث تستوفرنا وزرارة ثوليد ولاش فلاس واش قا ثن طونطون يصوتد طونطون الزول azul خالد النفا azul يا جوا انكني غدا لي كايا واش قرا شني بغا تعطيني كاكل بلان تاعي باسكو سنة البروميير سياك سنة التروازيام لو ساتيام لو تيزيام الميلا ساكية تبني كان في الريبوبليكية واش بغا كتسليف ولا تشيني تبغى تولي ساكي تصاد يعني مصحال انا غامي ورسالة شو يجا محمد ذوفير اسكري لاني يسبقني سيدي محمد خلا ولا سموموح ولا سقوي دار واو هاشو ذاك خسارة كايا وا هاكي الفرية ولا ذي الحوم غادي يهدر واحد وين كي الفرية غادي يبخل وين يبغى ندير سبحان ماشي كان تيزت سبحان يتعدى ذاك اللي تيزت كشيني الظن قبيلين شو يلان زين سبحان من شو غير كشيني استنيك صاتعاش وين كي الفرية غادي يبخل
إلها إمي إكسترا تيرست ما Bien sûr, يا واو. تعرف البروميي سيكل ميلا ساكيني غاسبيد بلا تقول لك شنو يديروا له. يورا كويس وفد يورا سوبر كان عارفوش بحال يا وما بحانينو زولا طونطون صافا نزير الله ستوفا ما كيديني نحمل راك سدع زرير هكا حمل وين ربي انا وين يعني يكسلاني وين يتمسلايض ويفهم لا ذا شو يقول ثمور تقبايليت امني هيا هو امني يروحني يعني يحليك يروح على الطبيب تدي زو ابرا كاينين هو فينالمون طبات يقول صحان على ولاش ذا شو يتجي هذا ثنيض يعني قد شريون لا خاطر تزرع زين تزرع إلا قدنيني زين فوالا ويمنزن سكيت فرل كرا غير ساكين ود الهنا الهند كنت كني كل ليدونتيتي مشي كني كل ديمقراطي واقي استهزن ديكس نتساني ود يوفان ساكين قد زوير سيتاكي كل تقبتي ناكي كل يحشكل حيرورن هذا كاين الكونسير هو هذا كاين الكونسير كمل اوليك يونا من الدكتور سعدي مثلا تصدر ثغور يبض اللي ما مشي لا يتوحمل مشي لا يسوى زاليس اللي ما يقديش دي الشغلاكي ماشي داس ديك ماشي فرا الشغل يسديكني انت شوف غاد ديني غير هو يعني اخسر كيني دا يغن انسى غيديك à partir de quelle époque exactement c'est 2001 c'est 2001 les événements اللي يديران دي 2001 سي المثل والناس رمات 2001 فوالا طرق يفوا عفرني قارن سكيميرني وكذا عذاوناكي توذرتي سيدي وهنا غارنا السني اذا سبدلن اثم كحلت ثايت يفدا وياكي سي كو ا بارتير دو مومون يعني خذ من دي ريفورم خذ من دي لوا خذ من دي ماشين تيروك ريان كو بور فيزي لو كابيل اي لا فام كابيل قبيليد وقوات قبيليد مقل كان ياكي قداش سور فيه كان ميث لونسيد بوغاراتوس دكوياكي ولاد سميتو ولاد لي بروغرام لاميليوراسيون دي بروغرام تي في تو دي نوفيل شين سي 2001 ذاك نولفات لا 1 لا 2 لا 3 لا 4 راديوات سي 2001 ذاك نولفات كورا راديوات سي 2001 ذاك كويس يتوكسن يزرفان سواطاسي لا بريس اني دايره لو جورنال محمد بن تشيكو اليو لو ماتان لو جورنال لو ماتان دونك تفهم كان سي لي زيفينمون 2001 الا كرا فهمن ذا شنو نيجان فدل الناس يثم كحلت ثايت سور فيكس ماك ولا تنغورك كي يعود كيما نعرفوا وليك يعني جو مي سوفيان تري بيان دو سيت ايبوك بنشيكو سي لو ديريكتور دو جورنال لو ماتان ومعروف مسكين عذبنت يعني يتزرعوني على الحبس تورتورينت دايور يعني ثولا بار لا سويت لي اكزيلي en Europe, en France. C'est le seul journal iranien qui soutient la Kabylie de l'Ouaqtania, qui a soutenu le mouvement l'Arrache. Mais ما سجينا يا هو اسكي يعني امانوغا الموفمون العراش اسكي لقى يعني ثم تقبل تسجينا تضيف البيلون مثلا يعني اتونتو تخيلك طونطو وي تخاركي وين سي 2001 ذاك السار داين بودا ولا سي 2001 غير ذاكي تخيلك غادي نصيلي ذاك يروح داغني غتزرد الغور عليا وين كاين فرنادي مخال كاين زريغ ما صرا كتفزع التيلي اللي كان عاوز يستقسيني كتمير ميدي يبدا ويا كان اللي غاك ناكسي 2001 سكوينا كنا كنت ضران اونطر الموت الوناس اكو سندك نطبضار توفغني بافار ذينا فهمن كرا فهمن ولا انت زمرت يلان ولا انت زمرت يلان دارسي مدناكي اميك اثن تحبسط ماشي اذا انا تحبسط شحال يقيس نحبس نسكو سميت فرا الكران يكتو واحد بس وقبيلي يكتو واحد بس قبيليت يقيس ديك قبيليت ديك انت قبيليت تروزون كاثن حبسن سوسوفن رقمن شماثن وسقيمه ذا ماينوت الور ولا ذنيتني سور في الصوضي دونك سي 2001 انك كنت يظهر لي زيفيرمون فهمن باللي وكذا كيزمرن
زمرنا دار ميم زنيد ولا ما إلا قيمة كاكي ذا شو ذا شي تساوي ثورة غاثن نحبسيثان مازال يتنذفغن نغاثن مازال أتسلال أتسيلين نسوس فيثن رقميثن شمتيثن حقريثن عقناسن زيغ مازال أتسيلين ثورة سي كوا لا سوليسيون فرابل كود ويكا ذاكي ذا شو علي وش نتير بو عبد الله سعيد بوزيرين بو علام جوهرين دحمان صدقين الشيخ حامر ايوا ثورة كاين هاد كمل في مسلايلك يعني سوازن نسن كاين جو ريكوني فريمون القديش لك ايوا كيديني جو ميرسي توجور تسرع كاجبيل ندفغو مسلايا يتسوي سنميرتي يكون سنميرتي يتسوي سوا ما كاين هذا الديكسيونير اما كاين انسيكليبيدي فهما كاين ايوا سي ان ديكسيونير ما تبغى تستزرب ذا شو لا ريليجيون اي ندير نشوف راك نغافوش بحال كتي السيوضه ولا شكو اكزاكتومون ذاك هو تسوي هذا الموديل كاينين ولا توالي غوكاد كي تكونتاكتي لي ميديا فرونسي ايوا كاينين خاطر ساكي قداش يلحم الحرزه ياك هو وزمان راه وكاد يعني كيفغانا كيغا فر نسيتات نغا كسنا ازرفنا نغا كسن تقبيليتنا خاطر ثيرا بقبايلي اين اللي جاو قبايلي ماشي داينا ساكينين اري محومدان الساكي توسل قبايلي ثالي شالمونديال دون الموند اونتي سلنا كيسنا اما كي سينا لونيس ديك الصوتي وادي بعزق اكزاكتومون يبعزق النو هي وادي غن الا ريديس لونيس معتوب ذا ريديس الفروض شوف الشيني غنمنعوش الصرف النظام خاطر في الفرض كان قاروني بوزلم تناضل استكيض ثورة اللي مرمى يدين دين جرنا في ذاك نيفوي ثواش لو الناس ثواش كيثير ثواش نفرحات ثواش نمنقلات نيت منقلات ثواش يسميس لي زابرانيس نكون لي شونتورين ساعه ماشي لي زيكريفا خاطر لي زيكريفا شويه نقارن دونك مسلين كوا فايقي نهندي زوار نجار ندافع اما كاين هند الجام داني من زني ظن ولاد نيثني وفهمتني نكون قلق غادي الجران سن يعني نكون نومن سواطس باللي من ساعات تسوي لكن انترنت ساكي ثموسني تنلقى ذوك فوس بومذان ذوكويكي يقلا موسيرم باللي نكون غنسيوض عندك نصوض نار نيثني خاطر نكون ساكي تشنفك غنيثني وسني تشنفكارا هاز كريم بالقسم كذا بان رمضان اللي مرسعان تيك توك هاز اللي دايني ظنا دير كان نشوف غاك ديني غايا هو تولي غا من مقرق ولا نسد عدا ارمي ميدا ساكي صافي ديرو كاين كي نعاش نتواليثن عندنا بالضمام يعني ولا تسيلاوين بونت تاع الحبس يعني دايري قبل على العقل اقبايلي غساكي مي قرنا قبايلي سانسيرمون سور سا كونسيونس لوي ميم الي ريسبونسابل صافي دير اسكي يعني يعجبها سوا نشتاقي يقبلي او تيقبل لا ما يقبلي تديني غشغل تيقبل وتيقبل لا الا قد يبان لي غير ديني تيقبل لا الساكي غيا هو ام كيقلق ان كلوتشو يا كون نشتاقي اتيدي نخصم كان السن على مسلايين صافي دير سي كوا لا سوليسيون ايوا كان في كوالي واضنين لا سوليسيون كان لا سوليسيون شوت محمد ثاقي تينسلم ثاقي الديانه ثاقي كلي الساقي بود وسن ست اتصوا فضحت باللي سوا تيكلاخ سي لارناك نقارن سترومي تيكلاخ تمساري ذاك الخمساري ذاك قلن تنمير تاع طونطون ساقي لا سوليسيون ايطيج نجرجر نشوف فيسك الزول السلام على من اتبع الهدى الهدهود الزول فإذا خطبك الجاهلون فقولوا سلاما سلاما يعني يكونوا أزوليكا وذي لاندير كاست الزول كاين وسعد ديوا كان يقدر نغيون الحديث ازرق على ما الا وند التفيض يون الحديث ينيت عند سيدنا محمد ناس
وبعزتنا بعزة الذي أعزني أن يوجد عباد على وجه الأرض لو أقسموا على الله لأبرهم. فما سافيدير الناس لن يمذنن في القاعة تقال غف ربي يزامبوز ديو. لا ما تصنت الحديث هنا خاطر ماشي الدعاء خاطر ماشي الدعاء خاطر الدعاء يبان. فإذا كسين الناس فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب الدعوة الداعي إذا دعاني. ماشي ذوينا لو يوجدون عباد على وجه الأرض لو أقسموا على الله لأبرهم. فما ça veut dire ils imposent au Dieu s'imposent هنا في ربي. أبري مسنين منهم هذو يا محمد الناس أولياء الله الصالحين اكزاكتومون يسدد ديمانيس انت بلي بريسيزامون ديمانيس يقصد فهما صافي دير هناك تشيني وزغال الذي يوث تقصد يحكون جد حكيتي ديون الامام قفت مع مرثاكنيا تقصد قيوني سميت علبه سميت يبغى يوال زمر كانت يتسجل كل سنه محمد يقرص يا ثعلبه الناس دعوني ربي غيدي في كطسن المال. الناس ولدي قيمة كا خير هاك يقلك تقرزوض وكثرات مرهم ولا تفاضي وبريد ربي تخرك الدعوة نشي. ابري وين يتنسيستي ابري غالي ربي محمد يقول ربي يقول محمد في ربي يفكايز دي وين يفكايز دو المال يمرنا المال كيمير ذي الغمان ذي المال ابري يكون بعد ابري يغالي وين يتخرك ودي تروح راه تزاليت يبغى هذاك في الدين يكون بعد يشمك ذي الشيء تو يكون بعد وما تثعلب فهو كافر. صافي دير ذا الصح ذاكي ثورا غتمرض بلي الحديث هاكي صحا بيسكي محمد يتقال في ربي يقرا سي ربي ثورا كينيا ما حواج غير الحاجه الوقت نينس اسمي قلا محمد هذا زل غرغور سركع غسينا نقول ربي قال سي ربي يدي في كامل يروح وجهت اقلي مازال فوق على البنيه فهاد مبلغ خامي غير دي الفغي دي الفغي ما إلا تسمنا هذا ديني وكود كانت تلاوين نس واش دينا واش دينا يا خاطر واش دينا في حكاين زاد في حكاين كاينين في حكاين كي ثورا ماشي قرناك لي زيستوار ادورمير دو تاع حكاين يسكانين سي فديا انا كاين نحقر باش نقرا وليدي تاع حكاين كاينون ماشي كان سي فدي سكانايت السكانايت دخلوا باش نقوامان يقلاصين امان يجمدن اتكشم داخل قوامان يجمدن يعني تصد حكاين كاينون امين تصنديت مدا والله عرف مين يتصن داخل وقولمي دون ان باسان داخل وقولمي انكرويابل. فوالا تنمرت هيك تنمرت فودي تنمرت يتجنجر فوالا توجور قلا ذاكي نحملتنا لك تسوات رثاي ضيق في كفو ذاكي الى قد سالي خاطر بليجي هلا هذا الواجب كون ذلك كان من جمال بور لو مومون كنتي نقلك تقول دبري سيمرناكي كودي يدير اللوم يتيدي تشبيحا ثاني ميرتيك هيك ثاني ميرتيك سي ان دوفوار بليجي ذلك سي لا موندر دي شوز فهمت الحاجه كان كتمشي طاح نخدم خاطر اسكي دي عارف لكن كاين 1985 كي ساعه 15 سكواسن دات ديجا مع مارتيتو ابري بارتير دو لا راح كني تروح هذا شحال سكواسن قريب 40 سكواسن تمخبطاك ذكوينا ثاقي قريحه كي j'arrive pas à faire ma chose là sincèrement c'est un travail formidable parce que sincèrement بنادم قبايلي لا قبايلي انسان لا الى قد يزرب باللي الشغل كيني ما تصرف ضيا تعطي الغرف لك خاطر هاد الانويدات دونك الشغل كيني عم شوف ثانوريه زعما ثانوريه ثانوريه كي ديون وطن يشمر ثغراسين كتزيزوا ومن بعد ثانوريا ويدي قدشناك ويدي يخدم تزيزوا واستفقنا راه يعرف استفيقظ ديون وطني تاكاي ديريكت يشمر داخل صغارني طوراس تاكاي تزيزوا وسحلفونا راه مساكي ثار ما يوفى كان ثغراس ثني ثنكار
يتفق عليك ما يفا كان ثغرة سنيت نقار دونك كاينين ولا عرفت كاينين اشوف ثارث نوريا وشغلاكي اما يكون غير السنقار شويه اسماكين ثانوريه دي اسم تقبيلي يسعى نظر تقبيلي دي اسم يسعى نظر وي سيت نان فري سي نو سيت اون مالادي دو كي اسمي تقبيلي ثني تاع حريت تقبيلي ثني تاع قرات ثانوريه قبيلي ثني تاع قرات تسقانا كاكيا ذا طان يكث ثوراسين يكث زيزوا دونك مالا تكشمت ثغرس ما تكشمت ثنوريا هاني مثلا غزوش ديال لي كومونتير نيك سي ان بارازيت سي ان بارازيت مي داخلك صغار قلتي لي داخلك صغار واش بعد دابري لي زيبيكيلتور ويدي يقدش ويدي يخدم ويدي جاربين تيجي جوا واش اتفقنا لها فما يعرفش في قض داير قالنا وذاك ثغرستين فوا تكشميت صاي داينا تنقارو حاشا ما الصرغيت كان ديريكت لاني قال الصرغاين باش كنت كونتامينيتار ثغرستين النظام اما دونك سي داش تاكي دونك اكزاكتومون البارازيت تاكي كيف ماكي مثلا رد هنيك ولا مشي ديك شويه تقرب دي تقرب شويه لا ديزيرتيفيكاسيون مشي دي تاز تعرف تاكي تعرفوا تاكي نسن فانا دامبوزين لي دونتيتي نسن سي تو ذا يقلان ماشي ذكر الخير ربي قلا قولوا نسن بغانا كاين زعما الحياه الابديه الجنه تصوحضت تعيش في ذلك خاطر راك قارن دينا غرسنا لنا ذهني وشوني نقارنك ان الموت موتتنا الاولى وما نحن بمعذبين هكا ثاني تنمرتي كاع جاي سيرفيس ثاني ساكن كي غادي سمثني سيدا ساون استقبايلي ثانوريا تيموتي روبان يورد ستروميت لاتين ولا مسنا ستروميت هيك اول ثني ستروميت هاني مثل استقبايلي سيدا ساون ثانوريا ذبعوش يصدغنا صغار يسخسارن ثغراسين تزيزوا اقارن لي كومونتير لانه قاعد يقارن ثانوريا لانه قاعد يقارن وكذا نيد ثم تيغيوانين نيد يقارن ثانوليا لا ثانتي لي يقارن هني غارسن قارن ثولينيا سي جوست سي ان بتيت ديفيرونس دو كوينا اللي طار كان ماشي ميم با ثورة ثاني تواب درد لاكتانيا ثاني تواب درد هذا سنشفو ثانوريا سار ما غادي زوما القمدل هذا سيشفون تنمير ثاني طيش نجرجر تنمير كيما هاد هنا اول مشطح كان كيكي ما ولاش واحد ما ولاش كاس اول وقيتي بس اللي مر لي ميكرونيك معليش فازي هذا طونطون الميكرونيك aussi أزول محمد أزول محمد ولاش بالك أنا وكلي بغينا هاد منطقة هو الغرك إنزو فوالا فهادي هنا كان يتمسات باللي رايني تقارض كذا تيزاس هذا وين القبائل بس هنا راح تغرب شروط المجادله الايه 22 عندي ثقه لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الاخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا اباءكم او اخوانكم او ابناءكم جامو فهم غيد ايجو سو دير لوريجن ايجي سو دير ميم سي اميك بالك شيني تصور بالك شيني في الصراب شي طبعا زينا يدي كرميك بالك يفاق بالك يغرى بالك يكرد لي بوك النظام ماشي لي بوكينيك يسعى لي مويان دو سافوار اسمع ديال في ميكني ميوكيد في الدين تاكي في الدين تاكي الى قد مكرم زعما صرت يا اخي الايق 22 سنه مجادله نو اكزاكتومون ثلاثة عندي الآيات 23 في سورة التوبة يعطيك الصحة دونك شي الباطل الآية سو دير الدين كي ويرص ورا يتمثل
Ça veut dire, il menace les parents de l'Eskeg لهنا هذيك لا بروجينيتور نول هذيك نول انا كتفي اسحق اكثر نول هذا كاين اكثر نول ولا قال انت من مثلا من متى كونوي ذي كفريون اكيد قرا الايه خاطر يقول اكيد قرا الايه سوا انزو تسوى لا رفقوا بثمثن بورا ذي مولن دورا ونسن يعطيك الصبيتين اتشفاو الراوي اتشفاو ضمي اتشفاو لي على جهل نيون اسمه موح يعشن au 7e siècle. C'était un brigand, un connard qui a abusé d'une petite fille de 9 ans et qui a séquestré une tribu qui s'appelait Banu Qurayza et j'en passe. Hein. Et ça veut dire quoi? Cette religion elle est basée sur la peur, sur le terrorisme. Excuse-moi pour le terme, mais terrible. Ça veut dire أشفاض الدين أكلنا سكرتيكي الدين سكر هذا محمد أشفاض الجهنم مي عندش لا كونفيكسيون عندش القناعة بالدين هكي أنا دوني موا دي زارغيومون ماشي دي موناس باسكو لا ريليجيون كاع بازي سور لي موناس ديك ما ندير قبل إلا كتخدم إلا كتنادي أجوايا يتساوي وند الآيات يتساوي وند لي سيتواسيون historiques de l'islam il faut vérifier derrière lui mais أتفهمني دينا الصح سلميرتي كي هو صح سلميرت انزو ذاني قلنا الله ذا وحشي يعني سكري يضرون سلفغيس يورد اللوح المحفوظ للجهل مساري اشو كان ما ديروح يونا لي كومونتير ديرو اسمي ونا اروتا زوزر اسمي ويقرز في مود لا بوب خمي لا بوب سي اسمي ويصحاني قرزن فازي طونطون مالك يفضل دير نوصل غورك كيني الا غايا هو شاد عنه انيت كيني غايا هو امكاديني ثورة كتشيني صبان الدوك يعني تقصد جدا داخل يعني ثقيل عندها جدا حقيقية بيان سور سارة الأذن نعم تاع عليهم التفارط لا تغسكا وكاوي تجلب يعني تجدب يعني ولا من الصومة أي تعقلها راحو نا بوزري الفيلوزوف لو غران فيلوزوف يقبون جيزيان اللي وقتني غنتمس عندنا جمال بن اسماعيل كي هو اش بغا دينير دون تو سا ان ميكي ذا الشيوخ يلاقن يوكني اقبايلي هذه السيوضي بس هذه مسلاي عرفتيت اما كاين نتفرج ساكين نتفاهم ديال البيي دو لا فرونس اقرا سينسيريل il y a des plateaux de télévision, il y a la liberté d'expression, c'est que les médias, ça n'a qu'à faire d'inviter l'unis li هوان d'aborder le sujet li هوان ذا شو غير قضية هو يوكني أنا اللي أمي قاعد je te pose cette question ذا شو غير قضية إذا كنت تسمية طونطو نكيني بوي شفان لا سوليسيون إينو تساكيد لقداش كي يخدمها قليل تخدمها تا لا سوليسيون إينو ثورة ونسان لا سوليسيون يضل تدير نكيني شو باك دينا غير كتمسلا لي شين ليبرتي ديكسبرسيون أقلا ذاك ليبرتي ديكسبرسيون هذاك مسلا كني ذاك هو واش هو ليبرتي ديكسبرسيون اشو كان بيان سور نكون السوثور نقيم ذوك السنتل ماشي فاين نظن c'est tout, c'est la seule règle qui est décidée. Mais la liberté d'expression est liée. كي غايا هو شو بغا دينا يعني عفاينا كياكو يعني اذا نحكو سورتو الشيني خاطر الشيني اكيد تقرا كاينين وفيه ضد نسالي لاستادين وفيه اصلا كاع دونك هو ذا شو يقلقن لا سوليسيون ما كاين الدنيا رزق ليا لا سوليسيون هي هو
سي ان كابيل اللي قد يلي ليبر، اللي قد يلي انديبوندون، اللي قد يلي اوتونوم. متساعد راه يا قبيليه، اون اوتونومي، اون ليبرتي، اون انديبوندونس دي تاع توا ميم. ايوا كاينين تستخدمض مخك سوين تخممو سوين تبغيض تشرياليز تاع ريف réel, matching dans le virtuel. Tu vas les pratiquer. Tes rêves, ils seront réalisés dans le réel. Donc, Akvaïlin, il est coincé. Il n'a jamais senti comme quoi il est libre. Il n'a jamais été libre. مازال يتسنى غاف اللينس خاطر الساكين ايوا بوركوا il est caché. لو كان ثلاث مورت تقبيليت تسمورت تيموننت ايوا خاطر ايوا تنسين ايوا تنسين لا اما كنيسن معتوب نسين ايوا بوركوا تنسين لا انتي دايره بوركوا يا une interdiction qu'on connaît pas. مي عين ديالو داين قداش يلهاني يخدم تيدات. مي بوركوا؟ اي با فوالا. فوالا يا ولا سيو طونطو يبوس نسيو والله. إلا قداش ينك أكيديني غشيني نظيرا ديون سي ان روبال فريمون ان فيريتابل روبال. يكسنا غن إلي تاكل لي روبالي إلا قالني لي كل لي روبال. وي كشيني غامن نوغيك أمن نوغيك باتشي دي السارتيث مي غامن نوغيك يغلف تسارتيث باسكو تديالي تاكي شي كونستيتيسيون كاينين نفهمها تاكو يعني تكتب تاكي سي كوم ان ليفر دي كونستيتيسيون دان بيي سي لا ميم شوز. لا كونستيتيسيون تلها لا ديالي تصدر هذاك مي يتقبيلي تورد يعني تشوف داك كل حنا كيساد تشوفني يعني ترمى حمزه كل حاجه جابني انا من عبينا الطرقان غاتي لكن كاتني معتوب نا ولكن كيقارن ماس غير خصنا ما نتشريوها يتشريوها مدندو هي كوا لا بوينس سوغال يعني لا شار دو بول زاد تينا ودان يمي يموت في الناس جديس داز 2000 يموت ويبان انا مكي يموت ذو هايم هاتشوها تنميرت طونطون تنميرت داكشي اما كيكذب حصل ايا جوا توت لا كابيلي جو لو كونفيرم كي ام ايوا حمل تاكل كون يحمل وين تاكل في اللون تيلو مزيان ثم غار تقشيش حملنا كوكاوا خاطر كاوا على روح نتقبيليت يقارسني ابا كان فوش بحال دايني قلن اوين جبدنا مرا تداو اوين جبدنا مرا اللي خفيت تداو دوا كاع يقارن كاوا ذي قدني غير تزور اني غاسن ساعه تزمر غاون با تنميرت طونطون وتقيم هذيك محمد المحسنات من النساء تنميرت ديك تنميرت هاك جغايا كاوا اوي ثلوث يدك تنميرت الصباح تسمح ساعات قيمة توجور أكيد ظفرة أكيد ظفر وين الآن تنميرت يكشيني تنميرت يكشيني يا وان باسي بونجور ولا يكشيني كيف تنميرت هاد الساليغ أيوا زعما إلا تصوتت جينيفر أوسي جينيفر أزول Bonjour. أزول جينيفر Bonjour. Azul. Ça va? Garza, ça va, oui, je vais bien, merci. Je voulais dire, tu pourras dire à Karim de lui passer le numéro que je t'ai envoyé par message pour qu'il puisse récupérer son compte. Ah, Jennifer, ah oui, maintenant je me rappelle de toi, Jennifer. On s'est déjà croisés chez Karim, non? Oui, c'est ça. Ah oui, d'accord. Attends, Karim, il est là. Karim, il arrive. Il est où? Il arrive là, il est là. Azoula Karim, bonjour Jennifer. Bonjour, ça va? C'est Karim? Oui, c'est Karim. Oui. D'accord, ok. Je vais t'envoyer un message
Ouais. que tu puisses contacter une dame. D'accord? Voilà. Après, pour Comme récupérer ça, tu vas l'ancien compte. récupérer le truc. Tu dis? D'accord. Oui, oui, d'accord. Tu m'envoies le message. D'accord. Comme ça, tu pourras récupérer ton truc. Ok. Tu lui envoies un message, bon, la capture d'écran, c'est tout. Dis-moi, Jennifer, la dernière fois, tu as essayé de monter dans le guest et je t'ai fait descendre, j'ai refusé ton invitation. C'était toi? Non? D'accord. Ok. Je t'ai envoyé un mail, hein? Non, non, il y a, je sais plus quel live que j'avais fait. Là, j'ai un pressentiment comme quand tu m'avais appelé une invitation où je t'ai fait monter dans le live et de suite, je t'ai fait descendre. C'est parce que je pensais que c'était quelqu'un qui se moquait de nous. Non, Non. donc peut-être quelqu'un a utilisé un faux compte sur moi, hein. Non, Je sais non, pas, non, hein. non, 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 c'est une question que je te pose. Est-ce que ce n'était pas toi? Je me rappelle pas si Tu dis c'était que je t'ai monté Jennifer ou sur si le c'était live et après... autre chose, mais voilà, il y avait une personne qui te ressemble un petit peu dans la voix. Je l'ai fait monter dans le live et il disait bonjour de cette façon, comme tu le dis toi naturellement. Du coup, je pensais que c'était des moqueries. Du coup, je l'ai fait descendre. Donc, si ce n'est pas toi, Ok, y a pas de oui, souci. c'est moi. Ah, bah Il y a voilà. 2 jours de cela. Oui. Voilà, il y Je a 2 pensais jours de que ça, là, je pense, oui. Oui. Bah Oui, c'est voilà, moi. je m'excuse parce que je pensais que c'était quelqu'un qui se foutait de notre gueule, quoi, notre tranche. D'accord. Non, c'était juste pour envoyer un message pour Karine parce que j'ai essayé de t'envoyer vu que tu as beaucoup du monde. Donc, tu n'as pas lu. Eh ben voilà, ben je m'excuse pour la dernière fois. C'était involontaire. Je pensais que D'accord, y c'était a pas de quelqu'un souci. qui se moquait de nous. Du coup, je t'ai fait descendre sans le vouloir. Désolé. De rien. Allez, bonne journée. Également, mais merci Merci. Jennifer, merci, porte-toi bien. Merci à Jennifer. Je vais De voir rien. le message. Ok, je t'envoie le numéro tout de suite. C'est un numéro de la Belgique. Donc, tu contactes l'agence par message, elle va te répondre. Ok. Tu me l'envoies par mail. D'accord. Au revoir. Merci. Au revoir, Jennifer. Merci. Merci Jennifer. نشوف فيك كريمة زول. Zula Yegawa. أم كيستيلي. Ça va très bien. أثنو هو الغورك نشوف فيك زول. Zul. نك كيغاوا نكي حملك كيغاوا أكمل وين لهنا كريمة دي ستي فلاك. حملة القديش تخدموا او يفن القديش تخدموا هذه الحقيقه العيب زوج زمن باسكو ذين يلهان اذا القديش يقلهان tu vois القديش العيب on valorise le travail des personnes اللي يخدم العيب دونك هاتنا يقوا جامي بيان ديال دوك هذه زوج زعما كويثين تخدم دكا كويس اي انا عندنا السثور باللي زيغ ماشي ديالنا راه يخدمن الا قد يلي القديش هذه اللي مثويزين هذه اللي ما كنخدم زيك قبايلين خدمن ثيويزين تمزوكرارن خدم القديش كفون تهماتو انا خدمت اكنيواسا ثم نبضع لدينا يا طرافاي انديفيدويال افير هكا كريم ماشي هكا اكزاكتومون اذا باش تكابها ضيون نا الحاجه ستيني ضيون باش كني هذا كشيني كابها كنا الا قد تفكر لابوب اللي خدم يقديش يتضورون فوالا كابها نبدل القديش يتضورون تحب نبدل القديش الى فوالا سي جوست بور سلميت كريم مسفهم في الناس ان افونسيون باسكو مي الا نقيم شغل كي بكثار تزق لي جو ميكسكيزي هو مي شغل دي فوا صافي بور تسوقاضو باسكو ضم كثير بلي يولن الوقت في اللاعبات بغا نستخدم لا ستاتيو يبو تفليقه tu comprends la statue des fois ça on voit des trucs et تسوقاض alors جيمس دونك لي ستاتيو الحاله كيف صافي با العيب هذا قد زعما بلي لي ستاتيو سا فو با دير فورسيمون دير العاليه واش تاكي جينيرالمون لي ستاتيو كي تواخذها من الموند لو كان واحد من الموند ستاليني ساعه ينستل
ايه سي سا لا بليبار مثلا الامير عبد القادر مثلا ما هو نيلين صافي بور السوق هذما سي ستاتيا دونك العقل كان لا كيف قوادين باللي مازال الا قديش طاس اللي قديش مازال يمدن تصن وزرانا راه نسيت كان وزرانا راه نددان وزرانا راه غرا تدون ماشي ثري في القديش اون فيان دو كومونسي اشو كان ثورة يمي قفايلين سكرابوين الا ندا قفايلين يزرانا نسي ديكا يزرانا ساني دا يبوض يرنا يسعى يسوين اوغور يبغى غادي يعوض لي مال الفغي لا ميزاجور تتواخدم ذوماتو تغي مال دينا خدم لا ميزاجور سي سا الا كنخدم شويه لا ميزاجور العقل فوالا يكون الا نبريوريزيت العقل باسكو كاين اللي دون فرونشمون يعاق ما ولاش العقل صافا مي لا اكيد نخدم ثابا كومون بوسي قبيله دي تخدم شويه العقليت ان بو بلوس فوالا سا با فاسيل فوالا شوف غادينا هي هو ابري اون باسرا التام الا وسير شمي الا وسير مع كريم خاطر راه تيكونوا متفقين راه سواين يضرون اني ذنبوضنا شي نخدم شي تواخدم اشو اولا كيس مسلين اساكين قفايلين ولاش ثاغوني تي عدان ولاش ليبوكي عدان اني اذا ستون فكي قفايلين ادي مسلاي اساكين سوايك تساوي لاكي لانس لي موين دو كومونيكاسيون كي اكزيست اساكين قفايلي مي فريمون سي بور لا بروميير فوا اني ذا قفايلي تيكل ثمن زوث اني ذا ستون فكاس قفايلي ادي مسلاي ستون فكاس اي قاعد التلفزيون ولا الراديو ولا الجرنان كان يقلن اساكو قيمه لدينا اساكي ستون فكاس قفايلي هذه مسألة دي سيوضا واليس نيك سلامة يصح غد ووال ودا سنفرو يرى يرنا وسقوا لقي كويس وفدارن اي كويس تمسرين كو يركزنا كسيلاوين قفايلين يمين اذا سنيت تونفك اهاث ذا سيرم كان رايلين اخطر قرن السقوال ارد يفريرن سوى ثفات الساقين بيان سور الا شويطو حسف الا شويطو التغزيزات الا شويطو ندغل شويط الاسمين الا شويط اللخصاص اشو الون تيرم السقوال ايدي تيفريرن تفات اكارن سيوضا كريم الا قنجمع السير ماكي انا من سومتدو اون فا تراسي نكوني غير سيغني اسم يوم مسدونا بور لافونيرنا اي لافونير بوراونا يوم مسدو بوراونا وي غوان كي يون 40 سنه ذا ساون فرونشمون جو نو لوي دوموند ريان باسكو 40 فوا 40 طون باسي بوتيتر مي لا موندر دي شوز شغل ما يولاش ثقيل يا خويا فكيتي واباوي اي سعوا الكوراج دون لو تي زونفون 12 سنه 13 سنه 14 سنه فكاسن الحاجه نظن ساكن كلاجيري نا لا كولتور لونفيرونمون دي مغو دوبي 14 سيكل فكاس الحاجه تجديد نوطامون لا كريتيك كي نتسلمت ناثين سلمتاكي سلا عقل فكاس نشتاكي تجد مو تزمير دارا كشي شو تزمير دارا يا خويا دنينيك شو تزمير دارا داين تنحشايا كنا tu as été formaté comme ça ناوض بغيض تخمض لي فوا فكاستي وين داوك يسعى 15 16 17 20 22 23 زون 24 وينو تسوكا باسكو وين يسعى الوقت ومنو العقليس il est fait pour ça il est prédisposé واش تاكي justement il n'est pas prédisposé هذه من تنسلمت contrairement à ce que vous pensez فكتي ولا شتا كتواليم 14 15 ans 16 ans 17 ans اتواليم نوزني سون با prédisposés باش تسمن كان بلا سون بير ذلك peut-être on a grandi ils ont grandi plus dans un environnement qui pousse à Karoua qui pousse à Karoua وين يساعد mais فكتي ولا تواليم vous allez voir que c'est complètement différent كذا نشتكي تنسيستير بلي خويا نو الزمير ما في كثي وقات داونون vous allez voir voilà اي هو بابي جو باس لا بارول سلميت كريم يريد بريزيدون يدنا غازول بريزيدون سيغ صوضنينك اكتيف لو ميكرو بريزيدون 3 سين يون ولاش
دنو على ما تسيفراتني ذا شي تسيفرات ذا شي تسيفرات سي كوا لا سوليسيون ذاكي كويت توفدار القديشه كي كل تمسلين يركز تسيلاوين سكويكين اراد يفرير وين يلان ادي يفرون الحب غفاليم ياك نيفغوي لي غود زيفيط القرار ديال اللي واس ثم كنا قلا غدينا مازال ذيض فلانا اشو تسافات هذه تدون سكواشو سكويكي كويت توفدار ناكلي ثورا ميدا ستون في كو قبايلين ادي مسلاي اديني وثقيم هذا هنا كاين زيك الا قال ما يصحي تيد يا الناس قاعد تدي صح هذا ديني تحت من فلاس شو غير ديني نقولي تاع الدياره ثورا ذاي سو لا ريفولي ذاين يكفى الوقت الناس قاعد تشوف كيف قبايلي اثنو ميكرو ديال فوسيك بازق مسلاي انيد يوكن اما الديني غديني ادنينيه كلي سينا راد يفرير تكتيل هنا راد يفرير الراي لهان هكا كتوا في دار الوقت يستخدم انت موسني كريم إلا كان تيدار نوض تنغورك شو كان الساقان بواز نداول وغال غير ما دينا غير ما المحصنات ني فين الا ندي تنسلمت انا ما تغرض ولكن ما تغرض اين الا ندي تنسلمت يمسلين الله غير ثم ما تغرض تفهمض ذي مسلين الله ماشي الحديث الصحيح ذاول ان الله اني اذا غتغرض تفهمض باللي الله يجي تفهمض شو يمتفق يمسفهم ان تسان ذا الشيطان يفكا غفوس كما مي غير لي فيرسي ياكي وزاك كريم الا تصوضه نتغرض تفهمض كان باللي الله يفكا فوس سوره الاسراء 61 62 63 64 اشو سينا الله ديو دي فاتون quiconque d'entre eux te suivra votre sanction sera l'enfer يفكا فوس طيف كرا فوس يرنا ور فيهم غير شي ميداز ديالنا ولا سيقار اكسيت بار تا فوا لي كونساين الله هي يتوصين الشيطان سيدا سيفكا خاطر ما دغرا تزوار تما شاهد سي الشيطان يسم غريمانيس يحقر وينا الناس كو كنو غير زدت واقي وشوف في يجبن واقي السينا ينسيه فوالا ينسيه يفكر اون اكسبسيون ينسيه يخمض اون فلور تجيك الناس الله ذا شو تجيك تفغ الشيطان ينسيه هذا غير هذا مكسا صوبين عندو لي هذا غير ان بيرجي رباني ماشي بيرجي المون الله الناس يخمم هكا شويطه هناك البخاري يخمم هكا شويط يقال الناس فازي هناني غورك الناس الله فاتون كيكونك دونتر te suivra votre sanction sera l'enfer une noble rétribution سينا كاين ناس اكسيت سحموت نسمن ديك اكسيت بار تا فوا الناس تاغوشتيك تاع حلاوان ام كلثوم عبد الحليم حافظ فريد لاطريش عبد الوهاب ناس اكسيت بار تا فوا سو دونتر que tu pourras rassemble contre eux ta cavalerie سعيد بوجري انك تواقنا سيدي دي تفاسير سعيد بوجري كريم ناس تواقنا ناس ما تقنض اغيول ناس تقنض هكا يمير نثقنن اذا طاشي لوغ بيت تسلي غابه هذيك الشمع دونك لو فيرسي سعيد بوجري تاكين راسومبل كونتر تا كافاليري اي طون انفونتري انك سعيد بوجري انك توارزا يمير نترزن المال ماشي مثورة نترزن راه يمير نترزنتن ايوا مي سي انتيريسون لو فيرسي كي باغ اكزومبل شغل لو فيرسي كي نسخم شويه العقل زوين العقل شغل زمان كيني je suis au 7e siècle, je me pose des questions, Sidkir, tout ça. Réellement, je n'ai aucune réponse. C'est la réponse. Il n'y a personne qui va te donner la réponse à Sidkir. Qu'est-ce qui fait que l'humanité égale existe? Qu'est-ce qui fait que l'humanité égale souffre? Parce que généralement, que les religions, si vous remarquez, c'est tout de suite un désastre, un malheur. Le malheur du peuple juif. Le malheur des juifs sous la domination romaine de Jésus. Le malheur des arabes sous la domination, on va dire, les luttes impériales, la misère, le mouth, le hif. Donc voilà, l'apocalypse. C'est doud. Donc, le proverbe, ceux qui vous font qu'avoir des absurdités,
vont vous faire avoir, vont vous faire كوميت des atrocités. Ouais, vont vous faire commettre voilà, des atrocités. داكشي ما تكوماسي يون comment il va vous ramener une histoire, ça veut dire pour répondre à des questions que ce soit existentielles. Donc ديال وقتني bah on invente une histoire, نختار l'histoire. Mais le problème c'est que l'histoire elle est déjà orientée. Ça veut dire que l'histoire ça a les conséquences pour la réalité de Paris. Le problème de cette histoire de Adam, Ève, Dieu, Satan, la côte déformée, il a le Jannah. Donc toutes ces choses-là, il va te les faire voir. Mais Allah existe, Shaitan existe. Dès le départ, avec cette histoire-là, pour des réponses existentielles, regarde le nombre d'absurdités qui va te faire croire. Allah existe, le Jannah existe, Satan existe. Satan يتوسوس العباد ومن بعد ربي شغل الله يخلق آدم يخلق حواء يخلق زيد ضلع عاوج دونك سكيفو سوبيريور انت ثاني تخص ناقصة عقل ودين ريغارد لو نومبر كل الحوايج سويت سات هيستوار كيكشيني تقبل افيك دي زيدي فوس ديال الواقع. Voilà les conséquences de tout ça. C'est-à-dire l'histoire avec Adam, on crée une histoire pour répondre à soi-disant à l'existence, mais malheureusement, les conséquences de croire à cette histoire après, c'est une vérité absolue, sont dramatiques. Voilà, aujourd'hui, déjà, il parle avec les Ktouvet, le Khorafat, le 7e siècle, il est au 21e siècle. Voilà les conséquences. Il t'aime le shaitan et voilà, toutes ces conséquences-là. Voilà. ولا ضرا كريم وين يقرا الشقير وهذا وين تسفوت باللي تساغيولت بلي الدابه ماشي زي الحمار. نعم كاكير هذا كيني وين هذا يسلم هذا يروح هذا كيني شقر كشتو ديفي اي داويض اني دايورا غير غافوش بحال باللي الحمار ديوران ماشي داين نظام. Ah oui, mais après, tu vois, une fois, on est les mensonges, tu vois, les gamins mensonges, Allah, Adam, Ève, le Jannah, يخلق يتقدر العواج, Satan, يهضر Satan, يهضر سي Adam. Donc, il n'y a pas de bien, tu vois, il démarre déjà, il y a un peu de bien sûr. Je crois que d'abord, oui, les éléphants en plein désert d'Arabie. طير أبابيل يديني وي وي طير أبابيل الله قادر il peut faire tout. Tu vois les conséquences dès le départ. ايه دابا اخي خنسان اللي ما بغينا ساكن باك بلس 5 يقارن يتنادي نادي يفهم هذه السين ثاقي كلي يفرخ البلابي لا كلي اللي مرات واحد صغرت ليرuption volcanique de 600 اسميس de 536 entre 536 et 38 تزارض شو الا نتزارض اشو ثدي اشو جاني قريشيين نغوي قاعد يزدان ناخذ 80 الحجاز البلابيل يرجم دا يغلد سخض سكيني اشو ما الا تنادي ضد الصح تروح تنادي ظهر للروبير ليرuption volcanique de 536 اتزارض انسي تعدى لومانيتي ينزض كان كاين تيطفن يغال تنقل عاد نسينيس كوسن وسحيسف سينيس كوسن نير يغال تنقل تعدى كاريمون اون بوتيت بيريود غلاسيار اللي قارن سينا يانا تودر تبغي يقارن ايلول بعد عام الفيل بعد عام الفيل بعد عام الفيل مشاكل ياكل اتفهم ضا بري لا دات كي كان 500 il est né en 570 ما تغلط غالد في 538 536 تسافض ليفينمون دي ضران اون كاتاستروف هذا باك بلس 5 هذا تفهم شويه سكويكي فهمها اكشتا كريم تصاد ليفينمون une éruption volcanique de 536 تزمر ما تروح مع جوجل اتواليم شو يضران 536 أنا سيني تعدى الدونيث
Non, j'ai pas vu, mais sur le l'histoire, قوم اللوط, tout ça. Zama, dans cette région-là, oui. Bah, ça ne veut pas dire قوم اللوط. Donc, les semaines qui sont كيكي. Donc, il y a eu un peuple qui ont le côté que eux disent قوم اللوط, tu vois, dans une région, ils ont subi une pluie de météorites, tu vois. Bah, les météorites, sur le, c'est l'équivalent d'un petit ballon, à peu près de handball, tu vois. Ils ont reçu des petits trucs comme ça, tu vois. Fait là, historiquement, il est de la région. Je pense un peu plus vers l'Irak, quelque chose comme ça. Après l'Arabie. كذا قال لي روح على جوجل وفيغ événement climatique de 535-536 est un épisode de refroidissement observé au cours des 2 années 535 et 536 dans l'hémisphère nord. C'est une anomalie climatique majeure des 2 derniers millénaires. Bien qu'il n'y était que de brève durée, environ 2 ans, il s'est accompagné de bouleversements durables. Une cause possible en est un voile de poussière provoqué par une éruption volcanique sous les tropiques, possiblement attribuée au Krakatoa ou à l'îlot Pongo. Une autre, l'impact de débris d'objets sidéraux parmi les multiples effets des perturbations climatiques, baisse des températures moyennes d'été en Europe de 2,5. Petit âge glaciaire de l'Antiquité tardive, fortement corrélé à l'éruption de Yersinia pistis, dite peste de Justinia. Des récoltes désastreuses et des famines dans le monde entier, des recherches récentes lient la déstabilisation des empires sassanides et byzantins à un refroidissement du climat mondial causé par plusieurs explosions volcaniques très importantes qui toucha aussi l'Europe jusqu'au Groenland. أثن واش يضرن يفرخ البلابيل يدير رجم سكيني أثن يقن أشو هني ذا كريم. Ah oui, oui, peut-être peut-être il y a eu ça. Moi, je sais que Mohamed, déjà, il était né dans l'environnement gallo-occidental, tu vois. Il y a eu des luttes, l'Empire sassanide. يعني هنا يقارن ليفينمون ياكي لا كاتاستروفا كيك السغلين اما لي بيرس اما لي بيزونتا داش نيك جان محمد بار لا سويت يفررد. Oui, oui, parce que gallo-occidental, c'est apocalyptique. Donc, l'époque de Mohamed, tu vois. Il y avait beaucoup de famines, beaucoup de meurtres. Voilà, il y avait beaucoup de désordre, on va dire ça. Un peu plus que d'habitude. Un désordre mondial, apparemment. Ouais, ouais. Donc, la région, la Mésopotamie, du côté de la Mésopotamie, il y a beaucoup de désordre. دونك وسن باك بلس 5 شو تخمم ديال كل بلابيله كلي اشو ما رد نغال غير ذاكي اتفضل باللي الله ما تغرض بالك انا غفوش شبحان اقلان دي سوره الاسراء الشيطان سكيدا سينا ربي تفغض سي الجنه الناس رجو تفغ راك الناس خدمي ميدين فلار الناس كي تجيك الناس الله شو تجيك هذاك كي الناس ايث تفكر هذو غال غدا ميكسا الناس كانت نيكسل الله الناس اثنان غورك الناس الناس نيكسيت بارتا فوا سو دونترو حموت ناس دويس ندير الفغين شطح ورديح الاغنيه الخفيفه اش ما توزما بوركوا لو جور دو جوجمون لو جور ديرني لو جوجمون بوركوا دو مومون ثاني ضربي كيف كان فوس دينا ويا كريم كي جيست تسقسي باك بلس 5 كيا قبيلي يسلم متقاضكا نورمالمون يروح الكوليج comme nous tous, يغرى ديال الكوليج يوث لا ماتيير قابل الناس سيونس في اي ناتور. دونك اسكو يغرى دون لا ماتيير هاكيا قراك سيونس في اي ناتور اسكو يغرى بلي يكدك ادم اسكو يغرى لا ماتيير هاكيا علوم الطبيعه والحياه
la science de la vie et de la nature. Est-ce que تغريض la matière à Guinée الخرافة تاعي لو كان بصح باك بلس 5 كابيل إلا قيامنا ديك سيونسيفي دو لا ناتور لو كان سي فري اللي صار لك التربيه الاسلاميه لا صار لك تقدينا كي تسلمت دون ان بيي الخرافه تاعي لو كان بصح إلا قيامنا دون اون ماتيير كي سابيل سيونس ناتور اي في ça parle de la vie ça parle de la nature et de la vie نا باك بلس 5 تاعته وزمينا دالين تيتوكسس سكربون تيتوف دار الصواب لا راسيوناليتي لي باك بلس 5 ميزيلمون كابيل وزميرنا خاطر زران بلي متفخت متفخت هادي روح تطف يانا يفانا تطف هادشي مي خاطر لا راسيوناليتي عندها الى الصواب عندها الى التخمام مميز الا سوليسيتي سون سيرفو تو يتوطف دينا هاد نسالي كريم اللي نوزا غامل ستوفا كريم 5 10 مينوت كي ديجا تو جير لو لايف كنت تبغيض وي فازي هاد نسالي كريم اكوي ازولا كريم انا سوفيسك كريم نوزا غامل تسلم السنداره نو il parle pas il الحاجة بسيطة بالك الثاني ملي كرا تساطاتي دينا كريم نزيد با في كي 5 دقائق ميلا تستوفض سي وقتك الدغالا نورمال تبغيض ندير اون شونسون طون الدغالا يقرز فازي ابدا شونسون ايه غير مثلا اذكر دقيقه الدغالا غاثني ولا شويديش كان في نوفكا سينا هاد اللغه على ارزاق ياسر انا ما فوق دوني تاعي وبعد شو سيدنا رب العالمين ادم وكل حواء ولكم في الارض مستقر ومتاع الى حين وبعد شو سيدنا فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون والله غير مثل اروين اريت متع سيونتيفيكمون الايه كيني il va pas hésiter غادي يشمل الاسلام ذاك يهضر على فالور دو لا تير قيمة الأرض الناد فيها تحيون ديك سنة تعيشون وفيها تموتون ديك سنة تمثل ومنها تخرجون سمعنا القاعدة تمزورون ديك سنة تعيشون فيها تحيون لابال في عندي نتعيش الكونيا أكلي فغوي يولي فناد المريك اللي غادي يصوب أتطفى ان فول إلا فيون كي ربي لافيون كي طروا جور من غادو غادا القاعة دولار تبزوق في القاعة اتشالي ضر وقور لي زاميريكان هذا مي غادو غنلقى تنعيش القاعه غير تيليا صافي ديري القاعه غير نعيش وبعد شو دينا وفيها تموتون رساله تمثل كاين ثورا يقول على ليلى وليت تشبه لي لافيو هذه من لافيو غادي غادي نلقاها كاين يرغى لافيو داين يرغى يلاه يكبريلي با بروبليم يا لو كوكسيكس سيونتيفيكمون سقارن عجب الذنب الا يلعب يغص يغسل لي غاتشرغ كني يغسلنا ديال القاعه غتسوا مضره عظمه سيدي ربي سبحانه وبعد شو دينا ومنها تخرجون هذه عاود غادي يحيوا ربي غير القاعه اذا بعثر ما في القبور ذاك يا رب العالمين بعدين يا بني ادم قد انزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ذاك يا رب العالمين يناد بلي غنقليهم يتخلقا الرصد ديال القاعه أولي تخلقا دي ريشاس يغنيا كيني القاعة كي غمانا كي تيمار دي ريشاس دو لاتير الفاكهة التجور البحر يعني لا داخل البحر أقوي كي الخراكيا إلا عبيتي دي خراق صافي نديرو معناتها ريشان أين إلا ندولي اللبسة تورا لي فاتمون كي نخدم هكا كي لي زوزينا كي القماشة كي صافي ندير سيدي شوز يديك سلات ريما يكونا كي لونيفير كيني يخلق دي يلعب شو دينا رب العالمين يصوت الأعراف أنا راه يهضر يأدمك الوراويس يقارب العالمين يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة لهم يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. الله الله رجع ربي يقول ذلك كنت نزورتي هو سيدي ربي سبحانه هو ربي حلاوة حلاوان حلاوة زيد إليك يا بني آدم ابن آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد، المعنى في كل صلاة شبح سارد سيز ديمانيك تاقي المعنى ينس وكلوا واشربوا مونجي كون فو فولي تستافي منون ولا تسرفوا فو با غاسبيي. شوف رب العالمين اللي كونتر لي غاسبياج يفو جيري لا ريشيس العبد الا قال يجيري الخير ينس هذا يجيري راسك ماشي من سعر الخير غتقرا ما غتبدا الله يدير سعر الخير يدوق نو يحرم كرب بين تقرا كيحاسب ربي في الناس. لو كان شي واحد بغروب في كيتي يطير خذ في كيتي وفروف في كيتي حوتي في كيتي توطوف ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين. الله نان با لي غاسبيير ربي يحمل المفسدين. ومن بعد شو دينا لا كان العباد ثورا ما كاينين اشو الدنيا تاقيه وغير نو خاطر الدنيا تاقيه لقاش نعيش خاطر رب العالمين يناسين في قول يناسن ديت لور قل من حرم زينة الله لابوتي دو لونيفير الجمال اللي خلقو ربي ان الله جميل يحب الجمال الله اللي بو الى من لابوتي. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا سمت حلاول تصعد الخام العالية تصعد الجردان العالية تصعد الرزق العالية تصعد الوردان تصعد اللبسة العالية غتشرب الماكلة العالية ما بروبليم. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة لهم يوم القيامة. صار شو معنى خالصة يوم القيامة؟ صار يدير ذي الحلال وكيف كربي تواب سبحان الله العظيم. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون بور لي جون كي صاب يودي يسعى يزرعن يودي يدير الأخبار. فاش جايت مثلا الحد إلا غادي يتمتع الدنيا تلقيتي الحلال. المهم بعد ما غادي يهضر في النفسة يهضر في الخير يهضر في الدنيا يهضر إلا لقات عيشة يسكر سيدي رب العالمين آية نظام ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يتذكرون. ولباس التقوى صاب الإيمان طاعة العبد جو بريفير السعو الإيمان ولا السعو الدنيا مما يسفر لي ربي هذا يوعد الدنيا تدار له الإيمان ما السعو الدنيا تسعى الإيمان ولا شو السعو ما السعو الدنيا ترضى الإيمان سعو امتسلات ولكن ربي يتوصل في لباس التقوى يقال ربي فتزودوا فإن خير الزاد التقوى. صاب ندير او يثاوين الخير او يثاوين الطاعه او عاون الطاعه التزليت رمضان الخير الشهاده الصدقه الطاعه الوالدين التواضع صاب ندير تاكل الطاعه. فاش رب العالمين يبقى عندنا ذلك من ايات الله لعلهم يتذكرون. اتختم اصل الايه هكيا تقصي طاقيه سبحان الله سعر الروعه سعر الشوق لو ديزير دو ليكو des belles choses. Notre religion, la beauté de notre religion, de notre foi, de notre chemin du bon Dieu. ربنا قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال صوب آدم وحواء الناس رب العالمين تصب من القاعة أو نتشجع الأنبياء أو نتشجع في كتابين أو نتشجع غير رب العالمين وبعدين فمن يتبع هدايا لو بون شومان. سي مانيفيك. إحداث كمال الزول كمال الزول كمال أنا كمال يستفارة اش كتناقش تاكيا كريم وميد سليض اش هي هو كي جي ابور ديال بوان ابغي شي مره صاحب ديال الكوتي كوتي هو اللي سبورت مو با مو كزمير هذاك وبدا سيرتو مو سيدي زمير هذا بون هاد ندم لو كايغي باسكو سي سا لو بلوز امبورطون ديال عقل بنادم سي تو فاي هو يضرب القرا تولي ما ماشي تصامون فورسي لينيورونس كيما قال لينيورونس فوالا هاد ندم الكايغي فوالا
المسيو قال لي ده دراك في القاعة ça s'appelle le géocentrisme. Voilà. Ça, il est en train de renforcer le mode de l'explication de le monde par une mentalité géocentrique. C'est un modèle physique ancien. القاعة هي le centre du monde. Donc c'est l'époque grecque, Aristote, Ptolémée, depuis l'Antiquité. Après, la Renaissance, il y a l'héliocentrisme, selon laquelle la Terre tournait autour du Soleil. Donc, quand il parle, la scène, l'Antiquité. La façon comme il parle, il est en train de renforcer l'Antiquité. Même par exemple, parce que tu sais qu'il y a le système de Nasser ad-Din al-Tusi d'Ibn Shakhir qui a observé l'astrologie, il a observé le mouvement et tout. C'est en 1274 dans la remise en cause officielle des modèles du système planétaire de Ptolémée. Les 2 ans faisaient partie de l'école al-Maghara. Nasser ad-Din a fait constater une observation étudiée, voilà, les mouvements de la Lune, le Soleil, l'époque, les astronomes de Maghara convainqués que, voilà, le précepte aristotélicien, selon lequel le mouvement dans l'univers ne peut être que circulaire ou rectiligne, est faux. Nasser ad-Din a Tounsi montré de manière géométrique qu'on pouvait engendrer un mouvement rectiligne uniquement à partir de mouvements circulaires grâce à l'hypocycloïde. Dans son ouvrage, Nasser ad-Din se demande d'abord si la Terre n'était pas elle-même en mouvement. Donc, aujourd'hui, en 1200, c'est là qu'il se pose la question, est-ce que la Terre, finalement, qui était en mouvement, là, le Soleil? Parce que selon l'islam, en 1200, c'est là qu'il se pose la question. Voilà, se demande d'abord si la Terre n'était pas elle-même en mouvement. Voilà, et comment rendre cette hypothèse compatible avec le nouveau calcul astronomique effectué à l'observatoire. Voilà. Donc, il commence à se poser, est-ce que la Terre est voilà. Là, on est en 1200. Selon l'islam, jusqu'à 1200, c'est là qu'il commence à se poser la question. Donc, il est en train de renforcer le modèle. Parce qu'il m'avait dit دونك تيكلاخ c'est clair, bien sûr c'est clair. Voilà comment العبد هذيك كاريمون كويس المخيس il va l'écarter كويس et qu'il évolue ثموسني la science ainsi de suite. Voilà qu'est-ce que produit ما تحسيسم يتعطى الجماعه على لي زيماماكيا افورس تسوغالضا ماشي تسوغالضا من هنا خاطر هنا زرا اش خدمن اكيرن تسوغالضا كي نبغان. Et bien sûr. Voilà. Je te passe la parole Naïgawa si tu veux. سنميرت كريم يريد بيس زول بيس ثلويث لا بي ثلويث الزول أذن واش تفانا ويزرا يوليد الميكروينك أبيس ما يلا تسلم نو ولاش دونك كثن كريم يقدني ذاك تيكلاخ باك بلس 7 باك بلس 8 باك بلس 10 11 هاري نون زدت واقي تطرف فوس هذيك النون زدت سيدي الشيخ اش كدي بو سيدي الشيخ كاينك اش كذا قدينا تسفايدي تصيس كوا ولاش اخر تمشو هاني نجي مقرد ذيك المعنى 2025 ادم حواء الناس نربي فاتيس قخامه خاطر خدم تشان سي تجراني يعني دايكي قلان دايكي يقولون نشوف كي نغفوش بحال ماشي ذا النظام تما شهوه تاكي تبغي تنغ توقيت
دونك انا كريم ميال ثيكلت ولاش ويك زمرنا ديالي هادي مسألة ولاش قفايلي وفات ما كت يدني غاف تدارتيو يتوصف تاكا ما كت يدفقنا فايقا كنت مسلي 5 يسقسنا كي نقري ثلاث سنين وقولنا قد سوال غي نسلم من تدارتيو ما الا ويك زمرنا ديالي هادي مسألة يكفو اول غاف محمد ولاش اشيمي اخطر زران بلي جو قلق 2025 كوم موزمي راسك الخضيمانيك اشو سيدي صاحن يسوسم ثاسوسمي يير ثاسوسمي لو ميوتيزم توتال يكفى واش ما كن خدمنا غير واش نوال محمد هذا الاخلاق الحسنه الاخلاق اشو الاخلاق اذا يسامح محمد الزال يسامح محمد دي فالور نو يسامح محمد دي فالور ولاش ورسيضايني محمد ورسيضايني وميكيا غزال ما راه تزر تودرتيس ما راه تزر شو يخدم شو يمسلاي سيسم نربيس اتفضل كان بلي سوا غيني شمسن سوا غيني قفحن ولا شتي لسان ولا شزال ولا يا با دو فالور يا با دو برانسيب لي برانسيب ني ذا زال ني غوري سعاره لي فالور ني غوري سعاره يكون يجانا ساكين لي باك بلس 5 يكون دي صح انت سوسمي اشو اللي مرت تميزم شويط اللي مرت غاد صح كاكي ذات النيه وكادي تميزن اللي مرت البغي ذي زومال ذي هون اراد سليم غير سري ذات ادفقنم باللي وي افيكتيفمون تواكل خم زيغ تلهمد ذ القرايه نون مع ذوريث تلهمد تودرت نون مع ذوريث تلهمد تود الدونيث مع ذوريث اشو كنا تسوسمض باللي اللي مراد ديني اللي كرا نو ينيد خاطر مثل نضد هادي كرز وين كنون السيناره وين كنون غراره وين كنون فهماره ما نسيك يسعان الدداس يفاق دداس حصل كان باللي يفاق هذا يفاق يسك اشو تسوسمم وزغاشي مي تسوسمم ما الا يوكلني هذا يغزف لاغيوليزم فلانا خاطر باك بلس 7 تزرد يتوكسك هو 2025 وزمير تزوخذ محمد نغات تزوخذ الدين اذا كيهوان زمير دارا 2025 غراني يمذانا غراني يرقزن غران تيلاوين تزرد شو كدي صحن اشو يتوكساون يمين تجامس تيغمر تتفاون محمد تيغمر ذك قرو اشو كون دي صحن اشو تستخدم تسوسمي لو ميوتيزم وغور اشو تسوسمي كين تسوسم من كاين يبغى تزرع وغور دا شو غير ديال وغرا نسيوض باللي كان قيمه كون ما تقيم تسوسمم نكوني قلا غدا كي نتنضح كود سن اثنين قدش هني زافيستي سيما تو لي مويا يقلقن يوكن هذا السيوضن نكوني انت محبك ذا كود سن كون وين دي زومال تسوسمي امي نغا ترجمه تسيوضن ويا وكن كون وين غير زوخنا زكا نامي لي زوبورت تسوغن ماكو سي دي زوبورت اوبورتونيست تسوغن ماكو لي بوتفليقه جونيور بوتفليقه 2 بوتفليقه 3 بغا كريم تسوسمي يسوسم لي زانتيليكتويل كابيل سافا دوني كوا ذا شو ذا شي يدير معنا سمينا نبغى هذه نستفهم ذا شو تسوسمي لو ميوتيزم توتال كي سي كوا سافا دوني كوا ما تفض ان باك بلس 7 هكا كي راه يفكن شويه بافودي ماني سدي مسلاي التفض يسموها الجوث التفض يسموها عقو التفض يستخدم لانديفيرونس توتال يثورا وين يسوس من امك خاطر هانت ولا مسنيد سيدي باك بلس 7 باك بلس 8 10 لي ماستر اي تو ماذا زدينيض اشو ثنيض دك كوركاز انا في محمد اشو ثنيض دك مذان دك كوركاز اري تصن اكو تقررت هذه شركوسو غادي يخدم ثوزوفت اكو تقررت 12 يسكوسن حتى 55 يسكوسن هذه يقيم كان مزقوره لان ديفيرونس توتال بلي غاثا ودي فهم راه ودي سلاره يعني نقول سي شنو راه ديني ذا شو ثوينا ذا شو راه جوس كومذنني امذني راه يسوس من غفاياكي ذا مذيا ذا هو ذا قصرين تقصير اشو تني تي كوندان با الديني ضايا كي ديريت وتقبل غير ما خاص ولا ما ضربي وتقبل غير نا غتسقي تسوسمض نا ما الا تفكي ضفودي ما كتمسلي ضرب باه تربي سوال امي
دونك يظل نغدا كريم قرا ثيغري نغد بلي للشيخ الجماعة قبيليين سكران الجماعة إلا نون كابيلي وين كان يقلان ليما مني يقلان داخل نغد ذا العار السوثر غد نغد أكن أكثر لي زيمام كابيل الشيخ الجماعة يقلان دي تودرينا كون ويكث العرور أقلي دا أنا ساقد نغثيد ومازال ثيديني سكو دورا دي جولي وندقون هذا يدينين أيا هو كويكث ظلمض كويكث غلظ وريلا قارا يفو با جينيراليزي نقارن ستروميث أقليك تقليض ديسي إن كيني ماشي ذا العار سينا أنوالي سكارن السنتين أول غار ثاقارا ما إلا غادي ولم أذ السوثرا سماح ذيكس ناغ ذا فقن راه يتوافقن زيغ ذا العارض الصح يقرز كريم نغور يقرز راه ويقرز باسكو فغاملا ونهضروا في الشيخ الجماعة نيزا شغل tu vis dans un pays laïque اللي الدروا يسعى لا ليبرتي دو كونسيونس ومن بعد الجماعة اللي تبغي تصوحوض تبغي ضارة زعما ديني بلي عيني قلنا كي داخل الجماعة اللي دابا خير نو شتي اون تران دو بارلي في الشيخ الجماعة دون ان ايطا اني ذا الاسلام دين الدولة يعني ذا الشيخ الجماعة هي ساعة سي ان فونكسيونير دو ليطا دونك يتوا خلاص فين يخدمكني دونك ولاش لا ليبرتي دو كونسيونس كيقارنا كوي كذاكي وكي سي ان فونكسيونير دو ليطا يتوا خلاص في تغيوريثني نغف العارني كي البروباج داخل الجامعة إلي بيي بور سا يتوا خلاص سيديري من لي كونتريبيابل باسكو الخلاص نسيت كان نسيت لي زامبو لايفات دونك وي الجلوخات الجامع قلا كابيلي نا قلا الجيري نا قلي بي قويتن اللي قال الاسلام دين الدوله ضلع بور لا فونكسيوني ساعه كي تروح خلاص نسيدي من اللعيبات اسبوار allez تمسلي داك كريم juste avec Karim espoir tu viens de nous traiter d'ignorant ni science ni religion donc espoir je t'invite شقايد تينوف كي تسالي مسلي غفايني كيهوان سوران بوان شاكو كريم انوالي انوا اذ لينيورو ذي كيتش ناخذ نكوني ناخذ كريم اثن ذاكي اللي كريم اللي لا اللي طاوتر اني كني غوري غارك شهاني فان ثغاريض تزارت الصندات تاروت إيا غاتا ذاكي كريم اللي طاوتر ولا نسي غرا مكتشيني يتمسلي ذاك كودس نكوني غادي نقيم دي من الزان كنا نوالي اني سينا كودون اما صغور كما صغور كريم سي غوا قليك اسبوع غوا قليك فوالا باش تزيدو الكونفيونس وي ولين واش مثلا الفريد تيفيس انسو فيس ونزول تيفيس وزرا ميلا تسلط الزولا يقوا انسو فيس كازول كشيني الزولا كريم الزولا كويدا غادي يسلم الزول يقوا انسو فيس وين الزول الفرح السر السر الزول اكثر نريد داك نتكافو داغن كوم دابيتود مثلا هاد السكيلسيو تجرت داغن اليزي سي توجور ان زيزير اسني كساولي وين الشيخ سي سيد عاوتاني غير وين ما الا توجد ملي ثورا التراكولاش تزرا بالعقل شاك فوا سي با بوسيبل لاش طاح ما يدنسل سي با باغي ما دنريك كان ريسبيري ان بون كوي لونسيفو شكور لا سي البون مومون دارونج با دو نغير ديال المومون ذا الفرح سوايي سور كستوغوري ولا نون جالس شبحت لايف هاكي اليزي جو كونت سور فو يانا ميال تيكلت هاد نويتي نسينا يانا حصو كان بلي يميك ميزاز عندك ني هذا متخصص تصد كيميني زار كان بلي السرك يدز دير النوم تنمي فيا صامول روح ما رايح صول ما تجبد الطيدة ذي نصول ما تجيط ماشا ذي كاس أفوق
عقل مرين غال ما ترفض طيدس العقل لا ترفض ولا شذيس أكني ميس لاصل غاسي فهمي تعقل لا تتصلع ويرذس العمة الجناس يولين إنو ذاتك ويني ولا ذكور الحقن غراس نكوني نكسا مولي أمزون خيروري لي ويديو سنة ذا غلس من سعر قاس العالي ما يبدا ذا الصغالي ما يسعى الهيبة نكاس منطس ما رايح صال ما تشوف الطيدة ذي نصال ما تجد ما شاذي كاس يحزن الفز ديترو يصغري ثفورورو واش طحني يرفيوان فاضي تجرى الحلو ميتي تهز واضو تسغلي ذك فريوان يجت الاخر فذو نفذو ذا الشتوالك ثدو تسوحشي ذفلوان منطس ما رايح صال ما تجغ طيدة ذي نصال ما تجد ما شذي كاس أفوق المراين غال ما ترفض طيدس العقل لا تافض ولا شذياس أكني ميس لاصال غاسي فهمي تعقل تتصلع ويرذس الظرف كرموس ما يفات قصد نسلموس ذي يغالك وذا عمور ماشي ذا الزهر مكحوس نغتم سناين خوص مبيرنا غين مضور ايني ضراني ذنا غذروس المسينا غافوس متجري قسم وشاقور منطس ما رايح صال ما تجبد الطيدة ذي نصال ما تجد ما شاذي كاس أفوق المراين غال ما ترفض طيدس العقل لا تافض ولا شذياس أكني ميس لاصال غاسي فهمي تعقل لا تتصلع ويرذس الحق ما يفتي الدرغل غسق الزبنة في حالك اني تخضم ذي نقص وريت ذو مار الفطل غسيرنا ذي عطل يبس لابود ذي كاس شبيس كان ذو قذفل مرايت ذو وس العقل لما يفسي وحذاس تنمير ثنون تنمير يندين تنمير كونوي تقرز متسيد تشبح متسيد مي فريمون برافو ما تسعام سنات ما تسعام ظليم رنو تسيد ثو خلالم ادو غالم اللي مال حميد مجاهد توفد ريسميس سويني الهان هذا ونييني ثو خلالم ادو غالم يا جوا جدا يا جوا لا تيندين ناخذ ما يدين ما شاك فوا سنه واحد نقصر اللي زيد توجور ولا شويه ça ne va pas non je sais pas خاطر سقرا quand même ça un sens نحمل في هذيك السنه un sens quoi فاش كد نتدر je pense c'est par rapport à tout ce qu'on
نو ثم زوارو ثا كل بنادم يسنى ذي يغني انفي ساعه من بلفوان غيساد السوف يسا ديجا لو فيت ميم سا اون بوتيت فوا مي لا تصنض تشنوض يس يا با دو ديتوناج ني قارن تو ديتون با يقرز نكون نسلا يزد لا فوا ينم لي اكسيلونت لي دوس لي يا ان بون تامبر. C'est surtout les paroles, cette un sens اللي ما نلزم ودي جارش هادنيني. كاينش فوز انكوراج. Il a tout dit سليمان الزم. ودنا لي وانا رامي. اجد ديو ادي الزواول. لا النوث ديوث مي اتصك دي زملاك كمذان انا ومي تعجبهم النوث دوث زندي الفغين سيوث امثاكين يعدل يا ناس الفغين ولاش الطراك نغاشو. داكور زعما معك 5 دياول ساعة دياول قصرت شويه ديو تاع دنوا. ايوا اليزي 5 دقائق يعني شوف موني قارن. فوالا اليزي هاد السالي اسم ذكري افرقاش كوز اديب اتو تسويت ارثوره وي اسم افرقاش انسو فيسكا زول اسم افرقاش اسم افرقاش ولاش اديب ازول اديب ولاش كريم ما إلا كرا يدمك تطبض تدرنوض أنا ولد كريم واش تفارا ولا شفلس هاني بغض تبض تورسالتنا نغي بغض تورسالتنا تورسالتنا غازولك شيني غازول ايه هو انسو فيسك الزول بروي جيسبر انسو فيسك الزول يا باترون بروي خاطر قليت كاروس دي صور الصوتيو دي صور الصوتيو اه وي صليت بيان خاطر اكيد تسلغ بيان مسليك جات مسليض مي دي صور الصوتيو داكور اوكي ميرسي جوست كان اتولي ما اين كيديش كان كريم ثورا باسكو لايف لي او ديبي ابري فغا عقلي غلط اين كيديش كان كريم سي سكو الاسلام فيه الاسلام ماشي يخدم il efface toute la connaissance que Hamdan il a accumulé depuis des siècles. L'islam ماشي دياسا في صفد في صفد parce que le jour ينسلم il va intégrer ثموسنية يتخمم ينس il va intégrer la connaissance يتخمم ينس أجي فتاك القرآن ذا الخردة ذا لا ميرد سي دو لا ميرد alors ثين يسلم تشو تخدم il refuse la connaissance parce que زران يوم ما يستخدم اللاغيس يستخدم ثموسنة قراو 2025 لا تكنولوجي توتيي ثموسنين كيوان طاكساتو ثين يسلم تاكي لي باليي تاو كتفت ذا الخردة ذا لا ميرد يا ريان دو ثلا لا فيولونس لا ميزوجيني الرقمات سي تو سكيا سي لو ليفر دو لا ديكادونس بار اكسيلونس ذاك كان غادي انا غايك هو ثاني ميرتيك ميت كذا وين حملي كتصدس هالي تشوف ثورسالت وزعما كيف ضواليك مي كرا وغلاض اشو ذي ناس كيف ضواليك شي يزمنا ميكروينك تسيدس ذيني قلان تيكلاخا ذيني قلان تيكلاخا ساد البلوتوث نينك ثورسالت يتغلط صوتينو واشو ويشقا الدغري غاد ساليغ محمد والحاج محمد والحاج انسو فيسك الزول صافا شويه كرزا غيشي تكرزات والله هذا ثمرضي يكون صافي اي ثمرضي كنت دير صافي بتيتر ان نو اي دمي جي با انتوندو تا فوا
اي بورتون خوزي ذاك اللي تروح ضنا دي فيسبوك اللي كوني تيك توك انا ان بو ديباسي اوكي جو كومبرون فاهمه اش راك دينا كوني زيك نو ميم جو فزي بارتي دي اشو اللي يا كوميم بوندون الكوفيد اي تو حتى هي 2020 21 22 يا sur Facebook كيما نزلنا on passait toute la nuit. Et tu es le revenant. Ah, je suis le revenant, parti toute la nuit, j'arrive au travail, les yeux endormis, regarder de quoi je suis curieux. Ah, ça veut dire السهرة. ouais, محلل. يا أخي صافيكو. قال قلي مازال وين إلا نضلي مازال الساقي. أخويا طربي والله ça fait plaisir. Ça fait plaisir. Je vois que la communauté elle s'agrandit de jour en jour. ثلاثين التصاكل ديوكين ماشي 2020 2021 ماشي كني كيقول لي خرافات النيمه وتكلخنا راه داين تورا كفور من سن ثلاثين قبيليين نستنى شو مقارن الشرح الحديث تفسير الايه تما تي با اوبليجي داتوندر كالكان دي روح هذه تخريفه اكي تكليخ اكي زوزون اكي ضحكو تيموشوها زيك هي كي كنت نسينا ونسينا شو مقارن الايه ونسينا شو مقارن الصوره ونسينا شو مقارن زيك تهضر كان شيني مي فو كونيت العربي قصيص الطرف تا شيني فو سي با دونا تو الموند تشرح الدين زعمش هكذا فين كنتي تسبي وين بور te mettre dans une case تما tu dois pas réfléchir le cerveau unique tu dois le mettre en off direct ils ont la vérité absolue. يعني هناك ديف كاين لا فاي دو روت. يا واش هكذا كلاكي bon كي j'ai grandi داكي je suis arrivé en France j'avais une douzaine d'années. Il fait que j'ai grandi داكي même l'islamisme داكي il faut voir ce qu'il fait même en France il faut voir même داكي c'est terrible والله كي je me rappelle à l'époque يا جوا on faisait des matchs. J'ai fait beaucoup de boxe. Hein. J'ai fait de la boxe et j'ai fait du foot chouïa. Et bah, à l'époque, même en faisant du foot dans des quartiers, je suis du côté de l'île. Les frères musulmans, en plein match. Un tournoi entre quartiers. Bon, ça fait au ballon. Les حاجة زوال. وهاك تحكون في عمر تحكون في ابو بكر الصديق في الرسول جات زعما سي دي زيتر دي ربانيه ابسولو تما حيا لامور قلنا ندكسن حيا لي سونتيمون سي اون لوميير سي اون شانس دايوغ يميه السن فوا alors c'était quelque chose mais bon comme j'ai mon père qui est athée سي زيك فقا بلي كي قريد ويدير سي دي خرافات تشوف زيك قريد قارو سامنارين هناكي شي قار فاليغ لي فغي فاليغ va te renseigner et tu verras par toi-même tu feras ton propre jugement c'est ce que j'ai fait et chaque दिन on est passé à autre chose. مثلا وين كنت دي قار كريم شحال تكلتي اذا السلي غير غورس ما يلي تساعد ذك وخام وين كي ديسمكتين هناك هذاك دينين في اوتر شوز va voir autre chose va il faut pas اكد وين كاينين ديكرن انيذا ولاش هذا سينين وديوفار هذا سينين va voir autre chose il y a autre chose الا وين نض نمي الا وين نض نجمع الا وين نض الجاري الا وين نض مستدرتي ويا autre chose dans la vie. دونك سكيرا بوخام يسلكين سوق الجيضا كينا قرايشين ذا خامني غير تفض الا ودينا ويقلنا وين مزيين الناس فا فير اوتر شوز خدمه ينظن يعني غتفض كلي ذا سينا نخدم ينظن ما هو سي اون طري بون ريفيرونس دايني تمسلاي دايني توصي ويا ذيك خدم يعني encore pire au lieu de dire même vas-y fais ton propre opinion, fais ta propre opinion, va te renseigner, tu vas te renseigner parce que tu vas t'égarer. Il n'y a qu'un seul chemin, même les brebis, même les moutons, il n'y a qu'un seul chemin à suivre. Tu vas te renseigner, tu vas te saluer. Non, tu as الدين غور كتفرضي الدين كلش الدين زعما en plus نكوني سما ما تفرضي الدين
داير الا تقوى تفاضي الدين الور ميم مش عارف ميم تي برانسيب ميم تي فالور زعما تو لي بير زعما هذا امزون الدين كاين الاسلام كي في توا كي te donne les valeurs اللي زعما قال l'entraide l'amour le respect des parents ناخ des frères ناخ des aînés انت ماشي الدين هاكي سي n'importe quel humain normalement construit et c'est un cerveau يعني qui même s'il utilise du pourcent هذه فهم بلي كيشوف هاكي سي با une question de din c'est pas une question de din ما صار عليك هكا قلنا اخويا ان توكا سا ما في بليزير يا كاو البليزير اللي بارطاج اللي قنصرو راك تقصروا شويه لو قاعد شويه لا ميوزيك شي اللي انا شارك دنيا الشعبيين علي قال داوضيوت كذا خبش كان يخبش على الاخير وسوت قالني ما الحصص نيك كني نمل انت زاويني شويني لك لا هو كرزيت واش نهس اسموح انت ثبتيت سمعت بها محسن اخويا ميسي سميت يوسف سي بون موحدا غنسي كالك شوز يعني سي دوماج il est pas trop connu mais connu de la région nord il est connu كاين شويه دي زواديه سيرتو ثموسني مذموح موحد مقرن مذم ميس يوسف سان ثموسني ديك زوان لا فيديتي يا ناس تغشاكين نسايش مثلا كيني نتا ما تصدر غورس نتا يثبتيت كني واثا ما يشنوث ذا كرزيتي تيكريز سي سون اوفر وي لا وين انا تسلط يحمل تقبيليت لا يوم بخشيش لينا قناص حميد لاجاج وزرا ما تصدق وناس صغارنا تدارت حميد ولا انت سمي مزيق غالي تشموخ الشعبي غيقيم ذين وي هذا سمعت فهم دول سمحي لا جنيوا حميد يحمل سي دي باسيوني وكاع سي دي باسيوني حميد محظم قران سي سون دو لا ميم جينيراسيون حملنا سي دي باسيوني حملنا زوان حملنا الموسيقى تقليبنا نادين تقليبنا فهمن شنو يجي ساعه ثموسني امد هسس محظم قران امد الحميد قلنا تنادينا دي السنين تنادين فوالا دي مداني تقليبنا هذه السنين هذا المزن يلا يبارطاج ذاك لهنا كون سنزوزورن تروح محظم قران سنضو فيه مغاره ثاقي ذو مثلا هذاك ديسفهم هذاك دي ثموسنيس طريب يبارطاج معاه سي يبارطاج لي حميد هنا تقارص حميد ولد حميد ما تستقصيد اشو هذاك تروح تقروك ديال ما داك تيدي شارك النقاط داك تيدي الضوء الرينغ مي فادي واحد السكته يبارطاج سي كونيسونس يدي شراك قروك السيكه ضرب من الماء هذا الموال الزيدان الدواء وانت كمان مشيني ولا عربي مشيني يا واش هاك الدنيا ف تصادلات توشنين شعبي كاين هني كذا داخل باش كان يخبش عمال هنا دي موسنا ولا هنا زورن ان توكا وي جيسبر راك تقصر ديوث دي فيس كنت فيس لا غادي شنو يوث غادي يوث يقرزن يربح يا شو با داكور انيد باش تخبش جامي سكيدي باغي سكدري باللي بغي غادي نهار باللي ورسا شو ثبت غير كي كان كنت هذا سروت كاين فورميدابل سان بليزير ما كنسل Tu es unique. ثانميرت اشو فوالا الا وين يخلى ولا وقاد يخلى لنا وقاد يقدش c'est leur unique passion c'est leur mission ça la façon de ta façon de parler ta façon de l'éloquence ça l'humour ça voilà c'est chacun son ثقافه تشور دينا تشور لي كولور شو راك دي موسنا ولا الفوتبول يلا لار يلا الموسيقى يلا الديسان يلا لي بوليتيك تسارسيت يلا ماتيار غريز الحمد ربي هيا كنا اخويا كنا تنميرت يكون واحد يقرنا فوز جو vous écoute صح تنميرت محمد كي تفرويني لا محمد والحاج تيفي اسماعيل توجد توجد ما ليزي هذا وين نسل allez c'est parti صغيرة سيدك ولا سنداث الدوم ميكر غدا استقسي أدفع لي حالة أمزم ساكني دغلي شاهد يميث تسوم
ميثتو ذاتي في غل تساولا في غري ثغري غير ونو ملكنا لوي غير سلام إلا غيث الزير النوم غدر قبل مقلا ثمريت الناجي شنو ثمريت الناجي شنو مقلق ثمرث مزيغ يوغث ولا غثميش نسمني غندلي حلفة غتشوق يسميك ثغرتيك سقني تغرير فرحة غير اللي غذميك فرحة غير اللي غذميك ما زال الغزل مقال نحومة نسني ونشتر نستر نزيار انسق ثالث ما تخسير ما نبقع الكنز العقل انغرومي سولا نسي انغرومي سولا نسي ورزري غنسيدك ولا سنداث الدوم ليذكر غتستقصير هذا فالي حالة ثلو أمزن ساكني دغرير شاهد يميث تسوق شاهد يميث تسوق شاهد يميث تسوق شاهد يميث تسوق تنميرتي يندين برافو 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 تنميرتي كونوي وقل السفقيه وانا ظهر الشاشو هذا لي زابلوديسمون هذا اللي تينيت تنميرتي كونوي اي بعد نكون كذا ونين تنميرتي كونوي كملت كان كي فوزات فريمون سور لا بون فوني قال نستروميت قال يكون ديكوفريت يصوتون انا تسيوطون فرحه يسون حيت يكون فرحه يسكاين دين صافي لي دير مدنا لا تلميذ تيفيس اكو تيفيست تلميذ كونوي تلميذ جايو لهنايا كوا اوي تاظنين يذون اوي تلويث تلميذ باقي كانوا كسار توجور هاد النسال تلميذ كونوي اللي فقدنا من الميدان تتسنف نادي تد حيت لا توجور تلميذ طرافايي لا بروشين فوا ود السيركيس زعما تلميذ تيفيس تلميذ كونوي برافو تلميذ نون كانوا جايو لهنا اوي تاظنين اوي يذون تاظنين او تشاو تيزيري ازولا تيزيري تيزيري لو ميكرو ينم ينك تيزيري ولاش تيزيري 3 سين يون ولاش كريم مزامت للداقي نو استفاد مي فازي السريع حكيم ايناين نظن Est-ce que tu peux gérer le live de 2 minutes à Karim? Vas-y. Non. Kamel, tu es là? Kamel. Kamel مولوج. نغا حكيم فضل دي زوار. حكيم فضل ثاني هو الغركة الزول. يا حكيم مقدس لا لا écoute يصوب لي بابتي tu es là أقليك مذاكي ولا لي بابتي ليبرتي ولاش كمال مولوج اثنش كاع كنسينو فكاع وميكرو كامل ما الا نولاش هذيني غولاش الو ازولا كامل نسو فيسك
ازول في اللون ايجاو ازول كشيني سوفيسك ازول. كان اخي طفر الله اذا كان سمح سا اكيد فروين فايت سو بري حوايجك فايت سو بريفي. تزمر غير تسول ظاهر قال دي ميسنجر ما الا الميم كونت كتشوفوه فلاس كمال مولوج هذاك دراتي فوالا ذواقي اوكي السيوري دار قال ما حبس السيوري السيوري وي وجا كونت بريفي كثابتي مومنت انا سوفيسك ذينا صغرنا سلا كاي حاجه كني السيويه اوكي نمسفهم تنمير تاقي نطفر الله اكيد فروين هنا كمال تنميرتك شي تفقد اكون حارز ذات تو ذات تنميرت كمال تنميرت صح ايوا صح صح ثاني هي يريد لو الناس يمد لو الناس زريغا هو هذا حوصه تاكوني ساكي هذا نروح الشغل ودو غلا غير سنه 3 دقائق لو الناس انا سوفيسك الزول ما جوا الزول في لو نكدي ثاني مرتي ما تفكر سيوضي ما جوا ثاني مرتي شي تفقد المرت بعد كنا دهر شي طاح فين سريغ يعني هادي حكو سيدي بوزري ما طرح السريض ادفض بلي دي طونطران دو ساتاكي سا بروبر كولتور ستغيوليت محمد اقبيلي ذاين تخميم ذاين تقرا يالاس اقبيلي ماشي ذا نشتكي دوغوريس وتيخص هادي واحد الجماعه هادي السر الاسلاميست نتاقد وثماثنيس لي زاني 90 ils ont fait de l'Algérie un véritable bordel وكان يقول كنيس وأتستحي غتسنع في وذنيو يدي تساوي شيني العبودية ونسالة العبودية دي ثمور تقبيليت القريش كسانش ولكن كوني تنسالة 2025 كي دا صلي دهضرض في العبودية ديال لاكابيدي وقولاك تساعة غالا نكينو تسين غالا امش تبغيض اطريتي اون كيستيون باراي وتسين غالا وباغي غالا تسينا ماشي قار اجورهن يوغالا شي قار دي الصدق ذي المهر هادي نوالي رثينا لأن الله يسينا لا ذي هضار يبغى ديني المهر وليت ويكا كيما تسمسلي ذي لعب ذي كيني تتكونترودي كيني إلا قاس تفرق واليك صافي الله هاكي إلا قال تفرق والي سنانج يبغى ديني المهر ذا الأجر ذا الصالير غتخدم لا كونتر بارتي فكينا الصالير يباركز مي يروح يوالا ثمطوط الأجر لا كونتر بارتي فكيسي دريمن لا بروستيتيسيون حلال ذي الإسلام نعني كوني ثورا يون يفاغ سي ثمورت يرول يون في الدقيمن يون يايا وزديفان راه وفريد وقانو كيمدانو ما نسرتو نروح نسري سعيد بويزري ونسارا لي زيكريفان ونسارا لي زانتيليكتويال ونسارا لي زارتيست ونسارا وكاد ديبونا بريد يرهان ونسارا وكاد اكسانتي موسنيوين دون تو لي دومين سعيد بويزري غيدي قيمن ثورا السلا اون 2025 دي ثمور تقبيليت غادي يحكو تيموشوها هاكي سكين سيفدي أرد قاتين نسلم ذاكي أشحال كانت شي تراس تنسلمت هاثو راني نولي البيلون تنسلم ذاكي ما عليك راه غدي بوني لها ياش بونا ناخد الزاوية تاع ثمور تقبيليت الزوايا حفظ القرآن ميكسام مشي 3 سنين 4 سنين 5 سنين تشقاط سمحتي فوريك صدر جينا له قروس فكتا غدي الفايدة ذا جود ما يسال الفايدة غنكمل نخدم ما ولاش تنحبس تنسلم ذاكي غنروح نوري شي طاح ديال ليستوار الجزائري كي اسكو داين يلها غادي بونا داين يخصن ثورا ما الا داين يلها غنكمل ديالت ما الا ظلام يرد اتسنقر تاع لابوبال يعني ولا ذا شو غادي بغيت نسلمت لي فري كيستيون نتوثت تو سا سي دو لا بودر اوزيو سايد بويزري غادي تقير اغبر رسالن باش نتو وقولنا اما وقولي وماشي ابري لامور سا مانتيريس با تمقولها ثوثرتيو ماشي يتعوض نكيني لا كولتور لي بدوان 7 سيكل يتعوض على ثمور تقبايليت باش يتسقنض يمكن يوفانا راه غتخدمها يمكن يوفانا راه تشا يمكن يوفانا راه درسا يمكن يوفانا راه غتهضر تمسليتيو يمكن يوفانا راه ساغ راه مام ذا زرف هاد حملها يما ما دا ساغ يما ثني خلفن تيكتيوين ما إذا بقينا غادي بلي حملها ثيا وين الحبس
من بعد سوجي كدي تساوي سيد بوزيري واس الجماعة ديال الجماع ذا شو ديسوي ذا شو يبغى سيد بوزيري ياتي نعطي مثاليس ذا شو بغات ياك ثان فوند وثمثنا ترى هضرن في تنسلمتني تفرماكني الخطبات الجمعة الزكاة الوضوء الحج الصلاة أتكشم الله لتوالت سفوس الزرماض أتفوض سيفوس ياش ثمثنا يزون أبوردي دي فرا سوجي في تنسلم تاجي هالي تدار تيك توك أغديني مدا شو تموت اليميناكي أغديني ممشاكا كي ينسلم يساعة غازل فادي وثمطوثيس أتسفهم مليح صورة التوبة ذا شوت أديري ما تمسلاين ناكي كي تروح هكو دا سكين مي إنيس ميو ثنانا إنيس بابا وثنانا إنيس مي عقلنا ماشي تسايد بويزيري أصدرما أتصدرما وكذا راسي تاكن ثامزوث وفاقنا راه بدي تيموشوها تنميرت نون الزول في الأول الزول ديك السيد يقولوا كوا فازي يا محمد الزول تنميرت إميرت ثانفيتين أنا كدينا كل الناس سي جوست اون فيريتي كيني وليغد باسكو جيتي تري اتيري بار لا شونسون وقالني قالنا لا شونسون يدير سيتي اون شونسون qui pour moi, d'abord ils l'ont très bien chanté, c'est-à-dire vraiment une version très bien. D'abord, encore une fois, et la chanson c'était, ou du moins le CD il dit Lolen en 76, fin 76, parce qu'on cache à la période née, c'était la chanson et surtout c'est la chanson, la première chanson. On a utilisé le mot Amazia. La première chanson. Et la chanson Yagi, c'était la préparation de 80. L'envie de se révolter, l'envie de reconnaître son identité, etc. D'après les événements 80, c'était disons la goutte qui a fait déborder le vase. Voilà, c'est mais bon, le sujet c'est très difficile pour le résoudre parce que l'État il ressent de tous les côtés باش يمبلانتي السلم ثاقي parce que c'est un instrument soit يسقس الحي الشعب et encore bien spécialement les Kabyles. السلم ثاقي et tu crées une pensée unique, tu crées une pensée d'un troupeau, tu crées un comportement d'un troupeau, tu crées وتخممنا par la raison. السلم ثاقي إلا ديك الخوف والخوف c'est l'instrument le plus effectif باش تسلحوا ديال العباد. Et malheureusement, ce que je voulais aussi dire, parce que نهضر على في الأموراكي نكوني القبائل comme tous les pays guinéens arabophones ونقرا كي دي pays arabes les musulmans on est dans un نشم ديال الكورون ياكين l'islamisme qui est voulu qui est même soutenu de la géopolitique. Juste, je vais vous dire une chose, je ne sais pas, là nous disons vraiment la géopolitique. Ben Salman, le roi de l'Arabie Saoudite en 2018, il a aux États-Unis, il a une interview, Washington Post, je crois, il y a le wahhabisme, la propagation du wahhabisme, c'était une mission de l'Occident. Ça veut dire c'est l'Occident كان الورد راكي كان الورد راكي العربية السعودية باش propager le wahhabisme. Pourquoi? Parce que justement يوك les pays musulmans c'est le wahhabisme guinéen ils s'alimentent les dictateurs.
تعاون les dictatures. Et tant que les pays guinéens sont, tant que les dictatures ni, tant que les pays occidentaux أسني يسهل باش exploiter les pays. Alors c'est juste une vérité, hein. Ben Salman Inayasen, c'est l'Occident qui nous a donné la mission à Guinée de propager le wahhabisme. Voilà, c'est ce que je voulais juste dire, parce que c'est une doctrine. Hein? Sur ce point, je ne suis pas d'accord avec la façon comment tu l'exposes. Ça ne veut pas dire Ben Salman, l'Occident, il a utilisé avec eux les Saoudiens, le wahhabisme, ça veut dire استخدم تقسين ما كاينش شي فاصله ما كاينه بلي l'Occident il a décidé d'inventer un shtagui il a inventé il a créé de sa part استخدمت non l'Occident يمعاون il a soutenu l'Arabie Saoudite le wahhabisme c'est-à-dire il a eu le soutien de l'Occident c'est différent داك ما كاين ماشي ثني l'initiateur le wahhabisme داك le wahhabisme كاين il est déjà tout ce qui existe dans le wahhabisme il a déjà été activé. Est-ce que les Anglais, les Américains, ils les ont laissés faire, ils n'ont pas opposé, ils n'ont pas fait opposition à ça. C'est juste ça, ce qu'il est en train de te dire. Parce que lui-même, oui. La mission, disons, الوهابيزم كاع تندخل نتلسنت كي تبنى العربية السعودية تبنى الوهابيزم وي الفونداتور الوهابيزم مثلا ديجا العربية السعودية مالوغوزمون الوهابيزم ليسونس انسي دي كان الوهابيزم ديجا يبدا ريالمون شغل عندي لا دوكترين الوهابيزم ظهور بريدة le premier calife de l'islam il a pratiqué le wahhabisme. Abu Bakr as-Siddiq, le premier qui a fait ce qui s'appelle Houroub Barida, l'apostasie, ذويني le wahhabisme, la concrétisation du wahhabisme. Ça veut dire يجمع داك وين يخدم محمد يخدم يثنتا. Tout ce qu'il a fait Mohamed يخدم يثنتا. Donc le wahhabisme, il a toujours existé l'islam. La naissance de l'islam, il ولد le wahhabisme. D'accord. C'est ta façon de voir les choses. Je vais pas aller contre ce que tu dis. J'ai juste voulu dire que le wahhabisme ou la propagation de wahhabisme, il rentre dans les intérêts des pays occidentaux parce que le wahhabisme c'est un instrument très effectif les dictatures parce que le wahhabisme parce que le wahhabisme c'est plus facile de le gâcher parce que le wahhabisme la peur c'est un instrument à bêtir. Voilà, et encore, tu peux justifier l'injustifiable. Hein. Si tu n'es pas pauvre, c'est Dieu qui veut comme ça. Si, alhamdoulilah, Inch'Allah, tu peux toujours passer certaines choses. Donc, c'est un instrument très, très effectif où Nithni, ça va dans leurs intérêts. C'est tout c'est ce que je voulais dire. C'est juste pour dire, voilà, il y a aussi des forces aussi extérieures qui soutiennent ça, qui appuient ça, voilà, dans les intérêts les puissances. C'est tout ce que je voulais dire. C'est juste une d'un autre angle. فينيك تمغريني كذا وليك بيان سور تنضروا كارن سيوطا دو لا بارول جاي لا لوميير ازولا طاوس ياك هو نزولك في اللون نشوف في اسم نزول نزول في اللون نكوني تريد نكر ذاكيني والله جي با ايكوتي ياك وزري غير اللايف الساكيني انسيد فذير مي سليغ داكا شي طوح مازال ذي ثلوفا نبويزري اي سون ايكيب دينا سينا غير نكا صغر سعيد بويزري كلشي خرزقي سي سا يظل فكايا خسار وثنكر سوا افيك الاياني كي عند سعيد بويزري يسكد فاول نربيس
نكوني الزيك يا هو اسمي الذي لا كل نتمورث ما نغار تربية إسلامية مع الصغارين قارن جوستومون الآياني والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. à l'époque وزري غير ويضني نويقي لنا كذا لي كومونتير à l'époque قارنا ثينا وإلا ما ملكت أيمانكم ني c'est pas c'est pas l'esclavage. On nous l'a jamais expliqué comme étant c'est des esclaves. Non, c'est-à-dire c'est des femmes qui ne sont pas qui ne peuvent pas être des autres que des esclaves, mais c'est plutôt la croyance. On nous a toujours expliqué que il voulait dire la croyance, tout ce que tu peux croire. On s'est jamais demandé, en tout cas à l'époque, on s'est jamais demandé, est-ce que c'est vraiment, c'est-à-dire le sens. Après tout, le Coran باش تفهمه il a التفاسير. أكاد نيرتورا اسمي نديكوفري بالتفاسير نسنك والتفاسير نسنك ذينا يفنغد وفاخيخاكي يفنغد وخسارة كاع عساكي كاين سنين غير القبايل مراكي قارا امكا كان لاسكلافاج وي سعيد بويزري il a évité et il a نكيني راكني السليغ غورين يسكدف هو ربي tout simplement parce que il veut pas admettre que le ملك اليمين c'est des ونزوجر تيداك سي دي اسكلاف تو سامبلومون اجورهن في ذاك النظام اجورهن ثين دابا خير خاطر سي قارنا كيما نروح باغ اكزومبل كثمور القبايل اما راه زوجين السين نقارن كوني المهر ني يقارن كوني قارن تاع عمامت دي ثمور جو بونس سي لا ميم شوز تاع عمامت نعطوكشيس ثينا Eh ben, je me rappelle, je voulais pas, c'était pas censé, non, c'était insensé, أدي خلص ورقزي وفلس تلويث أدي فكي دريمن باش نزوجها ما كاين بور موا كاين غوري ما كاين يروح يغد je ne sais pas quoi là c'est pas ماشي وثلارك ثين التيري وثلارك ثين لا في كونجوغال وثلارا donc pour moi c'était insensé donc إماركي non ثداد العرف ثداد نكون يسلق فايا لي تو je ne pense pas je ne sais pas زيك نكون زيك avant عندك شماد avant هذا خاخا تنسلم est-ce que vraiment مازال نزيك est-ce que القبايل سعان cette pratique là ça par exemple c'est une question que je me pose est-ce que on l'a pas plutôt hérité que نسلمت voilà donc نسيتي نسلم في القرن السبعة غير ذاك يدينو الفيك وياكي كي استخدم كي قبايلين الساقي العوايد كي كلي فانت العوايد نبول البعير اكل العوايد جاني من زنا العوايد من زان وقبل البول البعير اتفضل الله ثار تماسيحي تتفضل الله ثار توذي تتفضل الله ثار ماشي ولا ثار انا في ويله اقبل تا قريشيت الا وين يدي عدان يقيم ذا القرون يفكا غزار دينا السنن يمدان زرنا شو يلان وتقيم راه ديال القرن السبعة سينا الا ويلو دونك الساقي 2025 سكري باين دي كان سي الشرق الاوسخ يفان الشرق الاوسخ ماشي دايله وماشي من زاوى وكي كيقارن كان زوج دورو الكومونتير سي سيمبوليك même يجمع je ne pourrais pas même un dollar symbolique كني نقارن كوني داكينيا l'acte de donner
de donner pour recevoir, de payer quelque chose, même à un dollar symbolique. ذ العبد ثلا تمطوثنيا ذ بنادم ثلا بلوتو تمطوثنيا ماشي ذ الحاجه غتروح تسيداغ تو سامبلومون. دونك à la base la relation تبنى في يرنا ولي ثورمات ولي توصف ثاقي كنت كانت تخمض باللي ال دات ابو باري ميلا هذا سنار ابو باري ملمي غير تضرو هذا توصف ثاقي تفهمض كان 18 ايام 17 ايام دينا كان ايضا اللي كان وي دونك اشو الا نقفل تسرنا كي تحفوا تبورم فضل تاك بويغرس وي كذاكي الكفاره كي ودمو ياكل الكفاره اشو الا نقفل محمد قريش الفاطميه المحوديه المرابطيه امشي دبضن وي كذاك يكون ويسعى انت كتبت ربي هاتكش من مغد كتبت كاع ربي نونس القرن ويس 7 المد القرن ويس 18 اني ذا كتبتني ربي نون تاع الدار هو اللي كان وي كذا يستخدمني قراينسن ولي كان مكي ترى مبوكاتون باتيسيري تا باتيسيري ترى فرق نسينا بويرسن اشو كان ذكون وين يدوفان وفين كون ذ القرون دينا اشو القراين يدوفان دينا اشو تموسني يدوفان دينا نثنين يقصوضن فرقا تمث باتيسيريت اللي مريدو فان دينا تيساس اللي مريدو فان دينا اول ربي اللي مريدو فان ربي دينا يظل يدبضن فرقا تبويه راسن يكون واني اني ذا ثلام اللي مريد الفغينا تكتف كاع ربي نون يدبو يمشي القرن ويس 7 يثلاث فريق توقفا المثل القرن ويس 18 المثل ما كتفضل امث باتيسيريت اختي اللي وتفطونا راه اللي مريض صحاوي كنت مسلايم اللي مرتي وين يلهان اللي مريض تصدق اللي مريض الصفان اللي مريض القرايه اللي مريض تموسنين يقلان دي كتاف ربي كينون ماشي ديال القرن ويس 18 راه تروح نكافريون اروي قاد يسان انت كتاف ربي قداش القرون اش نتفارق نبوي غير اسنا باتيسيريت سي ان بارادوكس ناس دا شوت خاطر كافري وقيد الجهل يروح داروين كي يسعان تكتب ربي يسعان ربي سيدي سيس يكساس تباتي سيري سنين تيجان اثنا اول غارون وصغار ميلوني غادي هان تولد اتينا تطاوس مثل في ضواليم مارس من ان المشركون نجس ثني خدم لي زانتيرنس هذا هكا فضان تما ام لا بياس مونتير ويسنا نوي ابرا كي يقلن فريمون يسعى دي باز يسعى عقلنا يسعى سي جوست باتيتيك سي جوست دابا خاك نقرا كنيا ولا كاع حفظتي دغورك هي سي فريمون ديزاليس à chaque fois qu'on l'utilise c'est وزاليس فوالا ميرسي بوكو يا كوا سلميرتي كما طاوسي كمي ديسفقد ما فاس قيم ديالنا قيم اسنف كوالي اتينا انزار شو داك بوي اتينا دعاوين ازولا اتينا زلا يا كوا زلا انا شوفي سماتوش في حسن فقايت ها صحيت فقايت لا بوجي تفتيلت لا لوميير سي مون بوين دو فيبل فقايت توشا تو حاجه فقايت كحمله فقايت لي مرسوس كان سعودي لي سنه فقايت راه يغالن لا كابيتال وي خاطر الساعه مزروي شرطه مزروي وي en fait il y a la liberté d'expression d'ailleurs je peux dire ce que je veux ثم ما الا في باتيسيري تاكي ادم سلاي غادي يجرز دونك ميرسي فيغا en fait مزواروث راك دينا كتيني بلي ce que tu fais est très précieux خاطر tu as osé briser les tabous tu as libéré des esprits كذا غد un chemin vers la vérité أكد la liberté intérieure داخل النض ديجا كي يوث مي يكون تبع مي كتسال غايا كوايتو ça m'a apaisé intérieurement ou garde la liberté n'est vraiment intérieure malgré que j'ai de toute ma vie donc le courage initié Gawa nous a donné la force pour rêver un élire indépendant pleinement et d'abord d'abord c'est-à-dire on a libéré les esprits et ou là en même temps
Donc, Nkini, je vais juste faire un commentaire par rapport à les vidéos les mêmes bouiseries Yagawa et Tsadayat. Nkini, tu vas lire que si t'as un, comment dirais-je, si t'as un relais, le discours, le pouvoir algérien, c'est-à-dire il se remet et ouais, pour passer l'islam, c'est une partie de notre identité. C'est-à-dire la stratégie bien rodée, pardon, je suis un peu fatiguée. Et ouais, qu'on a dominer. Donc l'islam a été imposé, donc on l'a jamais choisi. Donc merci à Yagawa d'avoir démontré que c'est une manipulation et كذا عطاس الكوراج pour يوكنا نخمم librement. ما نقول Yagawa d'adra, c'est juste le peuple kabyle. Depuis longtemps, on le sait que il tient la liberté, et en plus de ça, يوكنا il est reconnu. Donc c'est toujours le point important, c'est-à-dire l'indépendance, mais si qu'il y a une politique, c'est pas seulement politique. Mais il ne suffit pas d'avoir un drapeau, d'avoir un territoire, mais il faut qu'on retrouve ce que nous sommes vraiment au fond de nous. Et c'est-à-dire comment dirais-je, des fois تروحني les concepts سمحتي كان. Donc je passe la langue, la culture, l'histoire et tout, de ce qu'on croit et dont on pense, dont on pense dont on vit. Donc depuis des siècles, l'islam a été imposé comme une religion unique, obligatoire. Donc ce n'est pas la foi personnelle. La conviction, il n'y a pas de conviction. Voilà, exactement. Mais c'est la foi personnelle qui est en cause. Mais par contre, c'est-à-dire, avec sincérité, il n'y a pas de problème. Mais la religion Yagir a été utilisée pour nous faire oublier qui nous étions avant. Et ouais, qu'on a coupé le lien avec notre vraie identité. C'est ça le problème. D'ailleurs, Yagawa remplacer les fêtes kabyles par les fêtes religieuses, changer alors que c'est une langue qu'on ne comprend pas. Pour rien, alors on fait mal. Donc les anciens croyances les légendes et tout, comment dirais-je, l'esprit de la montagne قنعد بلي حرام يا اخي كي ذكرنا يقاو قنعد بلي حرام. Donc صحفتنا regarde ce qu'ils ont fait. On nous a appris à avoir honte de notre propre culture. C'est ça le problème. قنعد الحرام et tout. Donc صحفتنا بلي أنا نحشم avoir honte, je sais pas comment le dire en kabyle. Exactement. Donc باش ناوي l'indépendance غني libre. D'abord il faut libérer les cœurs, les têtes, les écoles, il faut pas suivre le modèle qui n'est pas le nôtre. C'est-à-dire d'un modèle mais chez la nôtre. Donc je sais pas comment le dire. Nous devons retrouver notre liberté et là la manière أن respecter d'ailleurs نجاث la langue نقول نهضر تعرف الفرنسي et tout dont je fais partie. C'est parce que c'est l'école, c'est les médias dominent même le respect de la femme. Donc il a qu'à détacher de ce qui nous a été imposé, parce que il a été imposé et mais si ça que je dis pas il faut rejeter la foi, mais il a qu'on va reprendre notre pouvoir de choisir.
فيا قوا جو با بغي غير تفغطس الوقت ما برافو إلا عطينا نبغى نهضر. برافو. ميرسي كي فيا قلنا قوا. قد تمسلايت تيلاويلتي قبايليين قارت شو تخميمت ينيد شو تخميمت تنفضاس. برافو تنميرتي كميني كريم وي تينا ميلا تفضل ديني ضينيت نو جغوال ما جو با قيم ديدنا ما بغا دار نوض كي دازتي كتيني ظن تي دار نوض قيم ديدنا اوكي ميرسي. يصح دوا والو سندار ويرا كريم ميلا تفضل ديني. فت في الوهابيزم توطالور تسمع عندما الخروج عن الحاكم، الجهاد، الكومباتور المرتدين، تو سا سي لي غارد ابوستازي، c'est-à-dire les gens ont fait allégeance à Mohamed. Après عدم الخروج عن الحاكم on leur fait la guerre. Donc أطاس حروب باردة ديالنا سي لا كونكريتيزاسيون بوليتيك من الوهابيزم réellement et effective. Ça veut dire باش تلاقي لك الخلفاء الى محمد يخدم ديجا دو فاسون دون الوهابيزم سي المحمديزم كريم. وي جوستومون بارابور كذا كسين لصقن زعما الوهابيزم لوكسيدون. نو الوهابيزم سي المحمديزم. سي سا. Ça veut dire quoi? Le wahhabisme qui dans le 21e siècle, c'est juste le wahhabisme du 7e siècle, mais sous un autre visage du 21e siècle, c'est tout. Moderne. Voilà, c'est tout. Il y a autre chose, parce que tas zama ديالي justement par rapport à ce que دقيق تيك توك لا قسفلا دقيق تيك توك كريمك هواءك فلانك الى قال المقدره tous ces termes là malheureusement on va le dire honnêtement ماشي تقبايليت تنسلمت تقبايليت اون توريست تنسلمت تقبايليت ثكاد ناسيس تنسلمت ايني قلاتو قلا كابيلي تقبايليت داخل تنسلمت. دونك الوقت فريمون ما تبغى لو جور ما تبغى من نهضر تقبايليت الا قدا بوا تسيد نسوف هذاك تنسلمت وني تحبين تقبايليت باسكو جونطون دي جون ايسي كيقال وا كون وين وتبغى ما تقبايليت نو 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 ونبغى تقبايليت كي تسعى داك الشيء داخل تنسلمت باسكو تقبايليت كي ثوري قلنا كان لي بيجي داخل تنسلمت اي صافي دوبوي ان بون مومون كان لي بيجي داخل تنسلمت. دونك اللي كونيا نتحويس اسيد نسوفر تنسلمت كشد واحد يتقاوض وكشوف سوا بضابه باسكو وتسعى ضابه تقبايليت اللي تنسلمت استنسلمت لا مورالني اسلاميك داريان. دونك يتبع نكون نتحويس تقبايليت داخل الهومانيزم صدير نبغى اتيلي تقبايليت هومانيست ونبغى اتيلي تقبايليت اسلاميست. فوالا بور لي جون تقبايليت هومانيست. دونك داير يظلي لا تقبايليت تزواب كلش نو الهومانيزم تقبايليت يزواب كلش. فوالا بور دير pour certains parce que hier j'ai entendu certaines choses يقول لك يقال تقبايلي تزواب كلش تقبايلي زواب نو الهومانيزم وقبايلي زواب كلش. كي قال قد يتوفر دار السيد الساول لا ميزاجور الهومانيزم وقبايلي يزواب كلش. سي يا با بلوز امبورطون كو سا تريسبكتي لا دينيتي تريسبكتي العقل وقبايلي باسكو ذا العقل كلش تريسبكتي طادي تخميم خاصك لا ليبرتي دي يخمم لا ليبرتي دي كريتيكي لا ليبرتي تشافشي لا بون انفورماسيون لا ليبرتي العقليس هذه العقليس ليبر. دونك بارمي لي بويا نهضت في الوهابيزم تقبايليت تنسلمت نا الهومانيزم تقبايليت فوالا نقولو سكون نيسي اون ايسي نسوفر تقبايليت تنسلمت باش نسرسر تموسني العقل امينات يا خويا با نيفولوي. Voilà, c'est le métier. Je pense les points gains, je tiens les préciser. يقرز les mises à jour. Il est temps de faire des mises à jour. طاس les mises à jour إذا يقول لنا إذا قد تخدم وقبيلك وقبيليت هو كنا نفع سكو درفوز أجين إذا قوي كذا غير محمد 14 القرن النص يجي مدروس. غانيكوس أزول. غانيكوس أميكروينك. لكن شقاثي نوفقا ما إلا دوغور ميكرو. غانيكوس 3 سين
يون ولاش هذا نسالي ليا ما إلا تسيوض دالي يانيس درنا كان يا قوا ما ولا شغلي فين يدير ايا قوا في كيد لاصل ما سير لاصل ديال كابيليه توقيت كيد لاصل ديك الله نهضر في لاصل ما سير لاصل واحد التسليس كاين اللي دميس تورير موسى وعمر يكتشيني ولا اللي كاين اللي ميسنجر جا واحد كيد لا نهضر في لاصل كون 2 مينوت انكسليس لا ما سعد لاصل ديال كابيلي جو ديفي ما سعد لاصل والله العظيم باتون دوسكا الدوري ديك هذا كماليس لا روح على ثوريت موسى وعمر روح على ثوريت موسى وعمر لا اروح نهضر كي كان ثورة نتورا سوا ولا نعم اقتصادي داري غير تساوي تعلموا السير لاصل المهم كون دو مو روح نيك يماك سي بون كاكي سا تفا كوم سا يا روح على يماك روح سير بي روح تمشحض اشلو يما باك فازي كاستوا انت درتي وتساورير موسى وعمر تدرتي وتساورير موسى وعمر روح على ناس تقسي ما سايغ لاصل وسايغ لاصل اشو ما الا كتشيني ميسنجر تاع بطار هنا يديني كي ميسنجر سينا انت تدرتيك يديني كي ميسنجر تو سي كوا شحال يخلاش ما كتشيني يقولوا لي جرجر ما الا ذني كاينك ماشي دي جرجره يلولا انا كي كذرو مدي تدرتي لما تدرت يلولا دي تدرتي فنا جدي روح هكني ورزري انوال القرن ما الا ذوينا دينين كي تستقصيد سين انت تدر انت نوض لاسليك هذاك دينيك تدرت المضاعف فلان يرنا تزمر تروح تستقصيد في اللي تدرتني دي تغي وانت هذاك دينين نداقي لاصليس فلان جدي راك هذاك دينين ما الا سينا كي هذاك ديك تقسيني يكتشيني هذا السين كلميس نجرجر يقولوا لنا سداوت كاليتوسين سداو العراسي الكرموس سداوت الزمرين ديك السفن ديك حرقان ديك قوس داو غانيم ديك كاع شوشن ديك الساغور دي سوايون يقولوا لنا دي جرجر ما كثلولا ما الا زوين قلنا راه كاكي اكديني تدرتيو كلولا تدرتيو ولا صلي تدرت توريت موسى وعمر طاوس اثنوا ولا غير ما ولتما وي سينا كان مثلا ديولينا كاس الكلاش باسكو يولد ديريكت ورسائل كني قارنا كنا الجهني هنا اللي ميهوب اللي جاك اخلاق الرسول يولد ولا ذا الزول ولا السلام عليكم يدينا راه سينا كان ذميس نجرجر ما ذميس تقبايليت يفو ذميس تقبايليت تاع حريت باسكو كادنا يزمر نيمبورط كي دي ساكيني لولا دي تمورت نجرجر نيمبورط كي ان اترونجي سينا كاين لولا دي تيزي وزونا لولا دي فكايتنا لولا دي ثوبيرت. Ce n'est pas une référence, hein, le lieu de naissance, mais un Wikidien, un Wikidifkaner Dounith, un Wikid Taqvaïlith, quand je dis Taqvaïlith, mais c'est nécessairement Thamtothniken. تغال ضار دفير تغال ضار بيير ولا غيك aussi شوف ساعات ولا غيك اسكو فريمون la référence نيو درار نجرجر كون يسنقار تمورث القبايل اسكو فريمون ولا غيك اسكو فريمون واجد نشتاق ساعات نا they need you sense الشام كني قارنا كني قار معكوف في الاستلويث il faut savoir donc ثقيني il faut la comprendre et aussi يتوه مثلا هذا الشيء نسلم تاقي وذاك qui sont fiers hein وذاك qui sont fiers de leur Glaslansen hein Glaslansen là je pense c'est un hadith وذاك qui sont fiers de Glaslansen بعض روحن يفون كيختي دينا محمد يكون سي مزيغ اكزاكتومون من تعز بعزاء الجاهليه فهو به ولا تكنو
C'est aussi simple que ça. Donc, avant, à روحك داخل من la leçon et تجيني غاية hein ça fait depuis la nuit des temps كني قارن في قبيلتي في لاصلي في فلاغي فوليك toutes les composantes تقبيلي bah il va d'abord aller هذا يروح سيني وين يزدينا نكني امك يرنو اكيد ادي يروح سلك لاشنينس افيك تين سلمتنينس كاين ذميس مجرجر ça n'a aucun rapport ايما كاين جو بايما ديني غايما باسكو يزور يهضر قبيليت c'est ça qui est triste, c'est ça qui est ثاني هاني نوذا فلاس هاني زراتي دزين سنتا فوالا يهو ثاني ميرتي سلمير تطاوس تولي داكوزنا لا توليب ازول لا توليب لا توليب ازول دونك لا توليب ميال تيكلت ثن اول غرك كريمه لك يدمك تديني هذه كريمه واش تفارا ويا كريم نو بونس après ما بغينا الدارين de façon وكيفاش سنا ريبوندي il applique exactement الحديث الصحيح من تعزى بعزاء الجاهليه فأعظهن به واحد تكابش واحد تغزل فوالا معلق بافاي لانك دينا محمد ديك يانيس سي tu veux si on veut aller plus loin ينسلم قبل الجاي شغل افون الاسلام il considère que كي ذوذن لانق الجاهليه نذر وحوش نذري بابا وسعنا بالاخلاق تنكحني مثلا الله ليميت تمطال نتي قشيشين فيفونت بيان سور كونت ليون دونك تمني دو سيت فاصون شغل افون الاسلام شغل كوي كذوذنا كوي توسخن هذا الاسلام كان يقزديين دونك وين كشمنا تنسبت هذه قيمته جا بيوسخ فوالا سكو برودوي الاسلام هذا ثاني الميزيلمون مسكين كومون il est piégé dans un paradigme وبدوان 7e siècle يزدينا قبل الاسلام كانت الجاهليه فوالا لو مسيو لا رامني دو زعما الحاجه ديفا الحاجه كيغ دونك il considère toujours tout ce qui n'est pas musulman نجس الله الآية القرآنية إنما المشركون نجس bien sûr que lui-même il va rejeter toute la partie نيجلا qui n'est pas islamique هذه تسلا هكذا روحيس دونك كيما بديها في العابد شغل الوغ لا كي لوي كريتيك اكزاكتومون لا بارتي نيو سي كتنا غا كنكونطر لا بارتي نيو داك السوق هنا تنسلمت ديالي زعما فوالا il va utiliser comment on l'a endoctriné pour t'attaquer انسيس كدبن فلاس مسكين المشركين النجس قبل الاسلام كانت الجاهليه بعث لي وتمم مكارم الاخلاق باش غادي نكح ثقافه نتسع سنين باش غادي نكح ثمطوط الميس تبني باش غادي نكح الجواري وساون الخلاثيس باش غادي واحد هادي نغاتو تينو فامي نطمطو ثلاثات نكح جوست ابري افوار ريسي ريغل فوالا مكارم الاخلاق نالفيرا نيانيس تنمير ثاني هو جو باس لا بارول العار مساري بعث لكي يتمم مكارم الاخلاق ليو ازول فلاشة ازول ليو انا شوفي ازول كشيني تنمير ازول ليو سوبر نوفا ازول كريم écoute نكو ساعة تصاد دينيا باسكو ديجا نمد ديجا ce qui m'étonne, c'est que la chose, elle va tellement loin que j'étais étonné d'avoir entendu deux personnes. C'est-à-dire que la chose est tellement profonde que ça va au-delà de la religion qui est l'instrument de l'abrutisation de la ration. Carrément, la personne s'efface. Tu vois, elle s'efface. De côté, en gros, même si c'est
un bâtard de l'histoire, je vais dire. Un bâtard de l'histoire, même si il ne va pas se dire, c'est-à-dire qu'au final, il ne sait pas ce qu'il est en train de faire d'ailleurs. Son identité est effacée. Et puis voilà, ça me, en dehors de tout ce qui est idéologie, etc. Donc, Darsal, Kenya, Darvelia, qui regardait Alger, mort regardait Alger, mais c'est n'a pas de khatar, yima de vava, surtout yima, c'est naïd ce qu'on sait lire. Donc, je sais ce qu'on sait lire. C'est très important pour moi. Contrairement à beaucoup, il a مرة زردان سيد كيض يوكلني من مين تبغيض تولي صاني داني تصوتض يرنا ولا تمسدو هذاك ديفان تزرد سنة تبغض تسيوض ما إلا وتزيد راه غنسيني دكيض أتاكويض كلي أحصل كان ورتزردان عند دكوريض ورتزرد سنة على تسيوض أتتدوض أمين تدون من باغي المقصود إني قارن. Tout à fait. Je suis d'accord avec ça, 1000%. Hein. C'est ça. La tasse de la rachine qui tu dois trouver un pied ton but dans la vie. Non, mon but dans la vie, déjà, c'est de savoir d'où je viens. Je m'affirme en tant qu'être humain, en tant qu'individu sur Terre, dans mon pays, au sein des miens. Après, plus tard, c'est tout à fait ça. Voilà, c'est l'idée que je voulais dire en montant Yedouane. En tout cas, c'est un plaisir d'écouter. Léo. Merci à vous. Merci. وين يدير النوم نعاون Je voulais dire juste Yagawa, Léo les jeunes d'ailleurs Karim il était dans un live d'y intervenir Léo c'est les jeunes ويقلق نفكفو مليح باسكو ساعه نقول لها نسنا Yagawa انت ميليسا زريض إما تولي دي جون كوم سا الحن مليح dans la recherche dans le savoir dans le وقيمنا راه كنا كثينا قال الله قال الرسول وسعينا راه اللي ديني وخدمنا راه كدنا يقرا راهي نسل ولا النظام. Exactement, c'est une fierté, c'est une et قبايليت aussi hein, parce que nous tenir de l'avenir, nous tenir de qu'on le veuille ou pas, nous tenir de l'avenir parce que voilà, ils sont fiers de ce qu'ils sont, de القبايل قبايلي تنسن يسعن اللاغنسن il est libre تروحوا نتاوين دا نسافوار تروحوا نتاوين دا ثموسنيا او ليو القيمه نستاغنين دون le 7e siècle hein Mohamed tout simplement. Merci beaucoup Yego, merci Léo. Merci à toi pour ce que tu as dit. Je voudrais dire un truc dans lequel un truc que j'ai juste une petite minute ça m'énerve. En fait, même étant musulman autrefois, en fait, ça ne me, j'ai toujours un petit train privilégié. Il y a Alfred qui parle. Ouais. J'ai toujours privilégié en fait l'aql, parce que si kerad yima qarit lha alqraya va pareil. Et donc, le qaraya, c'est pas forcément de l'école, mais pas que. C'est-à-dire la recherche du savoir. Etc. Donc, j'ai privilégié ça que autre chose. Et donc, de côté. Quel que soit ce que je dis ça, ou je me regarde de m'enrayer ou n'ekini wagia, il fait qu'il dorbe, il a qadi, il a kagi à faire m'enrayer. Pour partager une petite anecdote, je fais une fois de la canne smart et puis une qui a حملة تسمرني كساني وكيونز داخل دونك حتى داير هكاكي une fois قيمة هكاكي زات نخلي انت شويه كان اميز هكاكي كان à l'époque سقر سبحان الله هكا je me demande ami اسمي ثوكاكي انت في مانيش داخل c'était juste une question et je m'attendais pas à une réponse شو دينا ايدي قرر تحوسه لا تفهمض ربي خلقيتي داكاكي داخل ثلا كني تشي تناض قريت تحوسه لا تفهمض. Et c'était là que je me suis dit en fait il y a une contradiction fondamentale. Mais d'un côté
ربي كيني افلا تفقهون افلا تعرفون افلا تعلمون. Il te pousse à chercher un être humain qui a un dièse au nom de d'une autorité religieuse et qui dit non, ne cherche pas à comprendre. Tu vois, donc ces gars même étant enfant, ça défie la logique. Et donc on commence déjà par rejeter les choses qui ne sont pas acceptées par le cerveau, tout simplement parce qu'on cherche le savoir, on cherche la logique. Et puis au fur et à mesure, de la vie, il découvre sa vie, il découvre la vie, et ainsi de suite. Voilà, pour ne pas dire plus. Merci encore une fois. Léo. يولد نغ منال أزول منال. منال هنشجعك l'invitation pour le micro. منار 3 سين يون ولاش منال. كريم مالك راه فضل ديني ضاسي العضلة السريع عمر. ورزا غير ما يصوت عمر أزول. عمر وامار ولاش انا غوي فنارا ولاش فلاس كريم ملي كتبغى الدينيط الا توجدوا لا ساعات تيكتي نغدو غير غير داكي شويط راسا درتي الصوت جوج سنه ولا شويه لان داكي سعيد من خلفهم لعلهم يذكرون. ذاك ربي في كاس الفو في ربي صلى الله عليه وسلم الناس وكا ذاكي يكي حرفا يقمن عن الرسالة يخدم الباطل ذيك ولا ذي الإسلام ولا ذي الصحابة مثلا ذي الحرب باين سفلقة كنت في القرى ذي الحرب فشرد بهم من خلفهم صنفا ذي الحرب يعني سنتسمي حثارة خدمت ذيك السن الوجه نون اما كني وثا اكن يلزم يني دينا فشرد به من خلفهم باش وياض اذر النظر لذلك كانت بلاد فتحت بالرعب ظن باللي سي رجويسون اللي قارني رومينا السعيد بوزيري كاين بلدان اللي دخلت بالرعب يرنا يوكني نظر وياض واش البشاعه السعيد بوزيري غسل الأخلاق الحسنة غسل الآيات المبينات نوصل الرعب لأن الله يسني قارن غور واعد إلا قد تقزمم توباثين إلا قد ترمذ الرميم يوكن وقد راه يوض ووال وقد روض نسالن أذر نظارة بلا الفغي نسل الله يسمى كان محمد يقارس بس إلا قام محمد إلا قد تجارب وعرفت تجارب يانا سعيد بوزري تنوضي إيشاخ دكتور بروفيسور ماتر إيشاخ أم كاسة وسد أمي ياض آذر النظار البشاعة آذر النظار لذلك كانت بلاد فتحت بالرعب ظن باللي وسد ينسلم من سر رسالة الحق الرعب والزمان الشمين سندي الحرب إذغى بالاستسلام أسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين ما زاد ولا رمضان أسلم تسلم يؤتيك الله أجرك أجرين أشو بالرعب أنا غاسيد بوزري تكتبت القرآن دقفو سنسن السيف دقفو سنسن الرعب دقولو ننسن أشو أسلم تسلم أجرك يرجع أجرين يأتيك أجرين من أجرك أشو الرعب زعما مثلا شكون تعرف الرعب أشو يحتم وين كني ديلول سي زواج بارتوز وينهم يقان عمر بن العاص صرت ما شاوت انا الساليني سميت بديت كي سيغني يمي غتقارو كاع كيخمل فتوحات تاع عزيز زيت غلايث يسماون نسن هي كي غادي نمسلاي شويه غاف عمر بن العاص ما الا نقول تزرد راه السعيد بوزري وزرانا راي قبيليين يماس ابن العاص تشرك في الرشيد ماشي دوسو في الرشيد ذا مسير يتشرك اكد 5 يرقازن اني غا السعيد بوزري انا سالي اسم
وقال من الفتوحات الى اعزيز تغلايتي يسمون نسن دونك عمار بن العاص يون بوي راسن انسين ديوفر انسين ديكا ساند دي شارج بوبليك دينيتو ديرين نون اكودو لا دي شارج بوبليك اكودو تقبايليت يال ثيكلت اذكر هذا غافوسي وغار ثمس هذه يجزم هذا ترونسوناج ديسكوز هذه يجزم ريال تيكلت ما تروح دار دينا غتضقر ثرصات نينك ارتف الدينا ثاق الجوت اكد 10 يقجان شحال ثيكلت شحال ثيكلت ظل فلاس انتو في طناكل يا راس تقرر غاسكين الساعقه كويس الغميله كود يما كيف اللي تسيلوفا عمار بن العاص اكا يديلول ذي يماس يك تحبين وركاني غوراني غاخم كويكسا ولا تحبين اما كني تحبي محمد تشريك ولي كانت تشريك هوسو اكد 5 يرقازن 5 يرقازن تجي وصلنا الرحبه في الميدان 5 رجال وامراه في الميدان لوكتوغون داخل لوكتوغون وثاث سيالتي ديز تو لي كو سون بيرمي اسمع عندنا نتا وقرنا في ليفينمون يكين لوكتوغون وثاث يلول دنوا عمار بن العاص يغال يماس تميز استقاري ثورة انا وكن ديكسن يكسان شو طاكل غادي يجدري كان غادي يجي شون يسمي لها هذا توا شو قلت له ثم قلت سولي لحسابي ناس توفد باللي ذا العاص دارو كان دابا حنا سان بلون سان شويه دوا وزيو بلو الناس دوا كان يعني سيزي ابارامون عمار بن العاص ماشي تيكل ثمن زوث يقول يشرك السوق يشفن وينا يغسل النوم يتعدد ناك عمار بن العاص اذا نتا يختارتنا خاطر اطاسيك تصرف غافي السين يسيس واش كان ما يخدم ميارد قال يما تاكل يسيس اثنا عمار بن العاص هن السولي سميس ذا ساوني من عزيز على يسميس فوالا اشو كان سميدي بالغار تفريق توقف غاشو يخدم السعيد بوزيرين يحتم ذك مازيغن الزنزن الراونسن اكو يسيتسن يوكني غاد خلصن الخارج الجزيه خاطر الناس تخلصنا الناس مسعاره الناس هنا طاحاكي مش طاحاكي كل هذا عمار السوق هذا نزلنا من المال سعيد بوزيري هلاكسيو الفتوحات الدور سيدي الدول خاطر شريك مذانين اشقارا الاسلام ينتشر سذما سالسيف ماشي هكا سهاله وين يدينا كيس كذا ثمسة تجد حوايج تفاصيل ولكن ماشي ينسى دير شو سيسي ان شاء الله تعالى باش نزر نزرك شو تحمل ضرر التفاصيل لي ديتاي اكيد يسفقن داشوك غادي يسفقن دينا كينون داشوت وسنتحمل ضرر سكات ضاغيول سداري طيفر ذا السعيد بوزيري اشو كان قلا 2025 تتوافض اما كي توافض محمد الله كينس وتقيم كان غورك توافض حم ويا كاين شو اسمه السعيد بوزيري غا ميكرونيني انت بول بوين زعما يسلم تسلم انت لا باز ماشي يسلم تسلم لا باز استسلم تسلم اشنو اشنو ça veut dire quoi استسلم ça veut dire la repentance tu dois te repentir face à l'islam tu dois la soumission soumettre استسلم تسلم سي تي ما تستسلمش دونك يكسبون كوين باويه زنزنك سوقنا خاصه دونك فاس الاسلام tu n'as qu'un choix تستسلم point y a pas autre chose اقتلوا المشركون اينما وجدتموه دونك سي با اسلم تسلم استسلم تسلم ابري زعما الدين سلام ils l'ont changé تو زعما يسلم تسلم نو يستسلم تسلم فوالا لا الفوندمون دو l'islam كنت واحد ريالمون لا رياليتي فوالا انسي ديك الموياكيا لوريجين داك سي صا يستسلم تسلم فوالا سي با يسلم اسلم تسلم نو soumettre السلام عليكم normalement un musulman il peut pas le diriger un non musulman signe استسلم عليكم استسلم voyez le terikagir qui يتحشون normalement un musulman quand il va parler à un non musulman il va pas lui dire salam alaikum il va lui dire استسلم عليك استسلم
سينون اكسا قبو فوالا بيبري. سومي توا مو كنويد الا كاين سلمى سيني ما دي ملا كافيروس يقرا السلامه سيني كنويد. سي سا سي اكزاكتومون سا باش هكا باسكو الطاسي كيقاون يما كديني والسلام عليكم كشي ماشي ميزيون ولا قصطابه نو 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 باسكو انت نورمالمون كدي قاوا السلام ايديني يستسلم. ما الا نغال الحديث الصحيحه كريم محمد الناس نغروت وين عندنا تزكويري ما غير بونجور يعني ناس محمد فوالا جيست بور باسكو طاس القبايل ثم كاين نورمال شغل تسلم السلام عليكم انت ماشي دين نسلم تسلم السلام عليكم نورمال شغل تنورماليزيت الوغ كو نو انت لانتونسيون داك ماشي السلام استسلم لو فون دو سون ايديولوجي tu dois te soumettre à l'islam. تفهم لا تفهم هذا سي سا ليديولوجي ديال الاسلام. دونك تقصد كاين السلام لا بي لا توليرونس تو سا سيتي خاطي. faut pas tomber dans le piège facilement. فوالا parce que je pense الطاس ديالي يديني السلام عليكم سيني سلام. Bah non, ديني السلام عليكم الناس الزول الناس بونجور الناس بونسوار. Ne lui rend pas le même salam. Parce que مثلا السلام عليكم c'est que tu es musulman. Non, tu acceptes l'istislamené. Tu tolères tu acceptes la domination de l'islam. Tu comprends ce que je veux dire avec moi? C'est une forme de soumission. Voilà. Je pense سلمي كريم يولي ديدنا بوجمع ديني غا امازيغ زول بوجمع بوجمع انسو في سيك زول هذينا بوجمع واستفاره درنا كان هو ما ولاش غيليف فين في لي تيرم تولي ما سوا شي سيد روح ستادير فين سلم تاكي بارابور وين دينا كريم جو في راجوتي تولي يمكن لي تيرم كيلز يوتيليز وحاربوهم واقتلوهم من بدل دينه فاقتلوه ستادير وين ديجا دون لا فيلوزوفي نسن مثلا كيرن لا فيلوزوفي bah c'est juste حاش اين اللي ندير المال en tant que tel ناري مراكيني نكون ذي ثمورث اسنقار يفغان باغ اكزومبل يفغان ياوي بالسيف بالسيف وإذا كني قارن في نسلم تقارن نو بالسيف ني ça veut pas dire c'est safe. Moi, j'aimerais ça savoir, inciter de nous est-ce que vraiment... C'est ça, بالسيف. Donc, est-ce que مركيني ou non, ça veut pas dire ça. Ben, j'aimerais ça, يديني des choses بالسيف. نكون مديني بالسيف, c'est-à-dire que je t'oblige, il m'oblige à faire ça. C'est-à-dire, c'est une obligation. Je n'ai pas la liberté de استمارة, exactement. فك السجينة لا يدي مرة يدي مرة كثو ثقينسن حش الموتى حش لي كاع حش يرلو ذنوثني كان يذ العالي ويظنين فوالا المشركون النجس سي ان بو فنا اقبيلي اركازنا تمطوط تقبيليت الا قدر تخدم شي طوحه لا غنسن فنشتاقيني فوالا. بالسلام هاد الساليغ اسمي اسماعيل الى 2025 لما بغيتي تيموشوها قرب فولي اجل اسماعيل لا اسماعيل واستفاره تلميذ شي فقدنا اسماعيل ايك نيفو يولي واس نسالي يولي واس 78 سينا كاين نغال شوي طار شي خرزقي قرايه هو لو فوالا دونك سي ديغيغ سيت ايموبل يولي واس ازول او يولي واس لا اوليفنا لا أرجو سند نولي سياقي صغور ذكر الله تعالى أسفروا التقرب إلى الله في رمضان عبادة الاستغفار نو إذا السماء انشقت نو
انت الصيد اسمي جميلتي يدير عقلي دي لاباج بوينات نرزقي قصة هابيل وقابيل يتزور قصة آدم عليه السلام أرسل نولي تاقين آدم فازي رزقي هنتسلفكك إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أي أسيدي رب العالمين وزبيرا نسعو تاموسني لبغير الإذنينك. هذه فرح كريم. بلا ما صحونا بلا ما تذكر غير تاموسني كيني. هذه فرح كريم. وبعد رب سبحانه وتعالى ينبغي آدم أنه أديس حفظك أينيك حفظي الملائكة. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. أثانيه تموسني كاين كريمة كل صغور آدم. سير بوني ساعة تموسني صغور آدم خاطر الله يدس يملاني آدم يملا يغدا كوني لي باك بلس 5. أي سملا سنو كاين ثغريا فلما أنبأهم بأسمائهم. يغرى آدم. أي كمي آدم عليه السلام يسمل الملائكة. أيني قال خاصني يسمل أشو دينا ربي سبحانه وتعالى فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض إيوا قاد نقف لك هذه لي أدم خاطر الملائكة اللات ما كيسني يساول أي سي كيستي قال الله الملائكة من تقرض آدم إذا ستيف كان يسماون تفهمت كان باللي إنك عندنا كلي وساعات راه يسماون ما كيسني يساول الله أي سي وقال ني دينا باللي الملائكة يسي ربي ودي النيشان تيدبوين خاطر ادم اذا يسمى وين جبريل ميكائيل غيول اني كي هو ادب كل يسمى باك بلس 5 سلام عقلك دقيقه انا غتساوي تموسني ولي كان الحشوه ولي خد بس كابتور ديكرون وين يقدم سليم شو ميقان الحشوه الناس تسعى موزم وين يوم تمسلي ضاف تمسخير ويفهم هذا شو ميقان تمسخير الناس هاك شي نعطا وصفت يخبدين فوتو اثان ودمن تمسخير ما الا تمسلي ضاف كركاستي حيلاتي خيداستي مولداستي ما الا كي تسقسن ذاك اللي ثورا اجمع شي تمسلي كون فاش تلقى في كركاستي خيداست حرايمي تدغل الحشوه التشيبه كل تصنط الناس باوي إذا ساقطة وصفت أتسان خمس كم تبدي كرا نتيجة توالي ثالث بوق لا أذم الحشوة لا رناك تمسخير تمني كدينا ربي كل شي فان كل شي فان مخزر يا زيد سرح كان سورفاس رزقي سورفاس أعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. أيوة وي دينا ربي سبحانه ينسني الملائكة وصرنا اللي نصير أرجو الصوت زرع شو قلنا الكدوان أشو قلنا ذي القواعين أشو قلنا ذيك هو الخنوية الله سبحانه وتعالى والله واسع عليم. سورفا سكريب تبقي لا سوريا نورك ناكز دا ريبوندي كلا لا تيبريسي هذا سوا ضبستي طوح كذا كي كذا